بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين. ما بعد يعني خوش حالم فخر اعتزازي دەکەم کە لە خزمەتتاندام. پێشەوەی بچین لە خزمەت کتێبەکە دابین بە مقدمەیەکی کورتتان عرض بکەم. ئەمما فەزڵی نوێژ و ئیهتیمامی شەرع پێی لێ دەگەڕێن شێخ بەخۆی لە مقدمە باسی بکە، بەڵام ئەوەی بزان کە ئەو دەستە دوور و درێژانە لە کۆنەوە لە ناو ئەهلی عیلمدا بوو، ناو تەڵەبەی عیلم، و مەدح و سەنایشیان کردووە و باسی هەندی ئیستیفادەیشیان کردووە کە لەوانەیە لە دەرسی کورتخایەندا دەست نەکەوێ. ئەوە یەک. دووەم، بەڕێزان، هەر کاتێک تێبینیەکی لەسەر کەلامی عالمێک هەبوو مانای وانییە معتەریضەکە ئەوەی ئاعترازی گرتووە لە معتەرەض عەلەیهیەکە، ئەوەی ئاعترازی لە جیراوە عالمترە، قەتیش ئەوە پێوەر نەبووە. ئەوە هەر لەو زەمانە کە معایری علمی و مەوازینی علمی تێک و پێک چووە پێمان وایە هەر کەس هەڵەیەکی بۆ یەکێک ڕاست کردەوە، هەر کەسی حەدیثیش تەصحیح کرد، عالم العلماء حەدیث، پاشان طالیبێک تۆیلیبێک هات سلمان دیکە حەدیثەکە صحیحانی ئەو عالمترە. محەممەدی کوڕی حەسەنی شەیبانی ڕەحمەتی خوای لێ بێ تەمەنی 11 ساڵ بووە هەندێ مەسائلی بۆ ئیمامی مالک ئیمامی دارالهیجرە ڕاست کردەوە، کەسیش نیبوو تۆ منداڵە لە مالک عالمترە. بەڵکو مصداقی ئەوە لە قورئان هۆتۆ دڵە أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. قد معترض عليه لە سليمان عليه السلام گەورەتر نییە، معتەریضیش لە هودهود بچووکتر نییە. ئەوە خاڵی دۆن کاو بوو. هەر کات ئێمە گوتمان ئەو قسەی شێخ طەریفی مثلا فيه نظر بە مطلقی قسە ناکەین، ناڵێن هەڵێ ئەدەب هەر پارێزراوە، بەڵام وەکو دەڵێن ئەو کەلامە فيه نظر قەت مانەیوانی ئێمە لە شێخی طەریفی عالم وإنما ئەوەی تیگەیشتن لە ماوەسای خۆمانوان وەرگرتو ئەو وجهە نەظەرە تەواوترە، ئەو پێی وایە وجهە نەظەرە تەواوترە. ئەو پەڕەکە لە مەسەلەکەدا هەیە. سێمیان شێخ ناوی عەبدولعەزیز ئیبن مەرزوقی الطەریفیە بە فەتحەی تاءەکە، نەوەکو بە تەصغیر، نەوەکو طڕیفی. خۆی وا دەنووسێ ڕەحمەتی خوای لێ بێ و خوای مەحفوظی کاو فك الله أسره على الخير والبركة. شتيشي كم لبير نتي برزان عادة أهل علم لو درس مطولان وابوك كمل التزامات وأدبي درس تخفيف دكا، يعني جوري دانشنها تا حد نزور آساية بيستيق بدلا وهي أو خوارنويكا تا خوارنويكا لو مجالس مطولانا لحد خويدا تخفيف آسان كاريتا ذكري أو هم بومن هم بو إيه ولا برا ولو جانبه إن شاء الله لحدود خوي حريتي خوتان وربقرن حاجة مساعد دخينيو إن شاء الله يفرم جاري جناب دخينو إن شاء الله. الأهمية وأركانها أهمية أركان الإسلام الخمسة. إن الله قد فرض فرائض وشرع شرائع أمر بلزومها، ومن أعظم هذه الشرائع أركان الإسلام الخمسة التي أمر الله بها، وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بركنيتها للإسلام كما جاء في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه في الصحيحين وغيرهما بقوله عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وكذلك ما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة في قصة إتيان جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وقد رواها مسلم من حديث عمر بن الخطاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وانفرد بها عن البخاري. وأعظم هذه الأركان يعني بخاري مسلم أو فرموديل أبو هريرة ودجرناه، أما مسلم انفرد برواية هذا الحديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وأعظم هذه الأركان توحيد الله سبحانه وتعالى، وهو الشهادتان، ثم يليهما الصلاة، وهي الفاصل والفارق بين المؤمن والكافر، كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في عدة أخبار.
والصلاة هي الصلة بين العبد وبين ربه، وأول فرائض الجوارح وآكدها وأعظم المكفرات العملية للذنوب، ولا تخلو شريعة نبي منها. طبعا من ما هو بيجستا بفضل توفيق إلهي حاشيك من سرتي بك نوسي ولا بري أما أو علاقة يكم علاقة بيوندي ما نية لقلت بك نص حاشيك عن مدخل متابك قوله ولا تخلو شريعة نبي منها شريعتي بيغمبري بدرنية لنويش بل ورد ما يدل على تقارب صلاتهم في الشكل. فقد روى الطبراني بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنا معاشر الأنبياء أمرنا أن نعجل الإفطار وأن نؤخر السحور وأن نمسك أيماننا على شمائلنا في صلاتنا. بيهم بيغمبران همومان أمر من بيكرا ويقلوش تاني همومان أمر من بيكرا وأوي كدستي راستمان بقري لسر دستي شبهمان لناو نيوجكان ماندا وإسناده صحيح. وهذا يدل على تقارب صلاة الأنبياء في الشكل طبق الأصل همان شكل شواس النبي. نعم. ومراتب الصالحين عند الله بمقدار حفاظهم عليها. أهمية الصلاة والكلام على أهمية الصلاة وفضلها يطول جدا، والنصوص في هذا في كلام الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهر وأكثر من أن تذكر. والكلام على أحكام هذه الصلاة وأركانها وواجباتها وسننها وآدابها وما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من ذلك يطول جدا. والكفاية تتحقق بمهمات المسائل ومجملاتها وبعض الفروع والتفصيلات التي يكثر السؤال عنها. عدد أركان وواجبات وسنن الصلاة. عدد أركان وواجبات وسنن الصلاة. ومن تعظيم الله تعظيم شعائره، ومن تعظيم شعائره الإتيان بها كلها وعدم التفريق بينها. وكان أحمد يخطئ من يقسم أفعال الصلاة إلى فريضة وسنة إلا لمن أراد تمييز ما تفسد به الصلاة عن غيره حتى لا يقع الناس في حرج. برزاني يعني زور مهمة ما وصل لكاتي لما بحثي صلاة لصفتي صلاة أو بو طالب رونكاته أو كاتي لين فلانة شد واجبه وفلانة شد سنتها ما بس ما نوني تو سنتك إيش ما كقينا نخي أو بوجورج مخاطبين عوام ناكر يبو معلومات يما بقى عوام نالين دزقرتن لسر لنيوان ناوكو سين بونمونا سنة نشي كان أحسائية دز برس كنو سنة النشي أو قيديان بو زياد ناكين أي أو بو دخين الفرق لبيني أما واجب كاكا أما السنة بو أوي أقريتشيك هاد تي قربان لبيرم تو فلانا شلا نيوجك أبكا بزاني نيوجك بطال لبيتو يعني بطال ما بيتو بيبلين تبكا كابو لحالتي وقوع أو فائدي هي نوكو طالب علم فائدي أولا وبكا أو واجبه وسنة ودي ببكا مناتشار متازة وجناها بإنجامنا فهميتي غلطة أو بويا أحمد رحمتي قويلي بيه هلا بويا أفعالي نيوش دابش بكري بو واجبات وبو سنن مقر لبر أو النبي أمن بزانم بسن نيوجكان بطال بيته بسن نيوجكان بطال ما بيته واضحة. وكان أحمد يخطئ من يقسم أفعال الصلاة إلى فريضة وسنة إلا لمن أراد تمييز ما تفسد به الصلاة عن غيره حتى لا يقع الناس في حرج. وقد ذكر العلماء أنه قد جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك من الشرائع والآداب والسنن ما يزيد على 600 سنة. وقد نص السنة بمعنى عام مكة يعني ربازي في أمر صلى الله عليه وسلم لا أركان لا واجبات لا سنة لا هيئة لا هموي لن يش. وقد نص على هذا ابن حبان رحمه الله في صحيحه فقال في 4 ركعات يصليها الإنسان 600 سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم أخرجناها بفصولها في كتاب صفة الصلاة، فأغنى ذلك عن نظمها في هذا النوع من هذا الكتاب يعني في كتابه الصحيح. وابن حبان رحمه الله من الأئمة المكثرين للترحال والرواية والأخذ عن الشيوخ حتى قال عن نفسه لعلنا كتبنا عن أكثر من 2000 شيخ لوانية فرمودما لزياتر لدو هزار ما مستوى نسيبه. عقب الذهبي كذا فلتكن الهمم صدق رحمه الله كذا فلتكن الهمم. ولا غرابة أن يكون عنده مثل هذا العدد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وقوله رحمه الله 600 سنة لعله أراد بذلك ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأوجه الضعيفة ده والصحيحة. شيء إشكالي ودروز بكره كشصت زور ناشمر دي فرمون بابيش ميري مزاين دقات النيوي أوندش ضل جارة احتمالي شيء ذكري ما بستي ما جاء صحيحا وضعيفا صحيح وضعيف هموي هرتي لي بيغمبر واتبه صلى الله عليه وسلم بغض النظر عن درجك أويك. ولعله أراد ما هو مكرر من الأقوال والأفعال في كل ركعة. يعني تو فاتحة لنوجي توار ركعتي بتوار حسابك نك هر فاتحة خويك دانبي أو أناش كدوبارة دبنا ولا ركعة كان ديسان حساب بكرينه إيه. وعلى اختلاف الصور والأحوال في كل ركعة. لها مو ركعتك لا أحوالش مثلا عندش لأنه يجي جنازة هي لأنه يجي عندي كنية لأنه يجي ترس هي لأنه يجي عندي كنية لأنه يجي خرج جيران وما جيران هي لأنه يجي عندي كنية يعني أو أناش بعدني مستقل حساب كرين نك توار ركعتي آساي وكوني والروبة تانية شصت سنة ربازي تدابي باش. ومعلوم أنه ما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله في بعض ركعات أو في بعض الأحوال لا يدل على أنه يفعله في بعضها الآخر إلا إذا كان ثمة قرينة على ذلك. فما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يرفع يديه في حال لا يعني أنه يرفعها في موضع آخر يكون فيما يليها من الركعات حتى يأتي دليل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك أو قرينة ظاهرة. فإن كان مراد ابن حبان كذلك فإن هذا وارد جدا وإن كان غيره ففيه نظر. أما ما بس يوبي لأن يجي تشوار ركعتي آساي وكون يوروش الصد سنة بي أو رقم فيه نظر زورة. ولذلك فقد قال ابن القيم رحمه الله في كتابه مدارج السالكين ولم يوفي الصلاة آدابها التي سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وفعلها وهي قريب من 100 أدب. وهي قريب من 100 أدب ما بين واجب ومستحب. قد دخل عبد الرحمن العيدروس المصري من تلامذة قد دخل عبد الرحمن العيدروس المصري وقد دخل عبد الرحمن العيدروس المصري من تلامذة محمد حياة السندي لنسخة من نسخة والشيخ الزبيدي وشيخ الزبيدي وشيخ الزبيدي برزة وشيخ الزبيدي سكا أقرب لي وشيخ الزبيدي يعني دبيته من تلامذة شيخ الزبيدي عيدروس طلبي ما مستعكي زبيدي بو نابلان بلي أقرب لي والشيخ الزبيدي يعني ما وصي الزبيدي خوي بو ما بس دو الزبيدي صاحبي قاموس محمد مرتضى الزبيدي صاحبي تاج العروس شارحي قاموس عيدروس شيخي بو وشيخ الزبيدي لو تبعي إمش لباتي دخل ذكر المسلم أنا طبعي أما بيم واكوتا طبعي كتير بكيك الشيخ خوي بيدات شبيته يبرو ده شيء لاي إيوه بيم هندشة هي ليرة لابرا وأما جيشي في الدين لجيجاي خوي إن شاء الله. وقد دخل عبد الرحمن العيدروس المصري من تلامذة محمد حياة السندي ببيع الشدة محمد حياة السندي وشيخ الزبيدي وعطية يعني والشيخ شيخ عطية الأجهوري الشافعي رحمه الله على العلماء في الأزهر دخل على العلماء في الأزهر طبعا أصل يمنية والله أعلم أصل يمنية على العلماء في الأزهر بمصر دخل على العلماء في الأزهر بمصر وهم ينتخبون من يصلح لإمامة الصلاة إمام ينهل دبجات فاستشاروه فقال لا أؤهل لها إلا من يعد لصلاة واحدة 500 سنة يستحضرها. سبحان الله يستحضرها بينصد سنتي بونيش لبرنبي يستحضرها في موانية بو إمامة بشي بو إمامة مكان يشوك وسر فعجبوا لذلك وطالبوه بعدها فعدها لهم. وهذا نظير ما جاء عن ابن حبان وهو على ما تقدم تخريجه يعني لقدان وكي بوجوريك بحث مانكر كدو باركاني شجمان كراون صحيح. وإذا أردنا إحصاء ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحكام الصلاة وآدابها وسننها فإنه يطول جدا والأحاديث في هذا جمعها جماعة من العلماء ولا يمكن استيفاؤها في مثل هذا المقام. وقد صنف في هذا الباب جماعة من العلماء كالإمام أحمد رحمه الله في رسالته الصلاة وكذلك أبو نعيم الفضل بن دكين في كتابه الصلاة ومحمد بن نصر في كتابه تعظيم قدر الصلاة وغيرهم
وقد جمعها بعض المتأخرين في عدة مجلدات. وما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا 4 على 1000 خبر 4 يعني يزيد على 1000 خبر بين صحيح وضعيف وما هو محل نظر، والكلام على معانيها وذكر كلام العلماء واختلافهم لا يمكن حصره، ولكننا نتكلم على ما اشتهر ويحتاج إليه كثير من الناس من المسائل ما قرره بعض العلماء ويعضده الدليل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة رضوان الله تعالى عليهم، ونبين بالجملة عند كل مسألة دليلها من كلام الله أو كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كلام الصحابة والتابعين وأئمة الإسلام. والعمدة في هذا الوحي كلام الله تعالى أو كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما عدا ذلك فإنما هو بحاجة إلى أن يحتج له لا أن يحتج به، والله إنما يتعبده الناس بكلامه وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد ذلك عمل الصحابة وإجماعهم دوي كلام الله تعالى وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم عمل الصحابة وإجماعهم. ولذا يقول الإمام أحمد الإجماع إجماع الصحابة ومن بعدهم تبع لهم. أو كراوة دليل وغيره لكلام أحمد رحمه الله. أحمد في رواية إجماع الصحابة، إجماع الصحابة معتبرني لبري ضبط ناكري حتى بكابري فرموه ما يدريه لعله مختلفوا. هو يدعي إجماع لك شو نوازات دكا سوزاني خلاف نية مسلمان لم سلوتا أم سري أم قطرة أم كوكبهن وعلماء ينتداهي ومجتهد ينتداهي وشو نضبط كرا. الإجماع إجماع الصحابة ومن بعدهم تبع لهم ومن بعدهم تبع لهم. كأوان لمسألة دا خلاف ينهبوا أو مسألة بخلافي دمينيتوا كابو ليرة وهندي العلماء محققين تسليمي أو جملة نابن كان هناك خلاف ثم حصل الإجماع. كان هناك خلاف لا أو مسألة بخلاف دمينته باش. وقال ذلك أيضا لبرو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله به خرج على الناس في قضية طلاق الثلاث وني خذ إجماع حبول لديه السردمي عمر ورضا رحمة الله به كالطلاق يصير بس دك خلاص أرسل الطلاق دك. اللهم ابن تيمية رحمة الله به في واو حالتي شجاري كلاو وحادثي شجاري كلاو قلت له من الرضا ورحمة الله به وكو السياسة وقضاوة فرمو يستا مسألة قراو اجتهادي كذا ذكرته كنت عيبيناته وقال ذلك أو بس زور لو زيادة خلينا حتى أخوي رحمة الله بدي فرمو لم يرد علي فقيه إلا السبكي باب أخواني الرد مددنه لو مسألة كان لمسألة فقيهنين حقة تناقن ضلمتشي إلا سبكي نبي سبكي دزاني ضلمتشي وخوشي دزاني ضلمتشي بس استدلال ذكاء وقال ذلك أيضا داود بن علي فإن ثبت إجماع الصحابة على مسألة من المسائل فحينئذ لا قول لأحد بعدهم، وإن كان من أجلة التابعين جمع جليل وإن كان من أجلة التابعين وأئمة الإسلام، ولهذا ينبغي بويا جمع كينا زين بيدوا هريك جليل هي فزباوك تو خلا حفظكم الله. وإن كان من أجلة التابعين وأئمة الإسلام، ولهذا ينبغي أن يعتني المتعلم بأقوال الصحابة فيما يتعلق بالعبادات خاصة، وذلك لأنهم أقرب إلى فهم مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأوعى إلى التنزيل وأعلم بواقع الحال وسبب ورود الحديث، فإذا اختلفوا فحينئذ هو الساعة. أو كاتا فلاوانا أركز كل يأخذ بدليله. وقد قال الإمام أحمد لمن ألف كتاب الاختلاف وهو إسحاق بن بهلول الأنباري سمه كتاب الساعة. يعني لا تسمي كتاب الاختلاف، سمي كتاب الساعة. فلاواني مجال آساني. ومثله قول عمر بن عبد العزيز ما أحب أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يختلفوا. يعني ما أحب ما أحب عدم اختلافهم، ما أحب عدم اختلاف في مخوجني لمسألة دا إجماعي النبي لبرتشي نقلبرو تفرقي حزدي بينها لبرو لأنه لو كان قولا واحدا قال يقول هبو لمسألة كذا كان الناس في ضيق. هذا شغل خلق تسقط بيته طاو مجال دي تداني بلام إنهم أئمة يقتدى بهم، فلو أخذ أحد بقول رجل منهم كان في ساعة كخلاف أبو إشكا آسانتر. وقال القاضي
وقال القاضي إسماعيل هو إسماعيل بن إسحاق قاضي بغداد المالكي، توفي رحمه الله سنة 88 و200 بصدو هشتاوهشت. سمع من القعنبي عبد الله كرم السلمي قعنبي ومسدد وغيرهم. قال ابن أبي زيد هو شيخ المالكيين في وقته وإمام تام الإمامة يقتدى به، وكان الناس يصيرون إليه. وقال القاضي أبو الوليد الباجي في كلامه عن درجة الاجتهاد: ولم تحصل هذه الدرجة بعد مالك إلا لإسماعيل القاضي رحمه الله. قال القاضي إسماعيل: إنما التوسعة في اختلاف أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم توسعة في اجتهاد الرأي، فأما أن يكون توسعة أن يقول الإنسان بقول واحد منهم من غير أن يكون الحق عنده فيه فلا، ولكن اختلافهم يدل على أنهم اجتهدوا فاختلفوا. كوابو لنا أقوال أصحابي في أمر صلى الله عليه وسلم إما شفن أوي عندك كفهم قاصري إما ضلي أما أقربه نك بأرزي خمان بيحر شمان ويسهر بيكين بي بيش ما والله مسألة ده نيان بيكا والله قيناك أو أكاتا دائري رخصد لخلق زور فراوان دكا هو يؤدي إلى تعطيل الشرائع. كابو صار الرأي أوش بيوست إنسان خوي ماندو بكالنا وأقوال الصحابي في أمر صلى الله عليه وسلم أقرب يام دوزته قدر المستطاع. كابو ضلي فأما أن يكون توسعة أن يقول الإنسان بقول واحد منهم من غير أن يكون الحق عنده فيه فلا، هوانية ومانينية. قال ابن عبد البر معلقا: كلام إسماعيل هذا حسن جدا، والصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام وهي عمود الدين، وقد فرضها الله سبحانه وتعالى على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم حينما أسري به وقت فرض الصلاة. وقد اختلف العلماء من المؤرخين وغيرهم في سنة الإسراء والمعراج برسول الله صلى الله عليه وسلم. أما ويلي بيستحوتي رجب لا يثبت فيه شيء، أو أصلا لرجب لا يثبت فيه شيء أساسا لدياري كرني سني إسراء ومعراجيش خلاف طويل. والذي عليه الاتفاق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي بمكة صلاة لا يعرف من السنن والآداب منها إلا ما ندر، ولكن ما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أنه يؤدي صلاة ذات ركوع واحد وسجدتين. وقد جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي ركعتين، وقد جاءت في لعائشة رضي الله عنها ضل بيش أوش شوارع كان دوبون كراون بشوارع ديار دور ركعتها ولاندي خبري في أمر صلى الله عليه وسلم سردمي مكش باسي ولا كلا سوز ده الصاوت وشو توسوس ده أو دلالتي ديار إنه يجاكي فيش أوش دو سوز ده تدابو. وقد جاءت في هذا أخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عدة في السير والمغازي وبعض كتب السنة. معنى الصلاة وتعريفها. والصلاة في كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك في لغة العرب على 3 معان، كما نص على ذلك غير واحد من أئمة العربية كأبي بكر الأنباري وغيره. أولها الصلاة المعروفة في الشرع، أم نعجة أم هيئات أم هلصان دانشنا. ومن هذا قول الله سبحانه وتعالى: فصل لربك وانحر. وقول الأعشى يصف راهبا يراوح من صلوات المليك فطورا سجودا وطورا جؤارا. الجؤار كالخوار وزنا ومعنى. الجؤار كالخوار يعني خلنا وكشي جارنية كالخوار وزنا ومعنى. والمعنى الثاني الرحمة، خوار الصوت صياحة باشا. والمعنى الثاني الرحمة من الله لعباده، وهذا كقول الله تعالى: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. تفسير الصلوات ليرة برحمة، الرحمة من الله لعباده فيه نظر، شنك الأصل في العطف المغايرة. الأصل في العطف أصل أويك ضلم دخل محمد وأحمد، محمد شخصك اشتيك وأحمد شيشي ديك. أوقات إخوات جل جلاله فنو أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، رحمة اشتيكوا لبا صلوات شيشي ديك بيه. والصواب في الآية قول أبي العالية والله أعلم. أبو العالي الرياحي رحمة إخواني بيه جرته جماعة الأصحاب في أمر صلى الله عليه وسلم كالصلوات يعني ليرة
الثناء على العبد في الملأ الأعلى لك داوته صلوات خواجه اللي جالبوا بندكاني باسكرنيتي لداو ملائكته برزكان. ويؤيده قول رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 وني أركاز يقجار بباشا باسين خواجه اللي جلاله دجارنا وفريشته برزكان باسي لك والله أعلم. وكقول النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على آل أبي أوفى هذا نعم هذا نعم اللهم صل على آل أبي أوفى يعني اللهم ارحمهم أي اللهم ارحمهم. وهذا كعب بن مالك يستسقي لعظام الشهداء بمؤتة هدت العيون ودمع عينك يهمل صحا يعني بل يزمان كما وكف أي أمطر الضباب مخضل ترى وكأنما بين الجوانح والحشا جوانح لا يكان إنسان حشا ناوها ناويتي مما تأوبني أي أصابني شهاب مدخل أي نار. ومنه قول أبي الفراس تكاد تضيء النار بين جوانحي إذا هي أذكتها الصبابة والفكر ضلي أقريت يدايا طبعا باسي شهداء مؤتدك بو وجدا على النفر الذين تتابعوا يوما بمؤتة أسندوا لم ينقلوا رجلهم الله صلى الإله أي رحمهم الله أو موضع شاهدك صلى الإله عليهم من فتية وسقى عظامهم الغمام المسبل صبروا بمؤتة للإله نفوسهم عند الحمام أي الموت حفيظة أن ينكلوا. والمعنى الثالث الدعاء ومن ذلك قول الله عز وجل وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم أي أدع لهم إن دعاءك سكن لهم. ومن ذلك على قول بعضهم قوله تعالى ولا تجهر بصلاتك وقالوا إن المراد بذلك الدعاء. ومن ذلك قول الأعشى ميمون تقول بنتي وقد قربت مرتحلا يا رب جنب أبي الأوصاب والوجع دعاء بولك دعاء بابي لك ونيا عليك مثل الذي صليتي أو دعاء ونذكر بوخوشت صليتي يعني دعوتي فاغتمضي نوما فإن لجنب المرء مضطجع خام النبي وبخوة إنسان لو كانت نهر خويدي أنا بخير إنسان حتى أقل بالمناسبة خلق لو جانبه ربطي بين خم وخو دون عن جماعتي كخميان هبو خميان ليه ناكوي جماعتي بعكسون جاءوا جماعة زور باش خم لوان كاكي يسود يك تارك خوم طب كأنما يجنبوا ما بيشمنوا نوعية عليك مثل ما دعوتي لي. وهذا هو الأصل أصلي معنى الصلاة دعاء فالصلاة في اللغة فالصلاة في اللغة الدعاء وسمي ما نتعبد الله به صلاة لأن المصلي يدعو في صلاته. والعرب تسمي بالشيء إذا تعلق به أو جاوره أو كان منه بسبب ومن ذلك الصلاة على الميت إنما هي الدعاء له. هندي كان ما ناقاني نيوجان يعني اشتقاقاتي نيوجان نظم كردو ضلن من المصلي والصلاة والصلة أو الدعاء الصلاة والتصلية. من المصلي نيوش الصلاة دي على مصلي واتو مصلي أو أسبي لكاتي منافسة للدوام داية كأسب دكونا بيش برشي عرب بأسبي كم ضلن مجلي بأسبي دوام ضلن مصلي لبرو أوها نيوش دوام ركن إسلام لدوي شهاتو معنا ودي ضلن نايو لناو الصلاة. من المصلي والصلاة صلاة برزان دو مولولي خيان يعني والله شهادة مار هرشي في ضلن للرانا كانوا توزيع دبن بورانا كان أما عرب صلواني في ضلن صلوان فضلكي الصلاة ضلن للوات وسكول لنا ونرجع زوردج والله وني ركوع وسجود وهلصان ودانشتو. من المصلي والصلاة والصلة يعني ضلنا والله لبري الصلة بين العبد وربه وفي ضلن الصلاة أو الدعاء يلا الدعاء وهاتوا الصلاة اللي يقلوا شوارات والتصلية يلا التصلية وهاتوا تصلية طبعا داخل كردنا بلام أو كاتي قوتان كديانوي أو بينشت إنه شيء ده كان بدار ريتشي دخن مهيئ ده كان أو نيجيش عبد مهيئ ده كاتك إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قالوا من المصلي الصلاة والصلة أو الدعاء الصلاة والتصلية
وفي حال ورود شيء من الألفاظ الشرعية على وجه وله في اللغة وجوه فينصرف عند وروده في النص إلى المراد الشرعي. أو زهر قرنقة أو قاعدة زهر قرنقة هاركاد لفظك لخطابي خوا وبيغمبري خوا صلى الله عليه وسلم هات تفسير ذكري بمانا شرعيكي تفسير ذكري بمانا شرعيكي نويش باتا إوارا للغة دا دعابي خوا بيغمبري خوا صلى الله عليه وسلم هاتون أو مانايان داوة بنويش أو النويش لخطابي أوان هربا وتفسير ذكري إلا يأتي صارف وني دليلها بأو وكو اللهم صل على آل أبي أوفا واشتيشي ديكي أو زهر مهمة وهو هنا أي الصلاة العبادة المفتتحة بالتكبير والمختتمة بالتسليم على هيئة معروفة. ولهذا يعرف الفقهاء الصلاة بأنها عبادة ذات أفعال وأقوال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. وقد جاء في الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في المسند وكذلك في بعض السنن من حديث عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي بن أبي طالب. محمد كوري حنفية كوري إمام علي وانيا بناي دايتشي و نراهو قنجي عاقل وجيل وشتبو رامنا وبانجيني لبرو إلا كراني فاطمة رضي الله عنها تا جماعتي فتنتي هاتن لأن برسيوتيان هزنا كي باب الزورة فرقو الزدائي في يدك لقى الحسن وحسين والله حسن وحسين لتشو تولتشو في جي راقرن باب حسن وحسين لجياتي هردو تاوي داناوا أمني شكردوتا دستي بشر بدستي خوي تاوي دا باريزو تاوي شي زور لدستي فيه مهم ترنية مش أوحين رحمه الله تعالى عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. ماشي. والمراد بتحريمها أي أنه يحرم على الإنسان ما كان يباح له قبل ذلك بهذا التكبير. أيوة أن يبو الله أكبر بموضوع الله أكبر تحريمها إحرام لبري هندشت حرام لك كزارا حلال بوك وقصو خاردن وتحليلها التسليم أي أنه يحل له ما كان قد حرم عليه قبل ذلك. وهذا الحديث قد جاء بطرق عدة لا يخلو مجملها من ضعف. تكون عبد الله كوري محمد كوري عقيل فيه ضعف ظاهر. حكم تارك الصلاة. وهذه الصلاة هي الفيصل جاء أو بابتا أو قدر الإمكان نتكلم فيه الحمد لله إن شاء الله أهلا بين المؤمن والكافر. ولهذا توعد الله تاركها بالنار بل توعد الله الساهي والمؤخر لها عن وقتها بالوعيد الشديد والعذاب الأليم. وقد جاء في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبار كثيرة تدل على أن من ترك الصلاة فقد كفر. من ذلك ما رواه الإمام مسلم في صحيحه من حديث الأعمش عن أبي سفيان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. وقد جاء هذا أيضا عند مسلم من حديث أبي الزبير عن جابر. وقد جاء عند الترمذي في الجامع بلفظ بين الكفر والإيمان ترك الصلاة. وعند أبي يعلى بلفظ ليس بين العبد وبين تركه الإيمان إلا تركه الصلاة. ورواه محمد بن نصر المروزي في كتابه تعظيم قدر الصلاة من حديث جابر رضي الله عنه بلفظ إلا أن يدع صلاة مكتوبة. وجاء عن مجاهد بن جبر أنه سأل جابرا ما كان يفرق بين الكفر والإيمان عندكم من الأعمال في عهد النبي عليه الصلاة والسلام قال الصلاة. وروى عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال لما طعن عمر احتملته أنا ونفر من الأنصار حتى أدخلناه منزله فلم يزل في غشية واحدة حتى برابو يا عمر حتى أسفر هذا الدنيا توارنا قوي خو عمر نجيباني نكردو. فقال رجل إنكم لن تفزعوه بشيء إلا بالصلاة. قال فقلنا الصلاة يا أمير المؤمنين. قال ففتح عينيه ثم قال أصلى الناس. قلنا نعم. قال أما إنه لا حظ في الإسلام لأحد ترك الصلاة فصلى وجرحه يثعب دما. يخني لذات يثعب دما. وما جاء عن عمر أصح شيء جاء عن الصحابة في هذا الباب. وروي في كفر تارك الصلاة عن أبي بكر وعلي وابن مسعود وابن عباس وابن عمرو وفيها ضعف.
ويكفي في الوعيد أن من تركها يحشر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. أبي كري خلف شيء براي أمية كري خلف هونيا أو كب بلال الزددا باب صفوان أمية بلام أبي برايتي كما صلى الله عليه وسلم بدست خوي كشتيتي لو حد كما روى الإمام أحمد وعبد بن حميد وابن حبان وغيرهم من حديث عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حافظ على هذه الصلوات كن له نورا ونجاة وبرهانا يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نورا ولا نجاة ولا برهانا يوم القيامة، وحشر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. حسن الشيخ في جماعة من المحققين هذا الحديث، الطريفي يحسن هذا الحديث، منهم ابن عبد الهادي والبوصري، وضعفه الألباني ومصطفى العدوي وقبلهما الذهبي، والله أعلم. برزان أم حديثة بصحيح ناتي في متنه نكارة، وهو غير صريح في التكفير، يحشر معه يعني غير صريح في التكفير، والله أعلم. وهذا من الأدلة على كفر تارك الصلاة، لأن انتفاء النور والبرهان والنجاة والكينونة مع فرعون وهامان يعني لقل فرعون وهامان وأمان بون، والكينونة مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف يوم القيامة دليل على اتفاق الحال والمآل، ومن حشر مع هؤلاء فلا فلاح له. ولذلك قد ذهب الصحابة بالاتفاق، وذهب التابعون كذلك إلى أن من ترك الصلاة بالكلية سواء كان جاحدا لوجوبها أو كان تاركا لها على الكسل والتهاون أنه كافر، وهذا محل اتفاق عندهم. والخلاف إنما طرأ في مرادهم بالكفر هل هو المخرج من الملة أو ما دونه، والأول أظهر. برزان أو قصية طواوة والله لسوجه خويتي يبقين إجماع حيك تارك الصلاة بالكلية تعلق به كفر، ارتكب كفرا، هذا بالنص. لا بلان خلافك لا تداية هل هو كفر أكبر مخرج عن الملة، كافر دبي بو حدي كشراوي دستي ناخري، بو حدي نيجي لسر ناكري، بو حدي خالدا مخلدا في النار، يان كفر أصغر. والأول شيخ ضلال والأول يعني يكون كافرا خارجا عن الملة أظهر، وترك ما لا تصح الصلاة دونه كالوضوء وغسل الجنابة كتركها، أو كأنه يجيش بشي لسريك وتوحرواي، وجحد وجوبه كجحد وجوبها، لأن الصلاة هي الإيمان، كما جاء في قوله تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم، يعني صلاتكم، كما جاء مفسرا عند أكثر المفسرين. وفي الحديث الطهور شطر الإيمان. قال النووي في شرحه على صحيح مسلم: فأما الطهور بالضمة فالمراد به الفعل، كما بس دير فعلكين يا مرسل صلى الله عليه وسلم دير فرمية دزنويش، فهو مضموم الطاء على المختار وقول الأكثرين، ويجوز فتحها، يجوز والله طهور كما تقدم. انتهى كلام النووي. ومما يدل على أن الصواب هو الضم ما جاء في رواية الترمذي: الوضوء كأو الطهور، ونيا طهور تيا طهور أو آويك وضوء إشبه مانشيو، عادة فعول العرب ناوي أداة فعول دنيه. كذلك الفرق بين السحور والسحور، الفرق بين السحور والسحور تيا السحور بارشو كرنكي، سحور أو خوارنيكا نبارشو دا دخل. وقد روى الترمذي ومحمد بن نصر من حديث بشر بن المفضل عن الجريري عن عبد الله بن شقيق العقيلي أنه قال: ما كان أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يرون شيئا من الأعمال تركوه كفر إلا الصلاة. وهذا حكاية إجماع فضل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونص على الإجماع أيضا التابعون، ومنهم أيوب بن أبي تميمة السختياني، كما روى ذلك محمد بن نصر المروزي من حديث حماد بن زيد عن أيوب أنه قال: ترك الصلاة كفر لا نختلف فيه. مروزي. ولا أعلم نصا عن أحد من الصحابة ولا من التابعين أنه قال بعدم كفر تارك الصلاة إلا ما روي عن ابن شهاب الزهري، وهو أول من أشار إلى ذلك، كما رواه عنه محمد بن نصر المروزي.
من حديث عبد العزيز بن عبد الله الأويسي أويسي عن إبراهيم عن ابن شهاب أنه سئل عن الرجل يترك الصلاة فقال إن كان إنما تركها أنه ابتدع دينا غير الإسلام قتل. باوري بن يجني أصلا واجب به قتل، وإن كان إنما هو فاسق باوري بيجي بامنايك ضرب ضربا مبرحا وسجن، أما كافر بين خير. وفي هذا أنه لا يرى كفر تارك الصلاة ولعله أراد الصلاة الواحدة. يعني بس يقنع يا شيخ الله. ومن ترك صلاة واحدة حتى يخرج وقتها فهذا محل الخلاف. أما ترك الصلاة بالكلية أن صاحبه لا يكفر فلا أعلم نصا يعضده لا من الكتاب ولا من السنة. هذا من الشيخ عجيب. الشيخ ضلال لا أعلم نصا في الكتاب ولا في السنة أن تارك الصلاة بالكلية لا يكفر. هذا من الشيخ عجيب. فقد روى أبو داود وأحمد والبيهقي عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال 5 صلوات افترضهن الله تعالى من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه، وهو حديث صحيح. قال ابن عبد البر في هذا الحديث دليل على أن من لم يصلي وهو مؤمن موقن بفرض الصلاة أو صلى لكنه لم يقم الصلاة بما يجب فيها دعيد الله أنه في مشيئة الله، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له، فإنه لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حظ المرز إمام أسمانوي أو قول راجحة إنصاف يمان بلنا بوش كلني هو لا أعلم دليلا. قال خاص الشيخ متهمنا كان بوي إنصافيني، وإنما النسيان لازم للبشر. وهذا الذي عليه إجماع الصحابة، وكما قال أحمد رحمه الله الإجماع إجماع الصحابة ومن بعدهم تبع لهم. وقد ذهب إلى عدم كفر تارك الصلاة من السلف جماعة قليلون منهم حماد بن زيد ومن بعدهم جمع كابن رشد الحفيد وابن حبان والطحاوي صحيح بداية المجتهد ابن رشد الحفيد ونيا بداية المجتهد ونهاية المقتصد باش وابن حبان وابن قدامة وابن عبد البر وابن عبد الهادي في مغني ذوي الأفهام وأبي زرعة العراقي والسخاوي. والمشهور عن الأئمة عدم كفر من ترك شيئا من أركان الإسلام 5 إلا الركن الأول والركن الثاني وهو الصلاة. يعني أوي حج وزكاة وأصدي من يتشي. الله المشهور عن الأئمة عدم كفر من ترك شيئا من أركان الإسلام 5 إلا الركن الأول والركن الثاني وهو الصلاة، يعني بهو معناه الدوم خلاف تداهي. وذهب بعض العلماء وهو مروي عن الحسن وقال به نافع والحكم وابن حبيب من المالكية وقال به إسحاق بن راهويه، وهو رواية عن أحمد إلى أن من ترك شيئا من أركان الإسلام وإن كان زكاة أو صياما أو حجا متعمدا كسلا أو تهاونا أو جحودا فإنه كافر. مذهبه تيان لو قضي بقد مذهب إسحاق تني إسحاق سبحان الله رحمه الله تعالى وغفر له حاجة كده بخير به عليه السلام ورحمة الله يا رب بخير به. سبحان الله متشدد في هذا الأمر، يرى أنه من ترك ركنا من أركان الإسلام كسلا تهاونا كفرا فإنه يكفر رحمه الله تعالى. والجمهور على عدم الكفر. والقول بأن من ترك شيئا من أركان الإسلام كافر قول معروف لقلة من السلف، والتكفير إنما دل الدليل عليه في الركن الأول والثاني ولا يعضد الدليل ما عدا ذلك. وأظهر ما جاء فيه فيما عدا الركنين الأولين أويك هاتبي درباري التكفيري ما عدا الركنين من ترك عدا الركنين الأولين في الحج كما في قول الله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ومن كفر أي بترك الحج. وما جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه فيما رواه أبو بكر الإسماعيلي من حديث أبي عمرو الأوزاعي عن إسماعيل بن عبيد الله بن أبي المهاجر
عن عبد الرحمن بن غن عن عمر قال من أطاق الحج فلم يحج فسواء عليه مات يهوديا أو نصرانيا. طبعا إسناده صحيح إلى عمر أويك بلام شيخ ضلوا وهو متأول ما بتأويل لك ليه صريح نية أو لفظ التكفير صريح نية خاصة أدلة يعني هرمتنا لنا التكفيري ورواه البيهقي من وجه آخر عن ابن غن به وإسناده صحيح عن عمر بن الخطاب وقد حكى غير واحد دروس دور حروف حلقي كانوا قاعدين يقولون ما عنده دور تيكل دبيه ومن ذاق علم وقد حكى غير واحد من الأئمة الإجماع على كفر تارك الصلاة بأي حال كان تركها إذا كان متعمدا منهم إسحاق بن راهويه ومحمد بن نصر المروزي وقد ذهب إسحاق بن راهويه إلى أن من لم يكفر تارك الصلاة قد وافق قول المرجئة. نظم إسحاق لو قضيتن رحمه الله تعالى ومال إلى هذا أبو داود في كتابه السنن حينما ترجم قال سلبابتي دانا وبناوي باب رد الإرجاء ثم أورد حديث جابر في كفر تارك الصلاة وعليه يعلم تساهل بعض المتأخرين في حكم تارك الصلاة حتى عدوا تاركها كتارك غيرها من الواجبات بل قد شنع بعضهم على من قال بكفره مع ثبوت النص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك ومن لم يقل بكفره من السابقين فإنهم لا يخرجونه من الكفر الأصغر لظاهر النص. جملة وتفصيلا وقولتها يعني براستي خلق للتحذير ما مصاني أيني علماء بعام لا متأخرين توزع تساهلك زياد لحد يجناك شيء ممكن أخلاقي جوانا هو قصة زور زارد بيستينونية أو حتى والله ضلي باشا تساهلي شيء زور بيتعاملنا شرنا حتى أو حديك يهم بيما نوع هركز بالله تارك الصلاة كافرة متشددة تنرو بينصافيه تنقيشتنا إن شاء الله تعالى إنصاف واعتدال بالله إجماع هي لسروي كفري ترك صلاة كفرة والله خلاف هي لسروي كفري أصغر يعني كفري أكبر جاهر خدي أو خلافة ضل خوش كرني أبو كترسينا له أساسا عمليك خلاف هبي لسر أوي صاحبك كافر يعني مسلمانة تيخو طاو لو بري مترسي داري وخطري ده فعشان جزميش بقولك برزان الله بالرام بيبقى لو قضية جزم بقولك لو قضية الله أتو بالله جزم ده كم كاكا نيجي لسرنا كان قطع نيجي لسرنا كان الله يعني خلافي شعريضي تداعي براب كان ذهبي لك كبائر شراحي كبائريش زور جوان ردي نزيتي هجديا بستيق دليلي قائلين بكفر ددنه جاب ذا قولي أئمة أربعة شيخ أقوال الأئمة الأربعة في تارك الصلاة دبيني جمهور أئمة أربعة فرمون كافرنية. وأما الأئمة الأربعة أبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد فالنصوص عنهم في هذا متفاوتة فأحمد بن حنبل رحمه الله المشهور عنه طبعا نالين حنبل وين حنبل ويا كلاب رود جماعة تجد ولا ما تورنا في ده فأحمد بن حنبل رحمه طبعا زين حنبل شيء بابيريتي ويا المشهور عنه القول بالتكفير نص عليه جماهير أصحابه بل عامتهم حكاه عنه من أصحابه ابن هانئ والخلال وحنبل بن إسحاق وإسماعيل الشالنجي والحسن بن عبد الله الإسكافي وأبو بكر المروزي والميموني وأبو داود وأحمد بن الحسين بن حسان وابنه عبد الله وأبو طالب والإسطخري في رسالة الإمام أحمد كما ذكرها بإسنادها ابن أبي يعلى القاضي في كتابه طبقات الحنابلة. ولا أعلم أن أحمد نصا بعدم التكفير إلا ما يفهمه بعض الأصحاب من رواية ابنه صالح حينما سأله عن زيادة الإيمان ونقصانه قال كيف يزيد وينقص قال مثل ترك الصلاة والزكاة والحج وأداء الفرائض. مثل ترك الصلاة الإيمان ينقص يعني لا يزول هندي أصحابي أحمد لو كان نادي هذا أحمد تاريخ الصلاة تكفيرنا قاعد أجر تكفير هذا لا يزول الإيمان بذلك ونيا قيل في هذا دليل على أنه يرى أن من ترك الصلاة فإيمانه ينقص لا يزول وفي هذا نظر. أولا أن قول الإمام أحمد
في نقصان الإيمان بترك صلاة واحدة حتى يخرج وقتها هو ظاهر ما بس يقنوجه حتى يخرج وقتها، فإنه لا يقول بالكفر في من هذه حاله، أي ترك صلاة واحدا حتى خرج وقتها. ولهذا قد أخرج في كتابه المسند من حديث قتادة عن نصر قال: جاء رجل منا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأراد أن يبايعه على ألا يصلي إلا صلاتين، فبايعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك. ومعلوم عند غير واحد من أصحاب أحمد أن ما أخرجه في مسنده من حديث ولم يصرح بخلافه أو كان له في المسألة قولان، فإن هذا الحديث الذي أخرجه في مسنده يكون كالنص عنه. أولا لا بو من جدي مالش راسا الموطأ والله هندي جار آقات هندي حديث تخريج دكان أحمد لمستد تخريج دكا يا مالك لموطأ رواياتي دكا والله كالنص يعني هبو خلافي أو نابة مذهب يعني حتى ضلن لما ليش يعني برسي ورحمتي خواني بي أو تو البيعان بالخيار عملي بيناكي ولكذا لما طيش روايات تذكردو حتى لا يقول جاهل مثلك أن مالكا غافل عن الحديث أو لم يبلغ الحديث، حتى أقول لهم دانا أقول بخلافه حتى أقول جاهلي وقول جناب طول شنو أو حديثه هربو صدي برزا. الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه بدفرمي هركس بي وابي هرشي أئمة هرشي حديثة جيش توتلاي فقد أخطأ خطأ قبيحا. خلاص يزون ناشني كده بلام أو بوس هذا يشني والله نجيش توتلاي شافعي مالك وبوس هذه نية قيل فيها وقد حكى الخلاف في هذه المسألة ابن مفلح في كتابه الآداب الشرعية، فقال: ما رواه أحمد في المسند ولم يصرح بخلافه فهل يكون مذهبا له؟ فيه خلاف بين الأصحاب والظاهر أنه لا يخالفه. وهذا كذلك عند مالك في كتابه الموطأ. وعليه فإخراج أحمد لهذا الخبر أن النبي عليه الصلاة والسلام بايع رجلا على أن لا يصلي إلا صلاتين دليل على أن بقاءه على هذه الحال لا يصلي إلا صلاتين أهون من بقائه على كفره الأصلي. وعليه يقال إن من ترك صلاة واحدة أو صلاتين في اليوم والليلة حتى يخرج وقتها لا يكفر. ما شك أو خلاصي مذهبي أحمد رحمة الله له مسألة أحمد رحمة الله له مسألة بي وك تارك الصلاة بالكلية كافرة، أما هو الصلاة صلاتين دكا ونايكا أو لا يكفر. ماشي. وقد ثبت عن غير واحد من السلف القول بالكفر في هذه الحال. جماعتنا السلف يعني يقنوا يجيش وازدف يعني كافر دبي، وهذا مروي عن الحسن البصري شيء ديكش ونص عليه إسحاق بن راهويه رحمه الله تعالى، وهو رواية عن الإمام أحمد. زي سبحان الله إسحاق لهندق مسألة رك بيتواني ومسألة زور المتساهل بتعبد لهندق قضية معاملات إسحاق هندق قناعتي زور سيد رحمه الله كظلم زور سيد يعني سو قولي أيمو نوكر رتشي وقال ناو هاني قالت عن ليبي ومسألة رحمه الله إسحاق إمام من أئمة المسلمين يعني هو من قرزاري وهو رواية عن الإمام أحمد على خلاف الظاهر، وهو رواية عن مالك ورواية عن الشافعي نقلهما الطحاوي في مختصر اختلاف العلماء. وعلى هذا الذي ورد في المسند يحمل ما جاء في رواية ابنه صالح عن زيادة الإيمان ونقصانه في من ترك الفرائض ومنها الصلاة. بوتقيشتين إيرا أو قولي إمام أحمد ما تفسير كل بصني عكي لنا ومسند إمام أحمد المونكاني كمبوني إيمان فرمي ترك الصلاة بصني عكي لمسند أو ما تفسير كل إيرا ما بس ترك الصلاة بالكلية ترك صلاة واحدة أو صلاتك مثلا. ثانيا أن عامة أصحاب أحمد ينقلون عنه القول بكفر تاركها فلا يصار إلى ظن ويترك اليقين. وأما ما جاء في رواية ابنه عبد الله أن أحمد سئل عمن ترك شهرا قال يعيدها، فيقال جوابه من وجهين: الأول أنه لا يلزم من القول بالقضاء القول بعدم الكفر، فإسحاق بن راهويه يكفر بترك الصلاة ويرى عليه القضاء إذا تاب. سوتان ليه دي سلير من سبق قرصقي يكفر بتركه أي كمسلمان بيو عليك القضاء ومثله عبد الله بن المبارك بخواي فعلي ايش وإن كان عبد الله يقول ما رحمتي خوالي بي ذهبي لسير أعلام النبلاء ما تحش زور زينك ده فرم جامع لخصال الخير، جامع
هرچی وصفی جوانت بخشندەی ئازایەتی صدق عفاف جهاد علم تقوى زهد محبة جامع لخصال الخير وقد صدق رحمه الله أدبي برزي هرچی خصال خير بخيال الدهات عبد الله يكرم مبارك نمونيتشتي رحمه الله تعالى. وإن كان قولهما لا يستقيم من جهة الخبر فقد روى محمد بن نصر في تعظيم قدر الصلاة من حديث عبد العزيز بن أبي رزمة عن ابن المبارك أنه شهده وسأله رجل عن رجل ترك صلاة أيام وقال فما صنع؟ قال ندم على ما كان منه. فقال ابن المبارك ليقضي ما ترك من الصلاة. ثم أقبل علي فقال يا أبا محمد هذا لا يستقيم على الحديث. يعني أو قصيب ما نقول كواب أو الدليل يعني أو فتوى بوم دا أقرب بالنص حديث بلا يستقيم أو ليرة الدليل أو هند جار مفتي حال وباء هل السنجاني يعني تناقضني أو كاتيدي بيستي فلانة كس والله شو فلانة ما وصاوتي حلال تأخذ من شو ملايقتي حرامة رزانا هو تناقضني مفتي حال هل السنجاني تماشي بارودوخ دكا خوش شاطبي رحمة الله القصيد زور جواني هي دفنويها مو خلافة الشرعي دو مقدمة هي مقدمتي صغرى كبيوني بفهم من بو دليل وتصحيح وتضعيف أوانا مقدمتي كبرى كبريتي لا تطبيق كأم واقعة شوني تدقينو كام دليل يعني يسر تطبيق دكين خلافة قورك ليري رحمة الله براسك هو من يجمع من يسر حالي في أمري خاص الله وسلم كهات على الرأس والعين ونيا لما سافتي زوري تعامل ما لقل أدلة إجماع ما هي خلافة قال شو دروس دبي لبازنا وخاني دوم دروس دبي كأم واقعة شون هالصنجينين وربطكين بكام دليله إيه كابو هو معناتي نك عمدا عبد الله يكرم مبارك مخالفة حديثك فتوى أبو داود هاي بيش اللي طلب كان الله هذا لا يستقيم على الحديث حالة كوائق تصادك أو مناسبة أبو أو ده لقضية حتى لقضية قضاء برزان يعني أو براقش كي خوت عن قناعتي بيتي والله تمشي حالك سكبك باش چونك قولي هردو لا أواني كدلن قضاش دكريته وأنا كدلن قضانا كريته زور بهيزة هردو دليلي زور بهيزة يعني باب يتهم الله ندواج إن شاء الله باسي لكن والله ما قلت مشي توبيك سكم كرت مشام كرت همتي جي برزي هي زور بصدق وقت الله جديتي زور وتوبيك كردو احتياطي بور دقرن بقولتون دكفت واي ودم ظلم أزيز من يوجكان دوبارك لو خمي دركم ونيا أما من بلن بخوا خويته وبكيش له شوقه فيش بلن دي ولا بافيت بلن والله ده بنيوجي ده صالح قزاكيه دي بخواري جريد الريته بخوا نيوجي استش قراري داوا بكوازي لدهني والله أعلم والله تعالى أعلم. إيه الثاني أن هذا حكاية عامة وليس بصريح فالترك قد يكون بجهل الوجوب كالمرأة التي يخرج منها الدم الفاسد ولا تستفتي تفريطا منها. ذكري أم قضايا ما بس يعني هندي حالتي دياري كاوبيا مثلا أفرد خوني نكسور ريمان كان استحاضة خوني نخوشي لي دردتي باشا يخبون نيوجا بابا هر نيوجي لسر لا ناتبو بس برسيار ناكا هر زين صوري مانغاني ونيوج ناكا دوايك بو يدير كود ما دام أو كم ترخم بوا باشا استلن ومن ذلك ولا تستفتي تفريطا منها وتظن أنه حيض وهو دم فساد هل يجب عليها أن تعيد تلك الصلاة؟ عليه يحمل قول أحمد. ومن ذلك من ترك الصلاة شهرا وهو غير واجد للماء وهو على جنابه بيشوى تيمون بس بود زنيجة زي غسل ناقدته مثلا لا يرفع الحدث الأكبر. ومن ذلك من ترك الصلاة شهرا لعدم القدرة على استعمال التراب والماء ففرمون لو حالتنا قولي عبد الله يكرم مبارك لو حالتنا حمل ذكريه. وعلى ذلك فيحمل المتشابه من قوله على الصريح مما نقله عنه عامة أصحابه. باش الشيخ اللي يرتوز استطرادي كرتوبة ملا وولاده وباق وضعك خلاصة كينو إمام أحمد رحمة الله بدفرميه يقول بكفر تارك الصلاة بالكلية ولا يقول بكفر من ترك صلاة وصلاته. واضحة حاجة كريا شحن ما باشا أنا بالمناسبة وضعت وانا شاكن ساحة تشير بقرين يعني قرم نبون يشتا ناصر ولا شريف شاشي باشا كاك أحمد مروة ديان باش عفرين قم خوش. إيه
وأما الإمام مالك وأما الإمام مالك رحمه الله فلا أعلم عنه نصا ولا قولا بكفر تارك الصلاة أو عدم كفره، وإنما هي حكايات ونقول تنسب إليه. يعني لك كان إذا خويشتي شي تسطير كذا بيه خويشتي شي نسيبه لا أعلم فيه شيء. أما الروايات تنقل عنه إلا قتل تاركها فقد نص عليه عنه ابن عبد البر في التمهيد، وعن ابن القاسم عنه في البيان. أما قتل تارك الصلاة برزان زان مذاهب 4 إجماعيا لسريه قتل تارك الصلاة. رغم لا إمام أحمد يقتل ردة الإسلام درس لك شيء، أما لا جمهور يقتل حدا وكو حد وكتون زاني محصن رجم لك هذا كجري خو كافريش نبوة طبعا لا مزني رحمة إخوائي لي لا مزني طالبي شافعي هرناش كجري بالله أنا ودي بيتك كفارتي وقلناها. المشهور عنه طبعا وفي هذا خلاف يسير بينهم، يعني إجماع النية. والمشهور عنه عند أصحابه يعني عند أصحاب مالك أن تارك الصلاة ليس بكافر، وهذا الذي ينقله عنه جماعة من أصحابه بل جماهير أصحابه كما نقله عنه ابن رشد وابن عبد البر. ونقل ابن رشد في كتابه المقدمات الممهدات حاشية المدونة طبعا هو تفسير مدونة إمام مالك فتاوى إمام مالك من رشد رحمة الله بشتي وكو حاشي لسريه بيضا المقدمات الممهدات نوكو يعني دوك تيبن عن مالك كفر تارك الصلاة وقيده بالإصرار، وكأنه يذهب إلى ما ذهب إليه أحمد من أن من ترك صلاة أو صلاتين أنه لا يكفر بإخراجه لحديث نصر كما تقدمت الإشارة إليه. وقد عد الشنقيطي في أضواء البيان الرواية عن مالك بالتكفير ضعيفة، ونقل الطحاوي عنه كما في المختصر أنه يقول الطحاوي حنفي أنه يقول بردة من ترك صلاة واحدة حتى يخرج وقتها ما لم يقضيها. بلام أم قاعدة مهمة، ونقول الفقهاء من المالكية عنه يعني عن مالك أصح وأرجح من نقول غيرهم، فهم أعلم الناس بالمذهب، وكذلك نقول في أهل المذاهب الأخرى. شافعي كان باشترين خبرة وفهم وتيجيشني يعني بقول الإمام خالد كم مارسي زياتريان هي لقولي، كذلك الأحناف كذلك المالكية كذلك الحنابلة، وقد نبهت على ذلك في غير موضع. وأما الشافعي رحمه الله فلا أعلم عنه نصا صريحا أيضا بعدم كفر تارك الصلاة. صحيحه معنا يلا كاك موسى. وإن كان أصحابه ينقلون عنه عدم كفر تارك الصلاة، وقد نص على هذا القول وحكاه عن الشافعي جماهير أصحابه كالصابوني في عقيدة السلف، والنووي في المجموع، وجماعة برفع الجائزة. ونقل بعض الأئمة عن الشافعي أنه يرى كفر تارك الصلاة كما حكاه عنه الطحاوي في مشكل الآثار، وكذلك في مختصر اختلاف العلماء، بل نقل عنه كفر من ترك صلاة واحدة حتى يخرج وقتها. وقد أشار الشافعي إلى عدم التكفير وفي قوله عموم، وهو ما جاء في كتابه الأم، قال لو أن رجلا ترك الصلاة حتى يخرج وقتها كان قد تعرض شر إلا أن يعفو الله. معنى رواية تكفيري ناكا باشا يعني تحت المشيئة، لجي مشيئة إرادي خواه جل جلاله، يعني إن شاء غفر له وإن شاء عذبه، ولا يكون تحت المشيئة بالعفو أو العقاب إلا المسلم المسرف. ومن نفى القول بالكفر عنه مطلقا ففي قوله نظر، ولعل مراده هنا الصلاة الواحدة حتى يخرج وقتها. لو أنا بس أوبي كما هو ظاهر مذهب أحمد، ولذا قال لو أن رجلا ترك الصلاة حتى يخرج وقتها، ولعل هذا قول آخر له غير ما ذكره الطحاوي عنه، أو أن ما نقله الطحاوي مقيد بعدم القضاء. ثم إن ذكره لخروج الوقت دليل على أن مراده الصلاة الواحدة. كاتباسي درتوني كادك هتا كاتي تيدا برد يا رب بس يقنج ستوه يقنجنا كاتي برين من سبتي هيش قيمتي شيني ونيا كذا. الشافعي رحمه الله يقول لو أن رجلا ترك الصلاة حتى يخرج وقتها ديانا بس يقنج تا كاتي دردتي يوانيا أجل أنا أما أو كاتباسي لكن فلان قصدين نيجناك قد مقيد يكين بوقته نين التقييد لكن بوقته. ثم إن ذكره لخروج الوقت دليل على أن مراده الصلاة الواحدة، ولو كان مراده الترك بالكلية لما كان لذكر خروج الوقت فائدة كبيرة. والخلاصة ما استقر عليه العمل في المذهب أن تارك الصلاة لا يكفر.
سواء كانت صلاة واحدة أم بالكلية، والله أعلم. وأما أبو حنيفة رحمه الله فالمشهور عنه عدم التكفير، ونقله عنه جماهير أصحابه منهم الطحاوي في كتابه المشكل، وكذلك في كتابه المختصر اختلاف العلماء. وإلى هذا ذهب شيوخه كحماد بن زيد بن أبي سليمان وغيره. وقد ذكر السبكي في طبقات الشافعية مناظرة بين الإمام أحمد وبين الإمام الشافعي في مسألة كفر تارك الصلاة، أن الشافعي وأحمد تناظرا، فقال الشافعي أن الشافعي وأحمد تناظرا، فقال الشافعي: يا أحمد، أتقول إنه يكفر؟ قال: نعم. قال: إذا كان كافرا فبما يسلم؟ باشا وداني أحمد قتمان أو كافر طبعا وادا جردته باشا داي الشيخ ضلي أصل أساسي باشا داني أو كافرة فبما يسلم تسبكها تاوكو مسلمان بيته. قال: يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال الشافعي: فالرجل مستديم لهذا القول لم يتركه. إخوة باوري بواهيت والله شاهد ما من الله وشاهد ما من مستقر مقر به. قال: يسلم بأن يصلي حتى دي بو مسلمان يتونيشبك. قال: صلاة الكافر لا تصح. هي كافرة تضلي كافرة نيشبك أخو صلاة الكافر لا تصح ولا يحكم بالإسلام بها. فسكت الإمام أحمد، وهذه حكاية منكرة وليس لها إسناد. وقد أوردها السبكي في كتابه طبقات الشافعية بصيغة التمريض. وهذه المناظرة فيها من ضعف الاستدلال وضعف الحجة ما لا يليق بهذين الإمامين. باشا فيه ما لا يتحد مع قولهما. شافعي رحمة الله عليه بواية كافرين لكاتي مثلا لكاتي شره يسبان بيكو جينو الله أكبر نجدا بس مثلا طبعا نجرينا جائزة ونهيج ندانا مزرة ونهيج الندس نهجي هي نهي بلام أوا نابي بيكو جين طبعا وكو إشهار إسلام واحد وكو إشهار إسلام بلام ليرة الله صلاة الكافر لا تصح يعني إشهار إسلام مثلا. بارحال وترك الصلاة ليس من خصال أهل الإيمان بحال. بارحال هو يعني هو مناقشة كديكين أقروي دا حالك نيجنا كري اشتيني وناي نيجنا كري ناو أهل الإيمان. ولهذا قد ذكر العراقي في أوائل كتابه طرح التثريب عن بعض علماء المغرب فيما حكاه له صاحبه الشيخ أبو الطيب المغربي أنه تكلم يوما في ترك الصلاة عمدا ثم قال: وهذه المسألة مما فرضها العلماء ولم تقع. أولا لسدي هشتي هجري يرحمك الله شيخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ بخير بي سرت سامان. لسدي هشتي هجري ضلي أوار فرضيته يعني دائما ناوى مثلا أقر بو مسلمانك بو نيجي نكرت ولم تقع اشتوى لأن أحد من المسلمين لا يتعمد ترك الصلاة وكان ذلك العالم غير مخالط للناس ونشأ عند أبيه مشتغلا بالعلم من صغره حتى كبر ودرس فقال ذلك في درسه. وعلى كل لزانكو بعد زانيه. وعلى كل فهذا القول وغيره يدل على أن ترك الصلاة ليس من خصال أهل الإسلام بحال. ويكفي التشديد في النصوص عن النبي صلى الله عليه وسلم وحكايات التكفير عن الأئمة من السلف والخلف، وهي كثيرة أشهر من أن تذكر، وقد تقدمت جملة منها. حكم القضاء لمن ترك الصلاة عامدا. ومن ترك صلاة عامدا حتى يخرج وقتها من غير عذر فجمهور العلماء على أنه يجب عليه قضاؤها. بلام لما ذهبي إمام شافعي رحمة الله طبعا أئمة أربعة دفنون يقولون بالقضاء أو معتمدي مذاهب أربعة. لما ذهبي شافعي رحمة خالي بي قضاء الصلوات بترتيب شردنية لأنه يجي روجي شينا كدو شردنية سرتها باني بجرته إنجاني والرو إنجا عسر إنجا يوارو إنجا عشاء نخل. لما ذهبي إمامي أحمد ترتيب شرط. ابن الرجب رحمة خالي بالفرمية هندي لما شايخ مان خير بيامر وبيني وصلى الله عليه وسلم بيبرسي بيامر خاص صلى الله عليه وسلم لو مسألة قولي شافعي كان راجح تريان قولي حنابلة إشارتي أويدا وكقولي شافعي كان راجح تري لو مسألة. وابن رجب لبعض مشايخ خوي دجرته جاء خو حكمي شرعي لسر بنيات ناندري والله مضلي بيخوش ذكري يعني يستأنس به واني أساسا تفسير قولي يعني
أو قضية بوشك لجنية قضاء بوشك لجنية قضاك إنه ينسمع هي أو قضاته يعني أو استخفافه برأي برامبر نشاني ضيقة وكتون كأمنيش بضم وجاهل في وانوش قضا ناكرته أوش ناشرنا أوش نشاني ضيق وضعف لقوة علمي من كمن أفطر من رمضان عامدا أوش أنا من بهني مشايخ لخزمتي عند أبوهم يعني بس قصدي كجلالة أمري عظيمة حرمات خواجة جل جلاله تنتهك دفع دبي قلنا بتسولاي والله ناش قضاء ذكرته والله ممكن هذا الشيء يعني ناش قضاء ناكرته ممكن طبيعية دزنيش مثلا لخزاني خود دشتي والله خود دبي ناشتي اندفعناك أنا لو اشتانا اندفعناك عادة لمسائل كفر إيمان ولا براء وعقيدة وأصول إيمان بس عادة يدل على عقله وعلمه والأشبه أنه لا يجب عليه القضاء في الحالين ولا شيخ ترجيحي أود ذاك نيش قضاء ناكرته أي لا يجب عليه القضاء في الحالين يعني شيء أي ولا يقضي المفطر بلا عذر أيضا يكون وصومش وقد نقل ابن عبد البر الإجماع على وجوب قضاء صيام رمضان وقال ابن قدامة لا نعلم في ذلك خلافا والقول بعدم القضاء إجماعك صحيح والقول بعدم القضاء يعني همان ترجيح الشيخ الطريفي اختيار ابن تيمية وابن عثيمين ومذهب الظاهرية بالله زور بي هر زوري زانايان لسر أونك هركز روجك لرمضان عمدا بأنقص ببيع عذر نقري قضاي دكاته والله اختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية ومذهب الظاهرية كان وقول ابن عثيمين واختيار الشيخ الطريفيش لسر أويك قضاي ناكاته وكنش في الحالين يعني لن يجو نلا روجو واضحة حاجة يوسف ليه ريال بيركي ليه ري طا لا بيركي باش ولا يشرع له بل يكثر من النوافل ويتوب لأنه لا دليل على القضاء والترك جرم عظيم أعظم من أن يقضى ثم إن القضاء عمل مستقل يفتقر إلى دليل برزا إن شاء الله كأبا بتمن توقع إسراحتي شدكين باشا زرتك ولا دليل في هذه المسألة فالصلاة إما أداء أو قضاء أو إعادة أو تكرار فلا يعمل شيء من ذلك إلا بدليل من الوحي ولا أعلم أحدا من الصحابة قال بالقضاء لمن تركها متعمدا فضلا عن وجود شيء مرفوع في ذلك. نقلب يا أمري خواه صلى الله عليه وسلم دربارين ويش نية وكل أصحابيش نازا نمشتكها به قال ابن رجب ولا يعرف عن أحد من الصحابة في وجوب القضاء على العامد شيء بل ولم أجد صريحا عن التابعين أيضا فيه شيئا إلا عن النخعي وأعلى شيء صريح في هذه المسألة أعلمه من السلف هو ما ثبت عن الحسن البصري كما رواه المروزي من طريق النضر عن الأشعث عن الحسن قال إذا ترك الرجل صلاة واحدة متعمدا فإنه لا يقضيها. قال محمد بن نصر قول الحسن هذا يحتمل معنيين أحدهما أنه كان يكفره بترك الصلاة متعمدا فلذلك لم يرى عليه القضاء. يا ويتكفيني لك أبوي لا يقول بالقضاء لأن الكافر لا يؤمر بقضاء ما ترك من الفرائض في كفره والمعنى الثاني أنه إن لم يكن يكفره بتركها فإنه ذهب إلى أن الله عز وجل إنما افترض عليه أن يأتي بالصلاة في وقت معلوم فإذا تركها حتى يذهب وقتها فقد لزمته معصية لتركه الفرض في الوقت المأمور بإتيانه به فيه فإذا أتى به بعد ذلك فقد أتى به في وقت لم يؤمر بإتيانه به فيه. أمر بينك راو النجو كاتبك فلا ينفعه أن يأتي بغير المأمور به عن المأمور أمر بينك راو مأمور به أو لو كاتبك كاترتو كاتوب نم لا ينفعه يأتي به في غير الوقت المأمور أي عوضا عن المأمور به. قال وهذا قول غير مستنكر في النظر لولا أن العلماء قد اجتمعت على خلافه وقد نصر هذا القول ابن حزم وابن بنت الشافعي يعني شيء يعني أوكا نويش قضاء ناكرته
برو. أما ابن بنت الشافعي أحمد كري محمد كري عبد الله كري زينبي كتي إمام شافعي وبيضا ابن بنت الشافعي كري زينبي كتي إمام شافعي رحمه الله. الشافعي مذهبه يعني وبرام اختياراتي زوري خارجي مذهب هي رحمة الله ولا دو صدو النود بينج هجري وفاتي كردو. وأبو عبد الرحمن صاحب الشافعي وهو قول الحميدي قال ذلك في عقدته وفي آخر كتابه المسند، وأشار إلى هذا بعض الأئمة كالبربهاري وابن بطة والجوزجاني يعني والجوزجاني بالضبطين والفتح أولى والله أعلم. وجزم به ابن تيمية، وعده ابن رجب في ذيل طبقات الحنابلة من مفرداته وغرائبه، يعني أنه خالف المفتى به بو معناه نك يعني لا سير سمركاني أو هانا، وإنما مفتى به في عصره وفتوى في ذلك العصر أو اشتشي كب. فابن رجب نفسه تكخوي رجح هذا القول في كتابه الفتح. طبعا فتح الباري طائي نكردوه طبعا حتى أنا ما شاء الله ولا حديث دولة من دمنيا باش. ثم إنه لا يلزم من قال طبعا ابن رجب طلبي شيخ الإسلام ابن تيمية أخذني ابن القيم دابو ابن رجب رحمة الله عليه. هل أول ده بوزاش بس تو طلبي شيخ الإسلام ابن تيمية بي ماشي. ثم إنه لا يلزم من قال بالقضاء القول بعدم كفر تارك. أما طبيعة علمي ابن رجب زياتر ابن القيم دتي طبعا طبيعة علمي ابن رجب زياتر ابن القيم دتي تاع شيخ الإسلام ابن تيمية. فإسحاق ينص على كفر تارك الصلاة ويرى عليه القضاء إن تاب. وما ذكره عبد القاهر البغدادي في كتابه الفرق بين الفرق من إجماع سائر الأمة على كفر من قال بعدم وجوب قضاء الصلاة المتروكة عمدا، فهو مع جلالته إلا أنه أبعد النجعة. جاي برزان شعب القاهري بغدادي طلع أمة إجماعيا هي لسر تكفيري يشك قبل قضاك إنه واجبني. سبحان الله أمة إجماعيا هي لسر تكفيري يشك قبل قضاك إنه واجبني رحمه الله تعالى وجزاه عن الإسلام والمسلمين خيرا. إلا أنه أبعد النجعة برزان شيء أنا بقاتي ديان بيني لجيه كور بروسكالي داد ديان زي هو باران دباري وسنجام لوي صوزاي دبيو خويان دبيتاو دتشون بو أو إنه جعبو أو انتجاعيا بدو أبعد دور ريو رحمه الله دور ريو. وحمل سائر الأمة ما لم يحمله واحد منهم على مر العصور. وتسمع حصل كما إن الله شغل لو أنا يكس شيء كذا نبي أمد بالله هركز بالله ولا قضاك إنه ينجو عزبني كافر. وقد حمله على ذلك شدة نكيره على النظام المعتزلي. وكل من يستدل على وجوب القضاء على العامل غير المعذور يستدل بأدلة عامة في وجوب قضاء الفائتة وسبب ورودها العذر كالنسيان والعجز والنوم وغير ذلك. وقد همو أواني دليل دهنو بو وجوب قضاء دليل بو حالة دهنو كابرا عذري يابو عند دليل دهنو كبو عذر قتراوة شيخ وعد الله كالنسيان والعجز والنوم وغير ذلك. وقد فرق الشارع بين المتعمد والناس في أحوال كثيرة. وبأنقذنا يجينا كل بيري شو. وقياس المتعمد على الناس غير مسلم، والأصل أن القضاء لا يجب بأمر الأداء وإنما يجب بأمر جديد. باشا طبعا هو خلاف شيء أصوليا داخوا قضاء فيجتي بأمري شنوية هيا يعني همان أمري أدائي بس همان أو أمراني كبو أداء قتراوي إنه يشكرنا كلكاتي خوي همان أو دلنا نجدم ده بلغي قضاء ده الشيخ رحمة الله عليه بدله طبعا بابيت عن خلاف فروعي عامة لخلاف أصولي وسر الله برضه ما شاء خلافي إما بكلا فروع تبيني السرتشاوكي هندي يعني اختلاف يعني للتعامل لقل أدلة أقردوان تعارض يعني كير أو بون أو مسألة وإذا جاء أمر كبرزان أقرتوا بلي كمسابقة أقر بلي يعني همان قضاء هرب أمري أداء واجب دبي هم أو دليلاني لقرآن بس إنه يشكر دندقة دبيت الدليل قضاش باش.
وإذا جاء أمر الأداء مفصلا وجب أن يكون أمر القضاء كذلك، وحق الله يختلف عن حق الآدميين في من ترك الحق عمدا أو نسيانا. شو برز أنا من كتحقي شي تودا خون عمدا بي دبي بشي بجيرم حقكشت بو بجرمو قناه بارشم قناه باربم ببيرم هاتو كببيرم هاتو شي توبة لبيني خوم وخوا جل جلاله قال حقكشت بو بجرمو والله ما نسيانا بهمو بقناه بارني بيرم اقام لنا بو نمزاني حقشتهم خواردو وكو قناه باري قناه بارم طبعا او هر نمزاني هر اواد شو مو درقاي خوا جل جلاله ايوانيا ايه. ويجب قضاء الحقوق للآدميين. أما قضاء حقوق جيرانوي حقك بهمو حالة ده بجبرته، لأن في عدم قضاء حق الآدميين تفويت حق ثابت ومجلبة للخصومة. شو هذا كيفته؟ وفي مشابهة العامل للناس في العبادات تقليل من حق عبادة عظيمة، والناس بقضائه كم كرنوي قدرين يجأتو بلي أو لا أو كلبيتوا أوش كهربان قص أو هاني كردو يك حكم يعني مو يعني هي لكاتي كدرتو وظائف كنا، والناس بقضائه يستدرك حظا وأجرا فاته خصه الشارع به، والعامد لا يشابه الناس في هذه العلة، والواجب عليه التوبة لا القضاء، والواجب عليه التوبة والقضاء لا يكفر ذنبه جناهكي قضاء جناهكي لكلنا كاتو. والنصوص في الشريعة جاءت مقيدة بالمعذور، والتعميم أيسر للأفهام. أجر شرع ما بس يوبوايا هركز نيجي شي نكرد بايا بوي هبو قضايب كاتو دليلكاني دوبارك نوي بعموم بهنا رب نيدي ولو حالتان هو كاتو أنا زيادة دبون. والتعميم أيسر أجر الله كاكا عام خوشتر لخطان كاكا جان هركز نيجي نكرد بعد بكاتو خطاب يجي كرترو والله ديار الشرع عمدا ديو كاكا او نتان كلبير تانشو ديكنو لبي او كلبير تانشو ديار ما بس شيء او عمدا نيكردون نايكات والصلاه فلما تنكبه الشارع يعني تنكب هذا التعميم او يبشجيخص تخصيصي كده دل على عدم ارادته او تعميمين يستوك هموان بوانها بينوش قضاء كنا. والصلاة التي نبين صفتها هي الفرائض الخمس التي فرضها الله على عباده في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، والبيان لها من الابتداء إلى الانتهاء، وما اتصل بالفرائض من ذكر وسنن راتبة. فنقول إن شاء الله نشتي كده سلكينا نخ رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف وفقه الله: آداب المشي إلى الصلاة. إن الصلاة يشرع الإتيان إليها في المساجد، ولأجل ذلك بنيت، وقد فرض الله الإتيان إليها جماعة كما قال سبحانه: واركعوا مع الراكعين. وقد جاء في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نصوص عدة، ولم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الإتيان إلى الصلاة دعاء معلوم. وأما ما رواه مسلم في صحيحه من حديث محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبيه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في قصة بيتوتته عند خالته ميمونة. بيتوتة يعني شو معناه؟ بيتوتتي عند خالته ميمونة، تكون ميمونة خزاني بأمر خاص صلى الله عليه وسلم. خالة يعني خشي دايشي عبد الله يكون عباس بوه لما لي بوري كذا قاعد مالي بأمر صلى الله عليه وسلم ما وتو تيلا فرمي أن النبي عليه الصلاة والسلام خرج إلى الصلاة ثم قال: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا. فهذا الحديث وهم، وقد أورده الإمام مسلم في صحيح معلا له بعد رواية حديث كريب مولى عبد الله بن عباس عن عبد الله بن عباس أن النبي عليه الصلاة والسلام قال ذلك في صلاته. فهذا الدعاء في السجود وفي الليل، وليس في الذهاب إلى المسجد. كما مال إلى هذا الإمام البخاري رحمه الله حينما ترجم على هذا الحديث قال: باب الدعاء إذا انتبه من الليل. وترجم على هذا الإمام النسائي رحمه الله في سننه قال: باب الدعاء في السجود. والصواب أن هذا الدعاء إنما هو في السجود،
وليس في الذهاب إلى المسجد. وقد وهم فيه محمد بن علي في روايته عن أبيه عن عبد الله بن عباس، وإيراد مسلم له بعد أن أورده من حديث كريب مولى عبد الله بن عباس إعلال له لا احتجاج به. واضح برزان كابو مسلم رحمة خوالي بوفر مدير روايات كردوا بيانا لما فيه من العلة هليت يدا كردوا نوكو شكل الصحيح كي لكريب لعبد الله كريب عباس وجراوته كبيعمر صلى الله عليه وسلم أو إلا السجود لشونيش دع فرمون أو طواو ورواه البخاري وهكذا. ويشرع أن يخرج الإنسان متوضئا لكل صلاة وإن صلى الصلوات الخمس بوضوء واحد فلا حرج عليه. ويشرع له أن يأتي إلى الصلاة بسكينة ووقار فيشرع للماشي إليها من السكينة والوقار كما يشرع في هو صحيح يعني هو بالضبطين الفتح والكسر كما يشرع في الصلاة. ففي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في صلاة، فأشار بذلك إلى أنه ينبغي أن يتأدب بآداب الصلاة من ترك العجلة والخشوع والوقار والسكينة. ومن هذا أمره عليه الصلاة والسلام من خرج إلى المسجد أن لا يشبك بين أصابعه، وعلل ذلك بكونه في صلاة. تشبيش أصابع ما فنجا قايم خاتم عليك أجات عليه أما مطلقا مكروه نية بلقوا لو حاط ديارك وكلنا ونيش يعني إذا خرج إلى المسجد مثلا بعد الصلاة ما شاء الله أذكارك في أمره صلى الله عليه وسلم وارد بولا حديث ذو اليدين لا بخاري مسلم كان يجاكي طواو كيرت شو لا عمودك ساريكي مزقوط وشبك بين أصابعه ونيه وحاط فرقي مستثناء والله أعلم. الصح أوي إنسان للري مزقوط يعني هتاتش هاوري نيش دكا تشبيكنك لبري أو النص هي البخاري ومسلم ذاك في عمر صلى الله عليه وسلم شبك بين أصابعه في والله أعلم يشتلان نبي. يقول الشافعي رحمه الله كما نقله عن البيهقي كما نقله عنه البيهقي في معرفة السنن والآثار أحب له في العمد لها يعني في قصد الصلاة في العمد لها يعني في الذهاب لها للصلاة من الوقار مثل ما أحب له فيها يعني مثل ما في الصلاة. وحديث أبي ثمامة الحناط عن كعب بن عجرة في النهي عن التشبيك بين الأصابع في الطريق إلى الصلاة لا يصح، رواه أحمد. أما هذا فيه نظر والله أعلم حسنه أكثر العلماء والله أعلم. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وغيرهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا توضأ أحدكم فأحسن وضوءه ثم خرج عامدا إلى الصلاة فلا يشبك بين يديه فإنه في الصلاة. والحناط لا يعرف وخبره منكر عن كعب بن عجرة قال الدارقطني لا يعرف يترك. هو طواو هيك إشكال لقصة يدانية بجمع طرق بمجموع الطرق بتعبدك الشيخ يباستك عندك طريق كان يديكي أمثل ركتن لو يحمل على التحسين والله أعلم. ورواه الطحاوي بإسناد أمثل ولا يصح أيضا. قال الطحاوي رحمه الله لا نعلم في هذا الباب عن كعب أحسن من هذا الحديث. وورد النهي في تشبيك الأصابع في المسجد من حديث مولى لأبي سعيد الخدري ولا يصح. وثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم شبك بين أصابعه في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه في قصة ذي اليدين بلفظ ثم قام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان وشبك بين أصابعه. وفيه من حديث أبي موسى رضي الله عنه المؤمن للمؤمن كالبنيان وشبك بين أصابعه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال شبك النبي صلى الله عليه وسلم أصابعه. يعني كفرمي المؤمن للمؤمن كالبنيان. وذهب البخاري رحمه الله إلى جواز ذلك وألمح إلى ضعف ما جاء في النهي حيث ترجم في صحيح فقال باب تشبيك الأصابع في المسجد وغيره.
وساق ما يدل على الجواز، وإذا جاز في المسجد فهو في غيره أجوز. أما لقى البخاري إتمان بناكري مسلم بواقع نعم سيف ما عندي هذا كان والله جاء ما وصاك من هي متمكنة ما شاء الله زور، بس يعني توزي إشكالي لقى المسلم هي حتى هذا الله مسلم شي كردو صحيح البخاري هنا ومستخرج شيء سدرس كردو توزي يشتغل بقول كردو طبعا ولا وصغوا قرصة ها رحمه الله تعالى. جاء يعني سبحان الله هندي جار إنسان توشي وهمه تكالي عجيب دبي يعني بما أنه هركات باسي وردي ودقيقي بخاري لكن يعني وردي ودقيقي لمسلم داني يعني هركات فصدي بخاري ما دا بخاري ما برس كردو كأنما مسلم ما دا بزن أنا خير اشتوانية رحمهم الله تعالى. ويمشي لسر خود الروا ولا يسعى بفلا ناروا لقوله صلى الله عليه وسلم ويمشي ولا يسعى لقوله صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة. ومنصوب وبرز عن السكينة وعليكم السكينة لبر أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم عليكم ليرة أما على حرف جر كافك نية أو اسم فعل أمر يعني أقاتا لي مراعاتي بكن عليكم أنفسكم وهذا أمر عام لكل آت إلى كل صلاة ولو كان الإمام في الصلاة. وقد أنكر النبي صلى الله عليه وسلم على من استعجل إلى الصلاة حينما كان الرسول يصلي بالناس فسمعهم من ورائه. ففي البخاري عن أبي قتادة قال: بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ سمع جلبة رجال. جلبة أي صوت حركتهم، سمع جلبة رجال أي صوت حركتهم. فلما صلى بفلهاتون بنش فلما صلى قال: ما شأنكم؟ قالوا: استعجلنا إلى الصلاة. قال: فلا تفعلوا. إذا أتيتم الصلاة فامشوا عليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. وذهب بعض العلماء إلى أنه لا حرج أن يسعى يسيرا إن خشي فوات ركعة أو تسليم الإمام، لثبوت هذا عن بعض الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كعبد الله بن عمر رضي الله عنهما، كما رواه مالك في الموطأ عن نافع عن ابن عمر أنه سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى الصلاة. وروى ابن أبي شيبة في مصنفه عن عمارة عن عمارة بن عمير عن ابن مسعود رضي الله عنه: أحق ما سعينا إليه الصلاة. حج درباري مسعودي بابي عبد الله نازين رضي الله عنه، حج هيك شوا درباري نازاني وان مسلمان نبوه أو يزانين باشا، بس تفاصيل ديك نازين ونالين رضي الله عنهما، إنما رضي الله عنه. أحق ما سعينا إليه الصلاة. قال الإمام أحمد رحمه الله: ولا بأس إذا طمع أن يدرك التكبيرة الأولى أن يسرع شيئا ما لم يكن عجلة تقبح. وروي عن غير واحد من الصحابة كراهة الإسراع حتى لو خشي فوات الركعة. ثبت هذا عن أنس وثابت بن زيد وأبي ذر. روى عبد الرزاق وابن أبي شيبة وابن المنذر عن أبي نضرة عن أبي ذر قال: إذا أقيمت الصلاة فليمشي إليها أحدكم كما كان يمشي قبل ذلك. هيك بلنا كان. وعند ابن أبي شيبة عن ثابت عن أنس قال: خرجت مع زيد بن ثابت إلى المسجد فأسرعت المشي فحبسني. وعند عبد الرزاق وابن المنذر من حديث ثابت قال: أقيمت الصلاة وأنس بن مالك واضع يده علي، يعني النيدي بلبك، فجعلت أهابه أن أرفع يده عني، وجعل يقارب بين الخطى. يعني هنقاوي قورينا دنا يقارب بين الخطى، هنقاوي إلكترون نزيقون. فانتهينا إلى المسجد وقد سبقنا بركعة وقد صلينا مع الإمام وقضينا ما كان فاتنا. فقال لي أنس بن مالك: يا ثابت، اعمل بالذي صنعت بك. قلت: نعم. قال: صنعه بي أخي زيد بن ثابت، وهي صحيحة كالشمس عنهم. يعني وهذه الأخبار صحيحة كالشمس عنهم. وروي خبر زيد في مقاربة الخطى مرفوعا ولا يصح، رجح وقفه أبو حاتم وغيره.
وقد روى الأثرم عن يعني أمانة عبد الله- لأصحابي بيغمبرون صلى الله عليه وسلم نجيك لو خبرانا لقل صحابيك بيغمبر بوبيا صلى الله عليه وسلم. وقد روى الأثرم عن عبد الله بن رواحة أنه كان يبكر إلى الجمعة ويخلع عليه ويمشي حافيا يختصر في مشيه. الاختصار في المشي هو تقريب الخطى. الاختصار في المشي وما جاء عن زيد أمثل شيء في مقاربة الخطى وأصح. والاحتفاء لا دليل يصح يعني على مشروعيته. ببي خواسي روشتن ببي بتي روشتن والاحتفاء لا دليل يصح على مشروعيته. والانتعال أفضل لعموم الأدلة منها ما جاء في الصحيح: استكثروا من النعال فإن الرجل لا يزال راكبا ما انتعل، وإن مشى حافيا فالأصل الجواز. وقد سئل عن ذلك ابن عباس فقال لا بأس. وكلما بعد الإنسان عن المسجد فهو أعظم أجرا لكثرة خطاه، لحديث أبي موسى قال صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشا فأبعدهم. ولحديث جابر قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم لبني سلمة لما أرادوا أن يقربوا منازلهم من المسجد: يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم. يعني إلزموا دياركم، هل لا يبني النوى ما يهن نزيق مسجود، تكتب آثاركم وأجركم، دياركم تكتب آثاركم. رواهما مسلم. وإن احتسب الإنسان مقاربة الخطى من غير فوات شيء من الصلاة فإنه يؤجر على ذلك بإذن الله، ففضل الله واسع. وثبت في الحديث أن خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة، رواه مسلم. ومن احتسب خطى رجوعه إلى أهله أجر عليها، كما قال رجل من الأنصار: إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله، رواه مسلم أيضا. قال المصنف وفقه الله: الدعاء والذكر عند الخروج للصلاة. ولم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر في خروج الإنسان من منزله إلى المسجد أو غيره بدعاء معين. وما جاء في هذا عند أبي داود وغيره من حديث أم سلمة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: اللهم إني أعوذ بك أن أزل أو أزل، إلى آخر الخبر. ففي إسناده الشعبي عن أم سلمة ولم يسمع منها، فيكون السند منقطعا. دعاء خروج لماله وكلا فيما لا حصن المسلم يشهد أو ثابت كلاوني: اللهم إني أعوذ بك من أن أزل أو أزل، وأن أضل أو أضل، وأن أظلم أو أظلم، وأن أجهل أو يجهل عليه. باشا. وقد نص على الانقطاع علي بن المديني وإن كان قد قال الحاكم في مستدركه عن هذا الخبر: هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. وربما توهم متوهم أن الشعبي لم يسمع من أم سلمة، وليس كذلك، فإنه دخل على عائشة وأم سلمة جميعا ثم أكثر الرواية عنهما جميعا. فإن هذا قد خالفه الحاكم نفسه في كتاب علوم الحديث، وهذا الكتاب ألفه الحاكم في قوته قبل أن يشيخ وتصيبه الغفلة. طبعا مشهورة ككتب كان ديكي حاكم مقدما مثل المستدرك، كتب كان ديكي حاكم مقدما مثل المستدرك. قال الحاكم نفسه الشعبي لم يسمع من عائشة. برحل الحديث صححه النووي وابن القيم والألباني وشعيب الأرنؤوط وحسنه ابن حجر، والله أعلم. وما في كتاب علوم الحديث أدق مما قاله في كتابه المستدرك. وراه ابن عدي عن مجالد عن الشعبي عن الحارث عن علي قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من بيته قال: بسم الله اللهم إني أعوذ بك أن أزل أو أضل أو أظلم. الخبر ولا يصح. وأما ما جاء في حديث أنس بن مالك رضي الله عنه فيما رواه الترمذي والنسائي وغيرهما من حديث حجاج عن ابن جريج عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من بيته قال: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. فيقال له: كيف لك برجل قد كفي وهدي ووقي؟
فإنه حديث غريب تفرد به ابن جريج عن إسحاق عن أنس ولم يسمعه ابن جريج من إسحاق، كما نص على ذلك البخاري، فقد سأله الترمذي كما في العلل فقال حدثوني عن يحيى بن سعيد عن ابن جريج بهذا الحديث، ولا أعرف لابن جريج عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة غير هذا الحديث، ولا أعرف له سماعا منه. وكذلك نص عليه الدارقطني رحمه الله كما في كتابه العلل، قال الصحيح أن ابن جريج لم يسمعه من إسحاق. وأما قول الترمذي في سننه هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه، فقد يقال إنه اغتفر الانقطاع لكون الحديث في الفضائل. دبي بقولت لي دشيء بقولت لي لبر أو ترمذي ضل حسن صحيح من انقطاع في الجو خراوة لبر إلا فضائل أعماله جو خراوة كاري في ذكره والله أعلم. باشا شيخ لك وتعيك تبى كشدات يعني أو تنبيه هذا أقات عن النووي أو كاتيك ضلين أو حديثة ضعيفة لفضائل أعمال ما نيوانيا نايخين إنه إنكارش دكين لسلوي كديخين لا وإنما بزانك لجهة صناعة حديثي ضعيف. وروى الحديث الحاكم عن عطاء بن يسار عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا خرج من بيته بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله التكلان على الله. والصحيح أن الحديث من قول كعب الأحبار كما رواه ابن أبي شيبة في مصنفه بسند صحيح عنه، ولو عمل أحد بهذه الأحاديث وغيرها لما تضمنته من معان حسنة فلا حرج عليه من غير أن يلتزم نصا متعبدا بحروفه. طبعا نزانا لا يعني لا لو قيداني كعلماء دا يدرين بو عمل بحديث ضعيف وان بيوانا ببدياري كراوي أما خوي كلامي في أمريكا صلى الله عليه وسلم وتعبده خدي نانا الله منبريو معنا جوانا نيتدا يشي بالله إشكالي تداني الله أعلم. قال المصنف وفقه الله النية في الصلاة، وينبغي أن يستحضر المسلم النية في كل حين وفي كل عمل حتى مما هو من العادات حتى يعظم له الأجر. ولهذا يقول غير واحد من العلماء النية تجارة العلماء، أي يكسبون بعمل قليل أجورا كثيرة لعلمهم بعظم النية، فكانت النية عندهم مكاسب، فربما كان العالم في عمل من الأعمال فيستحضر عددا من النيات فيكتب الله له أجورا عدة مع أن عمله واحد. فإذا استحضر الإنسان مقاربة الخطى واستحضر المرابطة في المسجد واستحضر التبكير إلى الصلاة يعني زوجون بمزجوت واستحضر مشروعية السكينة والوقار وغير ذلك فإنه يؤجر على ذلك كله أعظم من غيره ممن جاء بنية واحدة، فهما في العمل الظاهر سواء وبالنيات يتفاضلون. قال المصنف وفقه الله كان بله تيجي شو حاجة غير هذين بس والله شيخ تماشاك جاري ولن لبس بيخش من قرقري زهره لو قضيت ممكن يعني أو برامبر يكتبونه يعني شيء باجو رحمة الله وتفصيل جواني ذاتي دعاء يعني إن شاء الله تعالى نية لبروي عمل يضل فيش تكبير إحرام شوي إن شاء الله تعالى إن شاء الله إشكالي تدانية إن شاء الله تعالى. الوقت الذي يجب فيه الحضور للصلاة، ويجب على الإنسان الحضور إلى الصلاة عند سماع الإقامة، وأما قبل ذلك فيستحب له ولا يجب عليه، وإن بكر فهو الأفضل بالاتفاق، وإن تكاسل بعد الإقامة يأثم بقدر تأخره. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة. وأما إذا كان الإنسان بعيدا وإذا سمع الإقامة لا يتمكن من أداء الصلاة فهذا يجب عليه التبكير بما يدرك به الجماعة. أجر دور بيبزانه أجر كي قامت لأنجاب شو مزجوت بيرانا قاود بيزوتر بالروح. تفاضل المساجد وفضل المسجد القديم. ولا فرق في المساجد بعضها عن بعض إلا المساجد الثلاثة لثبوت النص، والأولى للإنسان أن يصلي فيما هو قريب منه
لتحقق المصلحة من معرفة من له حق عليه من جار وقريب، وهذا الذي عليه السلف، كما عند ابن أبي شيبة عن منصور عن الحسن أنه سئل عن الرجل يدع مسجد قومه ويأتي غيره فقال الحسن: كانوا يحبون أن يكثر الرجل قومه بنفسه. وقد جاء عن بعض السلف استحباب الصلاة في المسجد القديم على المسجد الحديث، وهذا ثابت عن أنس بن مالك كما رواه أبو نعيم الفضل بن دكين في كتابه الصلاة من حديث ابن سيرين قال: كنت أقبل مع أنس بن مالك من الزاوية فإذا مر بمسجد قال: أمحدث هذا؟ فإن قلت نعم مضى، وإن قلت عتيق صلى. أقولت ما كون أو مزقوته نجي كذا ذكرت وروى ابن أبي شيبة عن معمر عن خطأ لمطبوع مصنف ابن أبي شيبة عن معمر. لا، ابن أبي شيبة شيخي ني بناوي معمر، الصواب معتمر، وهو معتمر بن سليمان رحمه الله. شيخي ما شاء الله يعني حافظي ناسخ هذا الشيء تركيز شيء سلوى نبي أنتم كضل نيام لو ورد ببيتوا تزعني والله أخوي إنسان مكلفني لدي السنة دي هرشي حديثة هرداني شنوني شاهد زاني معمر لشوي وابن أبي شيبة لشوي أنا هو إنما معتمر كوري سليمان. لا طبعا إنه كان متابع طبعا الشيخ محمد عوامة راس كراوته وروى ابن أبي شيبة عن معتمر عن عوف قال: أخبرني رجل من أهل البادية قال: قدم علينا مصدق من المدينة ليالي معاوية، فبينما هو على ماء لنا ذات يوم قال: وحضرت الصلاة على الماء مسجدان من مساجد أهل البادية، قال: أيهما بني أولا؟ فقيل هذا، فقصد نحوه. وعضده بعضهم بقوله تعالى: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. قالوا: فيه مشروعية الصلاة في المسجد القديم. تبقى من أول يوم ونيا أما جيك أبو أوي تا كونتر دروس كرابيه تا يومي دروس كنا هي كونتر بيه أو لا ترى أحق أن تقوم فيه. ولعل مراد أنس بن مالك أو يعني لما سقوته كونه كأنه يجي ذكر ما بس أنس لو راح رضي الله عنه هو دفع الإكثار من بناء المساجد من غير حاجة. هو كان مسقو الدروز نكر يا أبو ركاب مسقو الدروز نكر يا بيستي سردام طول دركوا راسي استأمن مبالغة دكين لدروس كني مسقو قينا أنا والله ما مسقو لما لو زور دور بيه هوش قرص كنيش لسر خلق بلان براسي زور مبالغة دكري لدروس كني مسقو مما أوا أمزور مسقوتي ببيع حاجة مما يفرق المسلمين ويحث على القطيعة، ويكون بابا لمن أراد التشويش على أهل الحي والتفريق بينهم، فمن لا يحب فلانا ويبغضه فيصلي في غير مسجده الذي يصلي فيه. جاو سويلي هاتو أصلا بو جمعش. ومعلوم أن في اجتماع الناس في موضع واحد من التعارف والتآلف ودفع البغضاء والمعرفة بحال بعض عند نزول الحاجة أو المرض أو المصيبة أو الصائل وغيره. الصائل يعني دزدرجي كر ما هو من أعظم المقاصد الشرعية والسنن الفطرية. وبعض العلماء لم يفرق، فقد قال الآمدي: لا فرق بين المسجد القديم والحديث. برخص من يا ربي الشيخ سلام عليكم فزن يا ربي أبدأ بعد زي أخوة يا الله. الدعاء لدخول المسجد والسنة للإنسان ملامسة مظبوط تأكيد كعشر بيت زنابت جاء من قصبكم تخوى كعشر ترسلوا. والسنة للإنسان إذا أتى المسجد أن يقول الدعاء المشروع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عند دخول المسجد، كما رواه مسلم من حديث سليمان بن بلال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن عبد الملك بن سعيد عن أبي أسيد أو أبي حميد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أحدكم المسجد فليقل اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقل اللهم إني أسألك من فضلك.
وأما الصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام عند دخول المسجد قبل هذا الدعاء فقد جاءت عند أبي داود من أوجه معلولة من حديث الدراوردي عن ربيعة، وقد تفرد به عنده الدراوردي وقد تفرد به عند الدراوردي وليس بمحفوظ. وروى أحمد والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن الحسن عن أمه فاطمة بنت الحسين الصغرى. أما بيضا فاطمي الصغرى رضي الله عنها. أما فاطمي كشي حسيني كري علي كري بطالبة. فاطمي الكبرى وكشي بيامري خوايا صلى الله عليه وسلم. عن فاطمة الكبرى كدابري لك قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد صلى على محمد وسلم وقال رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. وفيه انقطاع. قال الترمذي حديث فاطمة حديث حسن وليس إسناده بمتصل، وفاطمة بنت الحسين لم تدرك فاطمة الكبرى، إنما عاشت فاطمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم أشهرا. طبعا كذا حديث حسن عامي شراحي ترمذي دفنون بس حسن اصطلاحية يعني ما ناكي جوانا لا يعني هر حسنة طبعا حسنه بشواهده والله أعلم. أو هيج جماني تيداني وهي فاطمة صغرى بننجي بدابري فاطمة كبرى رضي الله عنهما را نقيوة. إذن فلا يثبت السلام والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عند دخول المسجد، وإن عمل به من غير ملازمة فهو ذكر ودعاء حسن. شيخ لو عبارتي فهو ذكر ودعاء حسن وات المحددا كالترمذي ما بس كلا حديث حسن يعني معناك يعني حسني لغوي والله ممكن قلت عامي شراحي ترمذي اصلا لم بينيوم يشي لشراحي ترمذي والله امام بستيان ما بستي ترمذي حسني لغوي يعني معناك جوانا، وإنما هم دفنون ما بستي بي حسني اصطلاحية والله أعلم. قال المصنف وفقه الله تقديم الرجل اليمنى للدخول واليسرى للخروج، والأولى له أن يقدم رجله اليمنى وأمثل شيء جاء في هذا الباب بل هو الوحيد في بابه فيما أعلم صريحا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رواه الحاكم في مستدركه وعنه البيهقي في السنن من حديث أبي الوليد الطيالسي عن شداد بن سعيد عن معاوية بن قرة عن أنس بن مالك قال من السنة إذا دخلت المسجد أن تبدأ برجلك اليمنى، وإذا خرجت أن تبدأ برجلك اليسرى. وهذا الحديث قد تفرد به شداد بن سعيد، ومع أنه ثقة فلا يظهر أن تفرده يحتمل. برزان تفرد قرصة تفرد بتنيا جرانو فرموديه كسيدي كي لقل نبي لا مو كسور ناجري جاري وهي فلان في حفظه شيء لقل عامة لقل جماعة لقل دوسيشي وكخوي يقبل، والله تفرده لا يقبل. ولهذا قال البيهقي بعد إخراجه لحديث تفرد به شد عليه عملي أئمة سريد كاين بيكدو. قال البخاري في صحيحه باب التيمم في دخول المسجد وغيره، وكان ابن عمر يبدأ برجله اليمنى فإذا خرج بدأ برجله اليسرى. ولم أقف على إسناد ما جاء عن عبد الله بن عمر، وقد جزم البخاري به مشيرا إلى صحته. ويشك فيما أعلم يشك لو معلقاتاني صحيح البخاري لا نعلم إسناده نازاني البخاري الله جزم كان ابن عمر يبدأ برجله اليمنى ونازين ولا شيء بمتصل رواياتي كذو. طبعا بيجومان بخاري هن السندي هيك نجيشتوتين بيجومان لا إمي أوائلهم أو لا ينبون نجيشتوتين أو هيج جماني تداني. وهذه الترجمة أمثل بابتا من البخاري تدل على أنه يميل إلى الاستحباب. وأورد حديث عائشة رضي الله عنها كان يعجبه التيمم. وثمة قاعدة وهي أن ما اشتركت فيه اليدان أو الرجلان وكان من باب الكرامة قدمت فيه اليمنى، وإن كان خلاف ذلك قدمت فيه اليسرى. وقد يقال إن هذا في شأن الإنسان وعادته لا في العبادات، أما العبادات فلا بد فيها من دليل. لكن لما ثبت عن عبد الله بن عمر تخصيص ذلك بالعمل فقد دل على أن له أصلا،
أما الاستدلال بحديث عائشة وحده فالذي يظهر لي والله يعني أعلم كان يعجبه التيمم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعجبه التيمم حزي لا راستي بيشق فإنه أن فيه نظرا، فإنه يلزم من هذا أن نقول بمشروعية التيامن في كثير من الأعمال في العبادات التي لم يرد فيها دليل، لكن قد يستأنس به مع الاعتضاد بأثر ابن عمر، وهذا ما صنعه البخاري لدقة فقهه. أما في العادات كالأخذ والعطاء والدخول للدور للدور جمع دار يعني تو نورمال، والدخول للدور وغير ذلك مما هو من عادات الناس، فلا حرج على الإنسان أن يتيامن في ذلك، بل هو السنة وإن لم يرد فيه دليل. ولذلك قالت عائشة رضي الله عنها وفي شأنه كله: وعند الدخول يحتاج الداخل لخلع الحذاء فيقدم في الخلع اليسرى، وإن كان هي كم جار شكو بيامر صلى الله عليه وسلم قاتش تشبي كم جار الله كذا ذكر قاتش تشبي السرت هذا دني وبقاتش راسك شتم نشوف واضحة من أحمد كيفيتك إيه. وإن كان الداخل أراد خلع نعله على باب المسجد وألا يخطو بعدها إلا في المسجد بحيث يخلع النعل ويدخل قدمه فيه، فالأولى أن يخلع اليسرى ويضعها على النعل أو بجوارها، ثم يخلع اليمنى ويضعها مثلها، ثم يدخل المسجد باليمنى ثم اليسرى ليكون مؤخرا لليمنى في الخلع مقدما لها في الدخول. تحية المسجد وأحكامها. وإن كان وجد المؤذن قد أقام للصلاة فيدخل معهم، وإلا فيصلي تحية المسجد، وهي سنة حكي الإجماع عليها. يعني حكي الإجماع على سنيته، وحكى القاضي عياض عن داود وأصحابه ظاهرية كان وجوبها. والأئمة الأربعة ذهبوا إلى السنية وهو الصحيح. وإذا دخل الإنسان في المسجد أكثر من مرة في وقت متقارب فإنه يكفي أن يؤديها مرة واحدة. يقدر تحية المسجد دك. وذهب بعض الفقهاء من الحنفية إلى أنها تؤدى في اليوم مرة، ويكفيه أن يقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر، وهذا يفتقر إلى دليل. يعني أقل كان جار هذا مزقود للروج دا يقدر تحية المسجد سنته. بعض الفقهاء طبعا هو أحناف ونافر لغير أو كهذا مزقود الله سبحان الله والحمد لله والله أكبر، وهذا يفتقر إلى دليل ولا يقطع مشروعية أداء هذه الصلاة الجلوس. طبعا لمفردات مذهب شافعي، مفردات مذهب كظل مفردات مذهب يعني بس شافعي كانوا ينفرموا سيكيد بخلافي أو ينفرموا لمفردات مذهبي إما أوية أن تحية المسجد تفوت بالجلوس كدانيشت تحت المسجد فوتي ناكري والله هرسي إمامك يديك رحمة إخواني بالفرون نخر بدانيشتن نافوتي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر سليكا الغطفاني أن يركع ركعتين بعد جلوسه، وقد ترجم عليه ابن حبان في صحيحه أن تحية المسجد لا تفوت بالجلوس. وقول بعض العلماء كالمحب الطبري، طبعا ما الطبري ابن جرير يا صاحبي تفسيره، إنما هو من علماء الشافعية رحمه الله. إن وقتهما قبل الجلوس وقت فضيلة وبعده وقت جواز. وقت فضيلة وقت باشك ودانا النيشة داش نيجي يعني جائزتي لا بكري، أو إن وقتهما قبله أداء فيش دانشتن أداء وبعده قضاء، أو إن مشروعيتهما يعني أو دور ركعته بعد الجلوس إذا لم يطل الفصل بمرز زور دانا النيشة. فهذا قول فيه نظر، شو أم قيدانا بديار كاوي دليل خيان نازانين. ولا حرج على الإنسان أن يجلس لحاجة كأن يتناول شيئا أو يشرب ماء أو يتحدث يسيرا أو يستريح من تعب ونحو ذلك ثم يصلي، وإن لم يكن مضطرا، لأن المقصود من قوله فلا يجلس حتى يصلي ركعتين الحرص على عمارة المساجد بالصلاة لكي لا يرتادها الناس لغير صلاة. كابو أوزانا برزان السيري حكمتي تحت المسجد ينقبل فرمويا نبو وين مزقوتي جنبي تدي وخانشي آساي هرشي هاد مجلسي ليه بستي ونذكري خواهي تهبك وننويش دابك بويا شارع شرط بشرط يقرتوك هاتي مزقود دورك عنش وتحية المسجد دكي
باشا أو غرض مەبەستەی شارع دێتە جێبەوەی ئەمن مادووم تۆزە دادنیشم ئەو هەڵدەستم تحت المەسجدەکەش دەکەم یان نا دێتە جێکەوە بجائزە ئەما ئەوەی فلا يجلس پێغەمبەری خوا صلی الله علیه وسلم زۆر جان هانمان دەدا شتێکمان پێ دەڵێن نەک غەیری ئەوە جائز نییە بەڵکو ئەکملمان پێ دەڵێ باشترینمان پێ دەڵێ لەبەرەوە هی تەماشاکە عولەمای محققین دەفەرمون جا ئەوە با زۆر نەچێتە دەرێ عولەمای محققین دەفەرمون شەشەڵان شەش ڕۆژی دوای ڕەمەزان مقەیەد نییە بە شەوال ئینسان شەرت نییە و شەش ڕۆژە هەر لە شەوالدا بگرێ ئەمە لە مەذهبی ئێمە تایبەتە بە شەوال لە مەذهبی ئیمامی مالیکی حکمی شەشەڵان چییە؟ بدعەیە تایبەتکردنی خصوصاً بە شەوال خصوصاً تایبەتکردنی بە شەوال وإنما دەفەرمون پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم غەرەزەکەی ڕوون کردووەتەوە 30 ڕۆژ ئێمە مانجە لە ڕەمەزان بە ڕۆژوو دەبین ئەوە لە زیاتی 300 ڕۆژ 6 ڕۆژیش لە خارجی ساڵەکە بە ڕۆژی دەبین هەتا وەکو ڕۆژووی ساڵەکەمان بۆ تەواو بکە ئەو غەرەزە لە شەوال و لە غەیری شەوالی جێتە دیسوکە والحسنة بعشر أمثالها وەنیە بەڵام پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم شەوال وا بۆیە وا دەفەرمووی یعنی پەلەی تێدا بکەن زوو بیکەن دلیلمان چێ لەسەر ئەو تەویلە مالک ڕەحمەتی خوا لێ فەرمووی عەمەلی ئەهلی مەدینە لەسەر نییە ئەهلی مەدینە نابینم کە منداڵی ئەصحابی پێغەمبەرن صلی الله عليه وسلم نابینم هەموویان لە شەوال بیگرن دیارە وا حاڵی بوون پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم کە شەوالی داناوە ئەجرەکە تەخصیص نەکراوە بە شەوال وإنما پەلەی تێدا بکەن هەر لە شەوال بیگرن وكذلك فلا يجلس حتى يركع ركعتين أو يصلي ركعتين دانا نشبه يعني أولويته أفضليته أما أقر دانيش دوائي نوجه كل ما دام غرض المقصود الشرع ديته دي فيكفي واضح حاجي تلشات مظبوط آخر أبو رمضان دوائي في أمر صلى الله عليه وسلم ثم أتبعه ونيا أجر شش بقري أو بوبيشي أما دوازة بقري وشش بو شش بو فيخالفه قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أتبعه يعني كسبير يستقبل من قصيد قبل ششلان تابد بشوال لنا علماء لنا علماء طريقي شر خوي أول ترجح له ده ابن تيمية يميل إلى هذا وابن القيم لا ابن القيم من نسى والله طلنياني ومالك كذلك شونغا يعني المالكية بالنسبة المالكية هناك مالك شونغا مالك قصيد تنتر رحمة إخوائي ولا أعرف غيرهم يا سلام فإنما بنيت للعبادة وما عدا العبادة مما هو من عادة الناس تبع لها كالجلوس والحديث والأكل والنوم فلا بأس به عند الحاجة والأصل فيها التعبد مما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلاة واعتكاف وذكر وقراءة قرآن وانتظار الصلاة وغير ذلك مما دل عليه الدليل وتسمية هاتين الركعتين بتحية المسجد لم يأتي من وجه يثبت في السنة وهو اصطلاح متأخر ولعله أخذ من قوله تحية البيت الطواف يعني فتحية غيره الصلاة وهو خبر يرفعه بعض الناس للنبي صلى الله عليه وسلم ولا أصل له وهي ليست صلاة مستقلة بأحكامها كالوتر وركعتي الفجر وصلاة الضحى بل هي من جملة النوافل المطلقة ويجزئ عنها صلاة فريضة أو صلاة الضحى كاوي تشبوت تشتنقاو بتشتن مزقود نيجي تشتنقاو كي ببرتحت المسجد يشتكي سواء لم ينوي وإلا غرضك ديت دي غرض بلان قصدك أجر بهذا اشتكي أو سنة راتبة باتفاق السلف لمن دخل المسجد ضحى أو سنة يعني صلاة يجزئ عنها عن تحية المسجد سنة راتبة باتفاق السلف وفي هذا خلاف عند الفقهاء المتأخرين وسبب الإشكال عندهم وغلبة هذا الاسم تحية المسجد يعني كأنما نايب ودان راوة أو نيجي السلف خو مستقلة ناكري لك الراتبة تيك القرية واضح إشكالك اليوم دروس بوه موافقي حاج زكريا مخالف شوي طبيعي يعني حتى ظن بعضهم أنها شريعة مستقلة لها أحكامها وحتى قال بعض الفقهاء بعدم مشروعية إدخال نيتها مع نية غيرها في عمل واحد والصح أنها ليست مقصودة لذاتها كالسنن الراتب والوتر بل المقصود منها عمارة المسجد بصلاة ولما غاب هذا عن كثير من الفقهاء جعلوا لها أحكاما خاصة وفصولا وأبوابا في أحكامها
وهي لمن تأمل كالصلاة التي يشرع للقادم من السفر أن يبتدئ بها في المسجد. صلوا ايش هالواي يعني اقل نجي فرض ذكر طاو ديت دي قال بس مثلا إقامة فريضة كلابة النية تحية لبيني وخير في الأول ان شاء الله تحية تعالى. جمع مثل لقى فريضة ان شاء الله تعالى. شو القاعده كويه فرض سنه لقل كو ذكريته هون يا فرض سنه لقل كو ذكريته هون يعني مثلا كابرا غسل جنابتي لسلو نيتي غسل جمعه شتيني لا يمنع وايا اما فرض لقل فرض كو بكريته محل اشكاله كوي كابرا بەڵام یەکشت هەیە لە بیرمان نەچێ ئەم قەزەی کۆکردنەوەیە یوفەصەل فیه ئەو کاتەی شەرع شتێکی لە خودی خۆی دامەبەستە فەرز و سونەتی تێدا کۆ ناکرێتەوە وەکو چی وەکو قەزای ڕۆژووی ڕەمەزان لەگەڵ سونەتی شەوال شەشەڵان باوە بڵێ چونکە ئەو واجبەی ڕەمەزان لەبەر خودی خۆی مەقسوودە. والله مثلا كابرا كطلع خوش جدا بو جمعة فرضة مثلا سلم الذبيو ليه بس بو حكمتيه طول بروي كابرا كتشو بو مزقود بباكو خاني بتي او قطعا ضل خوشورني ديكي سنة لقل او كوب كريتو اشكالي تدانية ولو قضي تفصيلة زور جرينجا اشكال طبعا قاعدي جرينجا مضطرين يبيرهم يكوب كاتو والله جرينجا تماشى بكي بزاني اوا شرع لبر خودی خۆی دەیەوێ یان غەرەز و مەبەستی شتێکەی هەیە لە پشتی ئەوە والله أعلم. ئێستا عیمارەتی مەسجید بە ذیکر بە نوێژە فەرزەکە دێتە دی یان نایەتە دی تەواو تەحیەت المەسجید لەگەڵی دەرچوو خلاص مەبەستەکەی هێنایەتی. كان الفقيه وكان الفقيه محمد شمس الدين الحموي الشافعي ينكر أن يقال تحية المسجد ويقول قولوا تحية رب المسجد، وهذا ليس بشيء، فما زال هذا هو المنقول الجاري على ألسنة هو المنقول الجاري فما زال هذا هو المنقول الجاري على ألسنة العلماء قديما وحديثا، لكن لا ينبغي أن يفرع بسبب التسمية أحكام لم ترد فيه النص بس دبرين ناو اللي ناو حكمي جوازي بدينا بخودي ناو نانا كاسية تحية المسجد طوعوا آواهاته وامرو النهاوي هي حكمي سرب خوشي هبي ناو في بزناك. وعلى هذا فمن دخل المسجد ليصلي الوتر ركعة أجزأه عن تحية المسجد، كما أن من صلى 4 كفريضة الظهر والعصر تجزئ عنه، فكذلك الواحدة فالزيادة والنقصان في العبادة سواء في عدم موافقة الدليل، ولكنه لما كانت تحية المسجد ليست مقصودة لذاتها دخلت في غيرها كالطواف، فتحية البيت تدخل في طواف العمرة بالاتفاق. وأما مشروعيتها ركعتين فهو حمل على الأغلب، ولا يعني أنها لا تدخل فيما هو أكثر أو أقل، لحديث ابن عمر رضي الله عنهما مرفوعا صلاة الليل مثنى مثنى، وفي رواية غير محفوظة الليل والنهار. يعني صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. يعني كبي أمر صلى الله عليه وسلم في الركعتين لبري أغلب لأنه يش ركعتين ونيا أجنا بيج ركعة جديدة دي بس شو ركعتين روش جديدة دي تحية المسجد. وتكره تحية المسجد في حالين، أحدهما إذا دخل والإمام في المكتوبة، وحكى ابن رجب الاتفاق على التحريم إلا في الفجر، والثاني إذا دخل المسجد الحرام فلا يشتغل بها عن الطواف، فتحية البيت الطواف خاصة للآفاقيين، يعني أنا لدروي مكاتون بو حج يا بو عمرة تحيتي أوانشية أواني كم زرستكن طواف ونيا طواف انجادة لبشت مقامه ودورك عنه يشتكن أو بتحية المسجد سبناك أو اللي الطواف جناني الطواف الصلاة بلام يعني همان حكمينية، يعني مثلا الأحكام ببيد أزنوج ناكري ببيد بوشيني عورد ناكري أو لو الرو، أما دعائي خود دزانن دورك على سنة طواف شو اللي بيعمره صلى الله عليه وسلم ونيا بالنسبة لصلاة الفجر على مثلا يعني إقامة كلابه وظني غالبا أو كإمام يطول الصلاة أسايك خوي هل من شيء أويه كابن رجب رحمة الله عليه بعض العلماء فرموا أنا أجر نيجي ذكرى أساي إنسان غير فريضة بك لبياني لبروي عادة نيجي بعيد دريش ذكريته
في أمر خاص صلى الله عليه وسلم زوري لا دخل ودور ركعات سنتي بيش بياني فصد مكانة اجتايبته حتى أقول فوتيته ضل نياشي ركعتي كم يشيل النجم بينا فوتي هذا العلماء فرمي أنا عساية نرجعك بكريه تالك سنتي. فالطواف لهم أفضل. وأما من اعتيد دخول البيت منه يعني وين لو ناوي بوخ عندن لوي شي زوزودي بتاع بيت جيراني أو ناوي نرجعني بردام لوي ذكا وتقارب يعني تقارب دخوله البيت زوزودي فله صلاة التحية خاصة لأهل مكة. وفي أوقات النهي خلاف عريض. كاتي نهي مثلا دوين يجي عصر تشوف مزقوة تحية المسجد كم يعني فيه خلاف عريض عن فور. والقول بمشروعيتها فيه أي في وقت النهي مذهب الشافعية واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. وإذا أقيمت الصلاة وهو قائم لم يصلي ركعتين. جاي عندي مثلا هل لو قرأ حساسيتي باختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية باب أبوه أتوي اختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية بالله اختياري من بنوسه كاج موسى تمام شيء يعني قصيب وجه شيخ الإسلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وقتون الله شيخ الإسلام زكريا الأنصاري بخاي برزان لو بروا لجماعتي أو بر ابن تيمية رحمة خوالي أو ناود الله يبري ودوراه لو برشوا جماعتي أو بر زكريا الأنصاري رحمة خوالي أو ناود الله يبري ودوراه أو ندد خوش ليتفسر الله قال شيخ الإسلام زكريا الأنصاري رحمهم الله تعالى أجمعين. تورا برقوا حقده وبنامر أو ذاته باك أنا بسيود الجاي خواجه جلاله. وإذا أقيمت الصلاة وهو قائم لم يصلي ركعتين فذهب أحمد إلى استحباب الجلوس ثم القيام وإن لم يكن صلى تحية المسجد. قال ابن منصور: رأيت أبا عبد الله أحمد يخرج عند المغرب فحين انتهى إلى موضع الصف أخذ المؤذن في الإقامة فجلس. جلوسك هتاوكو بما تحيتي مسجدك دانشت تاوكو وكو تحية المسجدك فواتك كبأنقص دانشت باشا في مواه الغرض وما بس لو أو بينن بيمشي بالنص والله انجاهل دستي هكذا أفهم والله أعلم. أنا قلنات هنا جنبوك أحمد رحمة خوالي بهاتوتا مزجود أو قامت كرا وبيرا نجي وتحت مجيبك دهدنيش انجاهل دستايو نازن ولا يثبت فيه شيء مرفوع بويداني شيء انجا. قد روى الخلال وقد روى الخلال عن عبد الرحمن بن أبي ليلى أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء وبلال في الإقامة فقعد. وهو مرسل عبد الرحمن بن أبي ليلى تابعي صحابي. رواه أبو حفص العكبري بلفظ: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلال يؤذن فجلس. وعلل ابن تيمية ذلك كما في شرح العمدة بأن القيام قبل الشروع في الإقامة غير مشروع. الجد ابن تيمية الجد نانا شرح عمدة ابن تيمية حفيدة قطعية هي لشرح عمدة لتشوار برقيا بينزورك طبعك لا يمكن ما شيء طبعا شرحي هموين يشرحي هندي شتي غالب نيوي أكتبه فوتاو تقريبا نيوي أكتبه فوتاو نانا شرحي عمدة. علل ابن تيمية ذلك كما في شرح العمدة بأن القيام قبل الشروع في الإقامة غير مشروع وتحية المسجد قد سقطت بالإقامة فإنه إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا التي أقيمت والقيام عند سماع الإقامة يظهر فيه الامتثال. وقد كان بلال يقيم على سطح المسجد وذهابه السربان ونيا قول السربان قامت يقطعوا خلق بين وتسا كبرنا أبو وذهابه ومجيئه يأخذ وقتا فيحتاج القائم أحيانا إلى الجلوس. أما جوانه أمتع ليان مقبول تره يعني رحمتي خوالا أحمد وغيري أو بويا دانشتون أو يك رواية ذكري كاتي خوي مقيم لسربان إقامة يكردوه يوم تعصب تحت المسجد هالراناقة ديتا وخواري وجاري وكابرة بتمنى طاقتي نيوتوانا إني دانشتوه خو تحت المسجد وكواجبون واجبني وستاش بيراناقة كم مقيمات وتخواري وإمام شو تصفوا أو يشهل صوته أو لا ترى والله أعلم. كورينا خزور ما عندنا بون تكراري لك يعني هركز بيوسي بو بشيء إسراحتك بخواته واشتيشي بخواته زور طبيعية زور طبيعية. قال المصنف وفقه الله: وقت القيام عند سماع الإقامة. بانك ساعة شند دا حالي موسى
دوازدە دقة ماشي هذه دوازدە چارەک مزگەوت دوورە نزیکە لێمان جا بس تبو بس رو قبلة يا غير قبلة لا بشتغل أي مزقوتك ديكا دوم خذ كبرى إيه ولا إيه أي أوي ديكا أي باشا استع حل شيء زي الشيخ إيه بو من باسكا زاربة وقت القيام عند سماع الإقامة لا اللي بشتغل بيد بعض مسائل لا نزيكا طبعا لا تشيني إن شاء الله أو تلفون ما وصل لازينك والله الناس تمزقوتك وقال مزقوتك ما وصل لازينك قبل اشتغال غير اتجاهي قلة طبعا ما وصل لازيني بيخوجني وبيخوش حالني ولا فكري شدي إن شاء الله وردو ده قصنا قال لهيبا بس هم زاروا أو ما وصل لازينك يوني وشغالين جمعتان دوباره ذا كده وانيا وانا والله دوباريناك إنه هرب أبقى والله ما وصل لازيني من دستي جنابة المازق هم صلاة نائمة خطفتان ناكري كارسات غيرانا ما باشا بأخذنا يا بابا أنا مزوتي قوم أنا مزوتي خذ وقت القيام عند سماع كاشريف يجلس كاشريف تلوش لموضع خملة وقت القيام عند سماع الإقامة ويشرع له القيام للصلاة إذا قام المؤذن بوقت يكفي لتسوية الصفوف وإدراك التكبيرة ولا يوجد حد معين ورد بنص صريح يجب فيه القيام عند سماع لفظ معين من الإقامة كواب النص صريح مانية بلا لو كاتلكاتي أو لفظ إقامة هلص لقد قام الصلاة هلص وقد قال مالك رحمه الله في الموطأ لم أسمع في قيام الناس حين تقام الصلاة بحد محدود إلا أني أرى ذلك على طاقة الناس فإن منهم الثقيل والخفيف هالكسو طاقة وتوانا يا أخوي يقول قول درنجي هل سيقينا هاشا خاء وخليسكو طبعا دبل قال الله أكبر هل سيتاو قال لا إله إلا الله يكوتا يخوي الركخاء وقد اختلف العلماء في الوقت الذي يقوم فيه المصلي للصلاة عند أي لفظ من الإقامة على عدة أقوال ذهب الشافعي وداود داود الظاهري مؤسس مذهب الظاهري وذهب إلى هذا ابن المسيب لا يصح وذهب إلى هذا ابن المسيب وسالم مولى عبد الله بن عمر وابن شهاب الزهري وعراك بن مالك وأبو قلابة وعمر بن عبد العزيز ما يا والله إلى أنه عند أول الإقامة عند قول الله أكبر. أما شافعي رحمة الله بك لقل أول إقامة بنازانم چونك معتمد مذهب الشافعية أن الإمام والمأموم لا يقومان للصلاة إلا بعد فراغ المؤذن من الإقامة كقامت تواب إنجا إمام ومأموم الله الصلاة أما معتمد شافعي كان أجل نص شافعي لو بابته بيبو أجل لنيو شو المخالفة يعني كردوها الدواء سادة وساكا نازانا والله الشيخ رحمة الله لبي بيني زور لقى المطولات خوشة وضبط شي بوان زور باشا جاري واي يشغل لأصحابي مطولات ينقلوا عن الشافعي مرزنية صحيح به وش قول شافعي مثلا قال شافعي بونمنا أو بزان كمعتبر شافعي كان إستأوي دفرمون لا كقامت هوبو إنجا هلدستي وحكاه ابن شهاب الزهري عمن سبقه قال إن الناس كانوا ساعة يقول المؤذن الله أكبر يقومون إلى الصلاة رواه عبد الرزاق ورواه سعيد وابن عبد البر عن كلثوم بن زياد المحاربي طبعا كلثوم نايجنا يا بياوا كلثوم ناي بياوا أم كلثوم ناي عشان بضميشة كلثوم جاء كلثوم يعني فيل كلثوم العربي يعني فيل ناي بياوا فيل ناي بياوا حاجة مساوية طبعا مارنا حينا يا أفرتا لا عفوا تو مار ذكري قلت يا لا بعربي كان قلت كيف حال ابنك خركت وانا الحمد لله حي يرزق زين دو رزق تدري يعني خايد اخو كيف حال زوجك حية تسعى وتلدغ عن كلثوم بن زياد المحاربي برز عن كلثوم ناوي بياوان عن الزهري عن ابن المسيب قال
إذا قال المؤذن الله أكبر وجب القيام. وروى الأثرم وابن عبد البر عن إسماعيل بن عياش عن عمرو بن مهاجر قال سمعت عمر بن العزيز سمعت عمر بن عبد العزيز يقول إذا سمعت النداء بالإقامة فكن أول من أجاب. قال ورأيت عمر بن عبد العزيز وسالم بن عبد الله وأبا قلابة وعراك بن مالك الغفاري ومحمد بن كعب القرظي والزهري يقومون إلى الصلاة في أول بدء من الإقامة. وذهب الإمام أحمد في قول وهو قول أنس بن مالك والحسن البصري وابن سيرين إلى أنهم يقومون عند قول المؤذن قد قامت الصلاة. رواه عثمان بن أبي شيبة وابن عبد البر عن ابن المبارك عن أبي يعلى قال رأيت أنس بن مالك إذا قيل قد قامت الصلاة قام فوثب. وجاء في المصنف لابن أبي شيبة وكذلك عند ابن عبد البر من حديث هشام عن الحسن وابن سيرين أنهما كانا يكرهان القيام إلا عند قول المؤذن قد قامت الصلاة. وذهب أبو حنيفة يعني خوي وثب يعني بازي على من رداونيا يعني بفعلها الدستا وذهب أبو حنيفة والكوفيون إلى أنه يقوم عند قول المؤذن حي على الصلاة حي على الفلاح وليس في تحديد موضع القيام عند الإقامة شيء مرفوع. وكما قال الإمام مالك إنه لا يعلم حدا محدودا يقام عنده إلا أنه يختلف الناس فمنهم الثقيل ومنهم الخفيف. وعلى هذا يعلق الأمر بثقل الإنسان وعلى هذا يعلق الأمر بثقل الإنسان وبإدراكه التكبيرة. وهذا هو الأولى أن يعلق الأمر به أن يقوم الإنسان بما يستطيع معه تسوية الصف والإتيان بالسنة من سواك ومتابعة للإمام بالتكبير. يقول معناها تعزو تربية باشترونيا والله كتأخير شو إشكالنية. وأما إذا لم يكن الإمام في المسجد إمام هي جاري ماضي لا تنجي مزقوتك يواني إلا درجة بشتوا دي مثلا اشتلوا بابته أجر إمام لمزقوت نبو أو كاتي إقامة كقامة الذكرى. فذهب الجمهور إلى أنهم لا يقومون حتى يروه ولا عبرة بسماع الإقامة. وهو مذهب الجمهور كما قال يعني عدا المالكية مذهب أبي حنيفة والشافعي وأحمد أنهم لا يقومون حتى يروا الإمام. فقد روى الشيخان عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني. ولا يكبر الإمام إلا بعد انتهاء المؤذن من الإقامة عند جماهير العلماء. دبي تحب بأنزه ماشي. وإن كبر الإمام قبل تمام حجي مكاني على الدوام بويتشيك أو خلاف السنة ما يشرع قوله أو كإقامتك بإذن إمام استقامتك أو عتاوكو أجر منع بكري عتاوكو إثاري فتنة نكري آسائية بلام أصل دزانن شيء إقامة دكا أو كه ما نجدا هو أصله إمام يشتكي زندا خوي يشتكي زندا لوين ما آسائي يشتكي إقامة بس أو كسا ببرس إمام قامتك بيكات يا تبي يعني تشكي لبرتشي هم لما تقول تدقى ما عندنا وتدقى تابيو يعني تدقى ما وأنت قامتك يو باشناك ما بشتيو أصلاً إمام دتوانا حساب وقامتك بينك خو واجبني إلا هر قامتك رأي يكسر بدو إذا الراس تقول نيوش بكري شتيواني قامت شو كونيوش واي يعني كابرة الله قامتك صار بوتو يا 5 دقيقة بس دات يا فريو برزان أو بانجدرا بانجي بياني كابرة دوي تشارجب نيوشكا بانجي بودات وضرب بانك صار بوتو هي قامت الشرواية إقامة ذكر أصحاب يوم الإخوة صلى الله عليه وسلم انتظار أنك نهوا كل حديث بخاري ده هي كابل في عمر صلى الله عليه وسلم كابل الله وصاب قصيدة إيه زماني شي بيتشو تقامت دوباره نكراوته
ئێستا لەو ژوورە قامەت کرا لەبەر پێویستی بچینە دەرێ ساعاتێکمان بچبینەوە لە هەمان ژوور نوێژ بکەین پێویست ناکە قامەت دووبارە بکەین وەکو ئەذان وایە هذا يظهر ئەسڵەن ئیمام بزانیەوە لە کاتی خۆی نەموو هەر با دەتوانێت هەر حسابیشی بۆ نەکە خۆ ملزم نابن وی والله تازە قامەتی کرد دەبێت نوێژ بکەین ما يشرع قوله وفعله قبل الإحرام. ولم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أو دعاء قبل تكبيرة الإحرام، وإنما هو الاشتغال بتسوية الصفوف والسواك. وأما من الألفاظ فلم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك شيء إلا أمره الناس بتسوية الصفوف. وأما ما يذكره بعض الفقهاء من ذكر أو دعاء قبل تكبيرة الإحرام فمحدث لا أعلمه يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام ولا عن أحد من الصحابة ولا عن أحد من التابعين. من دليل خاص لسرني باشا، دليل خاص لسرني. أما عموم أدلة ورد ولا سلفي شو واردة لجماعتي لسلفه ودجربته بصحيحي كدواي إقامتيش دعاي وسيلة خندراو ومعلومات عن شيخ الألبانيش أو قولتي لصفة الصلاة شيخ الألباني الله دعاي وسيلة دواي قامتيش دقتري وهو اختيار الشافعية نص عليه الخطيب الشربيني في مغني المحتاج. وفي الأمر سعة، من أخذ بعموم النصوص دعا ومن لم يأخذ لا حرج عليه والله أعلم. شكو دليل يسنية دليل يسنية بلا دليل خاص نية راست هرشن يعني لهندي الطريق ضعيفة وما شبه إقامة دراو دعاء وسيلة دعاء أوان ضلن أذان قامت الشجرته في أمر صلى الله عليه وسلم فرم بين كل أذانين صلاة بني إقامة شر أذانه مرحل الأمر فيه ساعة والله أعلم. أما صلواتي دواي بانك حاجة طهارة زي تمام والله أما تقريبا اتفاقك مع أن هي لسرقوي أو فكري صلاح الدين أيوبي لسرين فاطمية كان دواي بانك جنيوب أبو بكر وعمر ددرة دواي بانك جنيوب أبو بكر وعمر ددرة من حجر يتيم رحمة خوالي فرميها تاوك أو عادة ترك كابا خلق دواي بانك صلى الله عليه أمر صلى الله عليه وسلم وآله أصحاب ددرة باشا جزاه الله خيرا يستوى علتنا ما ترى خلاص يستوى بكري يعني محدث والله أعلم يستوى علتنا ما هو أو كاتش ضلين عزلة بوصل حدين يبيدين وبيجي اتهامي كن ببدعة ونيا والله ما يستوى ما نقدر وعي وسيلة هبلان بابيدا الله يعني خدي صلواتك أنا دوي لدى عمر صلى الله عليه وسلم صلوات دان لبي عمر صلى الله عليه وسلم دوي بانك شتيش دي كي ما كان بلا بدن يبرز لم يكن في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. تسوية الصفوف إن شاء الله دخلينه الله يدقين خل عن حاسة دكين ونجي إن شاء الله. وتسوية الصفوف سنة باتفاق العلماء وحكي الإجماع عليها وذهب بعضهم إلى الوجوب. طبعا اتفاق عادة متأخرين بتايبات نق متقدمين متأخرين علماء وزمناء فرق دكلنا بين أجمعوا واتفقوا. أجمعوا يعني بخلاف اتفقوا يعني زوريني هرزور خلاف كما دقمنا وها شيخ إجدالله سنة باتفاق العلماء وحكي الإجماع عليها يعني إجماع إلى سنة بس اتفاق إلى سنة أمانيا باش. وذهب بعضهم إلى الوجوب وهو قول لا أعلم قائلا به من السلف صراحة سوى ما ترجم عليه الإمام البخاري في كتابه الصحيح قال باب إثم من لم يتم الصفوف وفيه أنه يرى وجوب تسوية الصفوف. باب إثم من لم يتم الصفوف أيوانيا إثم لسرتيه سترتي واجبة وذهب إلى هذا ابن حزم الأندلسي بل أغرب وذهب إلى بطلان صلاة من لم يسوي الصفوف. جزاه الله خيرا. شيخ ابن حزم عالمة محققة برزان يعني هندي كس قصيتون دي لسردكان هوا أهلي خوي ابن العربي خريك الله أوتاها تكفيريناك باشا بس برزان ابن حزم مطلع عالمي زور قوري شافت بآثاري في أمريكا صلى الله عليه وسلم
ابن حزم جماعتي جي كان نبونا قياس ده جماعة قياس ده خواردين وقتون جماعة قياس نبوها جماعة دستيجو ابن حزم ده خواردين والله يعني بو توازن مهم بالرام بيبكن بالرام بين ابن حزم يجيك اللوزات والشخصاني كبو توازني صح علمي كم مهم رحمه الله تعالى باشا بل أغرب يعني قال قولا غريبا ذهب إلى بطلان صلاة من لم يسوي الصفوف أو صفكي تيقداوه باطل الصلاة واحتج بضرب عمر بن الخطاب رضي الله عنه لمن لم يسوي الصفوف بالدرة درة سوطة ونيا جمع كي درر ما درر جمع درية درة جمع كي درارة سوط فقد ضرب قدم أبي عثمان النهدي لإقامة الصف وبما يعني استدل بما صح عن وبما صح عن سويد بن غفلة قال كان بلال يسوي مناكبنا ويضرب أقدامنا في الصلاة قال وفي هذا دليل على وجوب تسوية الصفوف وجوابه أن بعض السلف الصالح ومنهم عمر بن الخطاب كانوا يؤدبون وربما يعزرون على ترك السنن خاصة لمن كان تحت أيديهم لا لمجرد الفعل أو الترك وإنما خشية التبديل وهجر التشريع وقد ضرب عمر بن الخطاب بالدرة جماعة وقد ضرب عمر بن الخطاب بالدرة جماعة تخفيف رأكش يجوز لبرتي لبر مذهبي ورش بالدرة خوشتريشه باش لتركهم بعض السنن أو وقوعهم في بعض المكروهات وخوارم المروءة أو ترك بعض الآداب وهذا مشتهر فهذا ليس دليلا على الوجوب بل هو دليل على التأكيد. برزة قالت أنا ملاحظة طبعا شيخ اتفاق علماء نقل ذكاء لسر سنية طبعا القائلون بالوجوب واستدل القائلون بالوجوب بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم أمر وقوله إن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة وإقامة الصلاة واجبة واستدلوا بالوعيد الشديد الذي جاء في تركها وليعلم أن القول بوجوبها قول ابن حزم وابن تيمية وابن حجر العسقلاني والعيني والصنعاني وابن باز وابن عثيمين والله أعلم. القول بالوجوب يظهر أنه أقرب والله أعلم. الأمر بالوجوب يظهر أنه أقرب وهو اختيار المحققين من العلماء. والله نك قول ببطلان من لم يسوي الصفوف نك أوى القول دجبيني أمر مسلمان كم ترخبي زوري تذاك وايا لما سقول هل خليك كابلاوكو إيران بلنا أنا بيستراح تخوني وش كذا استراح تخذ ولا ما بيشتيو يا طبعا هون بالنسبة لتسيس أوي الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين. ما بعد تفضل شيخ. الله عليكم. قال المصنف وفقه الله أفضل وقت لأداء الصلاة والواجب على الإنسان الاتيان بالصلوات في وقتها إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. روى ابن جرير في تفسيره عن الأوزاعي عن موسى بن سليمان عن القاسم بن مخيمرة في قوله فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة قال إنما أضاعوا المواقيت ولو كان تركا كان كفرا. وعند أبي يعلى في المسند والبيهقي في السنن عن عاصم عن مصعب بن سعد قال مصعب كر السعدي كر أبي وقاصة تابعي ثقة توفي رحمه الله سنة 300 يروي عن أبيه وعائشة وزبير بن العوام وغيرهم رضي الله عنهم أجمعين. قلت لأبي يعني بباب كذا كانت سعد كر أبي وقاص رضي الله عنه قال أبي يا أبتاه أرأيت قوله الذين هم عن صلاتهم ساهون أينا لا يسهو أجا ما ناي السهو بما ناي بأعجبون بلنا ونوجك مثلا أينا لا يسهو كمن هلناكين كمن لبير من ناتي مثلا كمن بأعجانا بين أينا لا يحدث نفسه قال ليس ذاك إنما هو إضاعة الوقت يلهو حتى يضيع الوقت.
والسنة أن يأتي بها في أول وقتها بالاتفاق إلا صلاة العشاء عند الجماهير يشرع تأخيرها لمن صلى منفردا أو جماعة متفقين إلى آخر الثلث الأول. كذا جماعة متفقين يعني متفقين على التأخير، جماعة متفقين أي على التأخير، يشرع تأخيرها إلى الثلث الأول من الليل أو قبل منتصف الليل. والظهر عند الحر يسن الإبراد به ما لم يدخل وقت العصر، حتى أجر سبليت وأنبز مانيش يبقى. قال المصنف وفقه الله: ما جاء في تفاضل الصفوف وميمنتها. كام صف لكاميان باشترا وآية لا يراستي الصف ميمنة لا يتسبي صف باشترا. وخلف الإمام الفضل الثابت فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الدنو منه سواء عن يمينه وعن يساره، جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم: ليليني منكم أولو الأحلام والنهى. أما أحلام جمع حلمة بلا بمعنى خون دي بلان بمعنى عقل شتيه. شو قلت أنا أساسا خوبينين تخي زين خو بمعنى آوات وخليا وما بس تخيش لكاتي نستني نشاني عقله. نهاش جمعي نهيه يعني عقل، يعني أولو العقول ليليني منكم بأوان لدواء بوستر كأوان أهلا براس كنوي إمام كاتي صورتي بيدسه وبيري بين النوى إلى آخره. وهي ما يسميها بعضهم الروضة. أولا شوية نمزوج في أمر صلى الله عليه وسلم أبيدك وليس اسمها كذلك. ببورن لنوع عوام يعني قوي بردوام بشتوي إمام لهمو مزوج في الله روضة. الشيخ ضلنا عواب خاصة مزوج في أمر صلى الله عليه وسلم. فهذا الاسم خاص بمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بسائر المساجد. ولعل ما في الحديث ليليني منكم أولو الأحلام والنهى هو معنى قوله ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. شكون ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة خلاف زورنا معناه كيه يعني بالفعل أو مسافة باخي كلا باخ كاني بهاشت حقيقة يا معناه كيتشي. وفي قول الرسول عليه الصلاة والسلام هذا قد اختلف العلماء على قولين ما المراد بروضة من رياض الجنة. هل المراد التعبد فيها مطلقا والأجر في هذا المكان ليس كغيره، أم أنها روضة تنقل إلى الجنة أم غير ذلك؟ مستوى تنقل الصواب تنقل إلى الجنة. يا عندي دلون ممس في أمر صلى الله عليه وسلم هو أم بقعة أم بارتي لأرز لقيامته دقوازرته وبهشت. وضعفه الحافظ ابن حجر في الفتح أويك أم بارتي لزي بقوازرته وبهشت أم غير ذلك. ذكر ابن عبد البر في التمهيد وابن حزم في المحلى وكذلك ابن القيم في الجواب الكافي أن المراد بذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه في هذه البقعة فكانت روضة من رياض الجنة كما قال عليه الصلاة والسلام: إن مررتم برياض الجنة فارتعوا. قال: وما رياض الجنة؟ قال: يعني بتسنن باش يخوتان ببن عوا. قالوا فحلق الذكر هي في هذا الموضع. فقال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، أي هلموا إليها لتتدارسوا وتتفقهوا وتقربوا من الإمام حال صلاتي لتسمعوا منه وترقبوا فعله، وليس المراد بها التعبد المطلق. كوابو ابن عبد البر وابن حزم وابن القيم وبهماش وابن حجريش لفتح أو ترجح دلنك روضة من رياض الجنة لبروي حلقي ذكري في أمر خاص صلى الله عليه وسلم، حلقي تعليمي في أمر خاص صلى الله عليه وسلم، نيرجي في أمر صلى الله عليه وسلم همو ليبو لبروي هو كاره نق مطلقا يعني على الدوام باخر بلا باخر كاني باش طبعا شرفوا مكانتي بارز لا واخوانا خواسبه كم تماشاك النينيه والله ليس على اطلاقه. وهذا ترجيح اكثر العلماء وهذا هو الاظهر. فقد يشبه الشيء بالجنة او انه منها لكونه سببا عظيما من اسباب ورودها كما قال صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت ظلال السيوف. كاسجني قلت والسيبري رق بهشت مثلا يعني الجهاد في سبيل الله وأنه عمل يوصل به إلى الجنة، وكما في الحديث عن الأم: إلزم رجليها فثم الجنة. هو حديث صحيح. يريد أن برها يوصل المسلم إلى الجنة مع أداء فرائضه، وهذا جائز سائغ مستعمل في لسان العرب، ولا فرق بين ميمنة الصف وميسرته. أما الخبر إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف فهو خبر غير محفوظ بل منكر، رواه أبو داود وابن ماجة عن معاوية بن هشام عن سفيان عن معاوية بن هشام يهم هذا لقات رياض صدوق لكنه يهم. ثم أسامي كري زيد أقام لي بالصحابينية
هو صحابي كنيه، بل هو صدوق يهم كذلك. هذا ذكى كاتي روايات عن عثمان بن عروة عن عروة عن عائشة، ورواه ابن عدي عن عصمة بن محمد السالمي عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس مرفوعا بنحوه، والبيهقي عن العلاء بن علي عن أبيه عن أبي برزة بنحوه، وكلها واهية. والصواب فيه المحفوظ منه إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف. على الذين يصلون الصفوف أو يصفى كتوابدك قطع الشداء بريدة كاتو. أما على ميامن الصفوف هذا منكر، لزانا منكرتيه أو كاتي ضعيفيك مخالفي ثقيدك، هذا ضعيف هميا باش. وأمثل شيء جاء في هذا ما رواه الإمام مسلم من حديث ثابت بن عبيد عن ابن البراء عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كنا إذا صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أحببنا أن نكون عن يمينه يقبل علينا بوجهه. لبي أمره صلى الله عليه وسلم ثابت بوكو كاتين يجكاني تواو ذكرت بو ذكر كان روي دسوران بلاي راس دا محرابه كذا كوتا دستي تشبكو أصحاب دكونا دستي راسته، يعني روي بلاي راس دا دسوران أصحاب حزي عندك اللي ويبن بي أمر صلى الله عليه وسلم بلاي أوهن دا لاب كاتو. قد يكون المراد بالإقبال التسليم أو الانصراف بعد السلام، وهذا تفضيل من بعض الصحابة، فأحب أن يكون أول من يراهم النبي صلى الله عليه وسلم، وليس في هذا تشريع من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد يقال إن هذا إقرار من النبي عليه الصلاة والسلام، فإنه يرى الصحابة يحرصون على الميمنة ولا ينكر عليهم، خاصة أن البراء يقول: أحببنا أن نكون عن يمينه، يحكي استحباب الصحابة. ده الله هندي ده شيء أو رازي بنبي تبال بيامبري صلى الله عليه وسلم چونکە دیارە الصحابة منافسەیان کردو لەسەر لەلای ڕاست بن پێغەمبەر صلى الله عليه وسلم ئەوەشی لێ بینیون و ئینکاریشی نەکردووە. وقد أخذ بذلك ابن خزيمة فقد ترجم في صحيح باب استحباب قيام المأموم في ميمنة الصف، ولكن هذا في الخبر ليس بصريح، فقد يكون البراء قصد نفسه ومعه بعض الصحابة دون سائرهم، ومثل هذا لو ظهر من الصحابة وعمل به جميعهم واستفاض لأنه قيل بالأسانيد الشموس، لأنه يتعلق بأعظم الفرائض وبعمل يومي دائم. أو أقل مسابقة يد الله لبينهم وأصحابي بيان بربوها صلى الله عليه وسلم بس لبراء وندى جرده جماعة دي الأصحاب ديان جرايو والله ما أنا بس براء دي جره والله حزمان ليبو يا ملاي راسمان بركين يا أخوي وجماعة يبون شدوا سيقبون معه جماعة من الصحابة. وقد ثبت عن عبد الله بن عمرو استحباب ميمنة الصف والموضع خلف الإمام، كما رواه ابن أبي شيبة في مصنفه عن ابن جريج عن عطاء عن عبد الله بن عمرو قال: خير المسجد المقام ثم ميامن المسجد. وهذا تفضيل للمقام خلف الإمام ولو كان يساره. خير المسجد المقام يعني خلف الإمام رك بشت إمام، وهذا تفضيل للمقام خلف الإمام ولو كان يساره ثم ميمنة الصف. ولا حرج أن تكون ميمنة الصف أطول من ميسرته أو الميسرة أطول من ميمنته. إشكال ثاني زاري هذا بين الإمام لا راسي زور ولا يتفي مثلا دوسي كسيليا يعني بعكسه أسير ما لم يكن الطول كبيرا، فإن هذا يفوت مصلحة المتابعة وحسن الوقوف وانتظامه خلف الإمام. سوتا الإمام نزيقون ما لكيز ده تبو صد كز لولا وراسه دو كز لولا مو أني لولا تربونا على إمام إيش نزيق تربون هو مصلحة ما لكيز ده. وأما ما رواه أبو داود من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وسط الإمام إمام لنا وراسي خوت عند ابنين ففي إسناده مجهولان، لكنه لا يبتدئ الصف الثاني إلا وقد اكتمل الأول. وقد اختلف العلماء في ميمنة الصف الثاني أيهما أفضل، هي أو ميسرة الصف الأول. راستي الصف دوم باشتريات شبي صفية كم والصواب أن الصف الأول أفضل من الصف الثاني لما جاء بالنص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الميمنة فكما تقدم لا يثبت فيها شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صريحا. وقد ذهب إلى تفضيل الميمنة للصف المتأخر عن ميسرة المتقدم بعض الفقهاء من الحنابلة وغيرهم، وبوب على ذلك النسائي وابن حبان وغيرهما. وذهب الإمام مالك رحمه الله إلى أنه لم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضل ميمنة الصف شيء، وأن الأفضل هو الدنو من الإمام، والأفضل من جاء مبكرا على من صلى في الصف الأول، ومن جمع بينهما أفضل باتفاق. بقولك عايتر يچك زوتر هاد بو مسكوت كم ترخمي كرت للصفي دوام دا نويجي كرت يچ درنگتر هاتو صفي كبي كرت كاميان باشترا او زوتر هاتو مسكوت او خيري قولتره. والله الجمع بينهما انسان زوج بيو ريزيه كميش بقري باتفاق علماء او لاهتره. ومن حجز مكانا
ومن حجز مكانا متقدما ولم يبكر أفضل منه من بكر ولو متأخرا. وقد تكلم على أمثال هذه المسألة السيوطي في رسالة له سماها بسط الكف في إتمام الصف، وذكر في أحكام الصف أقوالا للأئمة يطول ذكرها. قال المصنف وفقه الله: أهمية النية وحكم الجهر بها. والواجب استحضار النية في القلب لقول النبي عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات، كما جاء في حديث عمر رضي الله عنه في الصحيحين: فإنه ليس للإنسان إلا ما نوى، كما قال عليه الصلاة والسلام: وإنما لكل امرئ ما نوى، أي لا يكتب له من عمله إلا ما نوى. ومحل النية القلب، ولهذا سميت نية، وهي مشتقة من النوى. نوى ناوكا ناوتشتا. ومحل النوى جوف الثمرة. وني أبوي بيضا نية شو لناو ضل داية شو الناو لناو بربو ما كداية. ومحل النية في جوف الإنسان لا تظهر، فإن ظهرت فلا تسمى نية ولا معنى لتسميتها نية. ولا يشرع الجهر بها، بل الجهر بها بدعة. ولا أعلم أحدا قال بالجهر لا من الصحابة ولا من التابعين ولا من أتباعهم ولا من الأئمة الأربعة إلا ما روي عن الشافعي. ما روي عن الشافعي سيأتي إن شاء الله. وقد حمل بعض الفقهاء من الشافعية قول الشافعي: إن الصلاة ليست كالصيام والزكاة يشرع فيها بذكر الله، على أنه يرى التلفظ بالنية. وحينما فرق بين الصلاة والزكاة والصيام وهما لا يشترط في ابتدائهما التلفظ، دل على أنه أراد النية وما أراد شيئا غير ذلك. وقد استنكر هذا القول وهذا الاستنباط جماهير الفقهاء من الشافعية كالنووي وغيره، وكذلك شيخ الإسلام ابن تيمية. وقد ذكر بعض الفقهاء من الشافعية أن الزبيرية عندما خرج القول بالجهر عن الشافعي إنما بناه على نص وهو تخريج غير صحيح. برزان الشيخ خاي قرر جاي خير داته اللي راشتيش ليتي قلبوها خاي قرر بعداش خير داته وزور طبيعي شيء، خصوصا أولا سا مذهبي حنابلة برورد بو آسايا مسألة شي دقيقي لمذهبي شريك ليتي قلبي. شيخ رحمتي خوالي بيوا زبيري كبريتلا أبو عبد الله الزبيري من كبار أصحاب الشافعي، بيوا أو يكم كذبوا كتخريج سنيتي نيتي لن يجد بزار لما زي الشافعي دركدو. والله أبو عبد الله الزبيري قولي شي شاذ هي لما زي الشافعي بس خوي خاونيتي أو ضلي تلفظ بنيت لن يجد واجبه. هركس تلفظ بنيدنا كان يتقي بزار نهني نيجكي دانا مزري. ما تفرد به الزبيري وهو أبو عبد الله الزبيري هو اشتراط التلفظ بالنية لصحة الصلاة، لا سنية التلفظ، فهي مشهورة بين الشافعية. أشار إلى هذا المعنى ابن العطار في شرحه على عمدة الأحكام وغيره من علماء المذهب، والله أعلم. أقات عن لوهبي باشا برزان حتى شافعي كان يفرميانه قولا شاذ لمذهب وكو قولي مذهب حسايب وناكري كأبو عبد الله الزبيري ضلي شرطة وصحة صلاة كإنسان نيت بزار بهني باشا واضحة. وقال بعضهم أراد الشافعي بذلك التكبير الواجب في أولها، ولكن يشكل على هذا ما رواه ابن المقري في كتابه المعجم. قال: أخبرنا ابن خزيمة عن الربيع عن الشافعي أنه كان إذا أراد أن يدخل في الصلاة قال: بسم الله موجها لبيت الله مؤديا لفرض الله الله أكبر. وهذا إسناد كالشمس عن الشافعي، وظاهره الجهر بالنية، وهذا أعلى شيء وأمثله في هذا الباب عن الأئمة. شيخي بارك الله فيكم. تماشاكن أودي سان أوا دردخاك سبحان الله عالمي رنق نبي لنا علماء تاريخ أمتها مو علوم ليك أستابتي قال صفت الإتقان. شيخ رحمتي خوالي عبد العزيز طريفي خذ زي خير ذاته والله. وهذا إسناد كالشمس يعني الشافعي، ابن المقري لابن خزيمة للربيع لشافعي وكشافعي هيدا يقول لكاتي نجدا بس بزار لا مشاكل برزار. بين ابن المقري وابن خزيمة انقطاع دار انقطاعه، وقد روى ابن المقري عن ابن خزيمة خبرين مكاتبة، ما مكاتبة ايش بدس لختي ابن خزيمة والجراويتي، يعني ابن خزيمة بوي نوسيو بوي ناردو أو
هذا الخبر أم خبر وآخر خبر يجديك. وفي الآخر للروايات كيدي كدا خطأ سندا ومتنا، أو الروايات هي كمان تبزني روايات الزول موثوقني. ثم هذه الرواية أم رواية لا تعرف إلا عند ابن المقرئ مع شهرة مرويات الربيع عن الشافعي ومرويات ابن خزيمة عن الربيع. فأين كان أصحاب الربيع وأصحاب ابن خزيمة عن هذه الرواية؟ وهذه الغرابة تدل على نكارة الرواية. ثم أين الأصحاب من ذكرها في كتبهم؟ برزا أو مسألة يزور حساسة من سد مذهب الشافعي، وهي إمامي مذهبك لقضيش آوا بلفظ نية دهيني يقلى طلبك عن الروايات لك. أم ربيعش دنيا دوي شافعي طلبي بوا يك طلب روايات لك هاشان أوهم كتبي مذهب أو كاتي ضلن نية سنة بو خبر استدلالناك بو. هذا خبر منكر لا أشك فيه، هذا الخبر منكر. كوابو دمينيتا أوي لكوتايدا هر نص لشافعية ولو قضيين نية، وإنما تخريج كراوة لسر مذهبي قياس كراوة تسر قولي لحج هندي دليلي ديك من كاريوناكم لمذهب معتمدي مذهب أوي نية هنان بزار سنتها نظام أولا نص شافعية وروايات ناكري والله أعلم. باش فعشان الشيخ دشيمة بس وهذا إسلام كالشمس يعني ظاهره شو زور ذا السند وهذا الذكي إيواني. وأورد هذا النص عنه مسندا السبكي في طبقات الشافعية، وظاهره أن الشافعي يرى مشروعية الجهل بالنية. وبكل حال العبرة بما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو المشرع. فإذا كان قول أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في مثل هذا مجردا ليس وحي منزلا يتعبد به، فكيف بقول من جاء بعدهم من التابعين؟ وكيف بقول من بعدهم من الأئمة الأربعة؟ وقول الشافعي رحمه الله وامثاله من في هذا يقال فيه إنه اجتهد وقوله بحاجة إلى أن يحتج له لا أن يحتج به، ولن يعدم قوله على الأقل أجرا واحدا. لا كما يجي يسوي دقري أو قال صح عنه والله أو مجتهدين أو مثل الشافعي كو يعني استنباط كله لا يعدم أجرا واحدا إن شاء الله لاجتهاده مع ظهور مخالفته السنة. باش استقبال القبلة حاج زكريا ملاحظة يتبينية ملا يوسف نية ما وصل مني فنو دكتور كاشريف بقولك كاشريف فنو دكتور. ويستقبل الإمام والمأموم والمنفرد القبلة وجوبا في الفريضة والنافلة، ويستثنى من هذا من لا يستطيع استقبالها كمن صلى في طائرة أو في باخرة تنحرف به عنها فإنه معذور، ويصلي ابتداء إلى القبلة فإن انحرفت فلا حرج عليه. قال المصنف وفقه الله الصلاة على السيارة وغيرها ولا خلاف عند الفقهاء في هذا نظر لا خلاف عند الفقهاء أن الصلاة النافلة تجوز على السيارة أو غيرها في السفر. لا خلاف أنها تجوز في هذا النظر. فقد أفتى متأخرو الشافعية بعدم جواز الصلاة في السيارة مطلقا، نقلها الهرتلي رحمه الله في شرحه على المنهاج والله أعلم. باش أكثر العلماء كنافلة لسفر يجلسون لسفر لا سير داير. أما متأخرين الشافعيين فتوى أنه نعم وكو سر بشتي واشترني ناو سير وكو سر بشتي واشترني فرقه ولا خلاف عند الفقهاء أن صلاة النافلة تجوز على السيارة أو غيرها في السفر، ويجعل السجود أخفض من الركوع ويومئ إيماء بقى ما جاء ركوع السجود دبا ولا يجب عليه استقبال القبلة عند عامة العلماء. وكان عبد الله أنه يجي بورا دكتور قيد كما أنا قال ابن أنه يجي سنة لسفر كان عبد الله بن عمر يقول في قول الله تعالى فأينما تولوا فثم وجه الله إنها نزلت في صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر على الراحلة. واختلف العلماء في استحباب الابتداء بالتوجه إلى القبلة فيها، فلم يذهب إلى مشروعيته الجمهور أبو حنيفة ومالك والشافعي. معتمد المذهب أنه إن سهل استقباله عند التحرم لزم. شيخ الله الشافعي بيوايا ك بيزناك لكاتي الله أكبر نجدا بستن
رولا قبلة بكري أو كات إنسان لسر بشتي واشترك نوجي سنة دكا لسفر لا معتمدي مذهبية أوي أجر بتواني أجر قرز نبي زور زحمة النبي لبكاتي الله أكبر كنا كهالرولا قبلة بكه. وذهب الإمام أحمد وأبو ثور إلى مشروعية استقبال قبلة الله أكبر. شافعيش لوان. واستدل بما رواه أبو داود عن الجارود بن أبي سبرة عن الجارود بن أبي سبرة بالسكون عن الجارود بن أبي سبرة في رواية عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سافر فأراد أن يتطوع استقبل بناقته القبلة فكبر ثم صلى حيث وجهه ركابه. وهذا الحديث تفرد به الجارود ولم يرد الاستقبال في أول الأمر، لا في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ولا في حديث جابر رضي الله عنه ولا في حديث عبد الله بن عامر رضي الله عنه، فقد جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس فيها الاستقبال، وإنما تفرد به هنا الجارود، وقد أعله ابن القيم في كتابه الزاد، وقال بعدم مشروعية استقبال القبلة في النافلة بالابتداء في السفر على الراحلة وأنه يصلي كيفما اتفق. ثم إن الصلاة رويت عن غير واحد من الصحابة بأسانيد صحيحة كابن عمر وأنس وأبي ذر والزبير، ولم يثبت عن واحد منهم أنه استقبل القبلة في ابتداء الصلاة. يعني بو الله أكبر. وقد عمل بحديث الجارود الإمام أحمد احتياطا كعادته في الأخذ بالضعيف يسير الضعف في الاحتياط. مرزا هو زور مهم وقناعته. يعني بما أنه أنا بحديث ضعيف وك حديث موضوع هيج فائديني اشتوانية هو لا يقول به أحد. إذا كاتا لواقع فرق بين حديث ضعيف وحديث موضوع شيء بتعبد شيء يسير الضعف به، بتعبد حديث كبار محققين خلاف يعني بهذا تصحيح تصعيف باش ولا فرق بين السفر الطويل والقصير في الصلاة على الراحلة. برزانه قيد مهمة يعني لو جانيه لما زي شافعي طلعت دا دندريته شافعي كان قلت انا السفر هو سنت سفرك سفري دريش هو انه يجي دا كل ذكرته بلا ما بزل السفر او سفري جائزه انه يجي سنتي لا سربشتي الله بكري هر سفري عرفي شرنيه سفري بانه يجي دا كل بكريته واضحه طلق لك ديار لك شويه ونيا ما لا يوسف طواو ناكي ينايو لمودا يلا. وسواء كان يقصر الصلاة في سفر يسمى لا يسفر شافعي نبي ده تمام ورسوهر زور صديقي شايف مثلا كان قنده صلاه حق المعاش وتوبرنا اسمه والله هي فتواش ده لسه المذهب الشافعي فتقريب شي نخ. وسواء كان يقصر الصلاة في سفر أم لا يقصر يجوز له الصلاة على الراحلة، وهذا عند جمهور العلماء إلا أن مالكا في قول خصه بالسفر الذي تقصر فيه الصلاة ولم يوافق فيما أعلم أحد على قوله، فالله تعالى قد جعل التيمم رخصة للمسافر ألا يحمل معه ماء، وعامة العلماء على أنه من خرج من بلده ميلا أو أقل ونيته أن يعود إلى منزله لا إلى سفر آخر ولم يجد ماء أنه يجوز له التيمم، وهو داخل في عموم الترخيص في الآتي، وكما جاز له التيمم في هذا القدر جاز له التنقل على الدابة لاشتراك في الرخصة. أو يكن طواب أنا التيمم دا جائز وزور به رزول العلماء لسرعون مهما نشيو ما دام هر سفر هر لسشارت شو نادرة هما قصيتي دا دكين بجواز عدم استقبال. ثم إن ظاهر الحكمة من الترخيص بالصلاة النافلة على السيارة التيسير في تحصيل النوافل على العباد وتكثيرها تعظيما لأجورهم رحمة من الله بهم وتكميلا لنقص أعمالهم، فلا يضيق باب الرخصة ما دام أنه لا يعارض نصا صريحا. أصلا شرعبوا أو يكردوها تاوكو خلق زور بتوان خير بوك أخوان كوب كنو زور بتوان السنة بكنا سربشتي والله غيش كده سنسفر لي ما دام أو واب جنجاوتري لقى المقصدي شرع كسفرك كرتيش بي تاوقو خير ينظر بو بنصري ومذهبي خو ما عندنا وهذه فاعلي ناكي نانا واني ليه وقد قال الطبري لا أعلم أحدا وافق مالكا على قوله. وفي الحضر لا تصلى النافلة على الدواب بالمركبة أو السيارة أو القطار، وما في حكمها مطلقا خلافا لأبي يوسف وأبي سعيد الإسطخري بسكوني خاكا وأبي سعيد الإسطخري من الشافعية وغيرهما. أما الفريضة في سفر أو حضر فلا تؤدى فريضة لما ألبي على سفر للريه هلبت بس الريه دكين أقات عني أو بهيج جوري فلا تؤدى على الراحلة
وقد حكى ابن بطال إجماع العلماء على اشتراط النزول على الأرض في المكتوبة، وأنه لا يجوز لأحد أن يصلي الفريضة على الدابة من غير عذر وكو خوفك اشتكى اللي هالدين هاتوا أنا دابة زي الله يجي فرضك أو فرقي ولا فرق بين الرجل والمرأة في جواز أداء النافلة عن راحلة في السفر. وأما ما جاء عند أبي داود من حديث محمد بن شعيب عن النعمان بن المنذر عن عطاء بن أبي رباح أنه سأل عائشة رضي الله عنها هل رخص للنساء أن يصلين على الدواب؟ قالت لم يرخص لهن في شدة ولا رخاء. فقد قال محمد بن شعيب المراد الصلاة المكتوبة. وأما ما أخرجه بقي بن مخلد في مسنده من طريق يونس عن عنبسة بن الأزهر عن أبي خراش عن عائشة رضي الله عنها قالت كنا إذا سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نؤمر إذا جاء وقت الصلاة أن نصلي على رواحلنا، فهو حديث لا يثبت. عنبسة بن الأزهر قال أبو حاتم الرازي يكتب حديثه ولا يحتج به. ما نعم بارتشي يكتب حديثه ولا يحتج به أساسا بتنيا تفردا لا يحتج به. والله يكتب حديثه مقارنه دكين تماشي دكين اعتباري بيدكين شتي وكو خوي هبو شاهدي هبو وري دغرين يرتقي. اما فتنيا لا يحتج به. وابو خراش لا يعرف. ويونس هو ابن بكير مختلف في امره. والاصل انه لا فرق بين المرأة والرجل في ذلك. افرتيش لسر دابة لسفر دتواني صلاة نافلة بكاء والله اعلم. بعذر بالنسبة يعني فرضيش والله طبعا سبون منا كابرات سؤال تاكسينا فلاتة بيان سؤال خاصة باللي ربو عمره 6 ساعات الراي ناقري يعني فرض نيج عسر نكلتو ساعات كم سلكو احنا زم ملامس الناس. القول بجوازه صعب. إذا أنا السفر الناتو جمع بكن نيج عسر نيكلتو يودي في بلن جمعك كاك ناكري ناقن جاء قال لي بنشكي قول بجواب أوها قرصة والله أعلم. قسمان دي دانية. كيفية الصلاة في الماء والطين. ولا حرج على القائم في الماء والطين العاجز عن الخروج عنه أن يصلي ويومئ في الركوع والسجود في الفريضة أو النافلة. أما في الماء فبلا خلاف. وأما في الطين فلم يرخص بعض العلماء كأحمد وغيره وقالوا يجب النزول ويجب السجود على الطين، لأنه قد روى أبو سعيد قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. والأظهر أنه لا حرج عليه أيضا، والماء والطين يتفاوت مقداره، فربما كان في حديث أبي سعيد يسيرا لأنه قال رأيت أثر الطين، فلو كان كثيرا لقال رأيت الطين. وقد روى عمرو بن عثمان بن يعلى بن مرة عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم انتهى إلى مضيق وهو وأصحابه وهو على راحلته والسماء من فوقهم. ما معنى والسماء من فوقهم؟ السماء من فوقهم يعني باران دباري. شاهد الله إذا عليه وسلم على راحلته فصلى بهم يومئ إيماء يجعل السجود أخفض من الركوع. رواه أحمد والترمذي وعمر ووالده مجهولان. وفي الطين قد ثبت عن أنس بن مالك أنه صلى بهم المكتوبة على دابته والأرض طين. رواه عبد الرزاق وعنه الخطابي في الغريب، ورواه ابن أبي شيبة والطبراني. ولا أعلم من خالف أنسا من الصحابة. وقد روى خبره الدارقطني مرفوعا في علله، إلا أنه قال المحفوظ عن أنس فعله غير مرفوع. طبعا علل دارقطني شغل كتير بعتي بكاني أمت دبرقة ونيا دبرق طبع كراو. برقاني رحمة الله أبو بكر برقاني شيخي خطيب بغدادي نفرمي دارقطني بإملاء في دقت مو أمن علل كم لابد النسيو يعني من حفظه يمليه من حفظه. آخر جاري واهي بويك خبر دارقطني بيستودو طريق دهنيه عليش عند دوزته ذا بيد الله أجر حفظا أو يكذبيه. لو صح هذا فالدارقطني أحفظ أهل الدنيا أجر أو راسبي أجر أو خبر إلا برقاني وراسبي كابله كان يمليه عللي دارقطني سيلة عجيب. طبعا دارقطني رحمة الله عليه ببخاري رواية براود ذكره
بنسائي براور ذكر دارقطني رحمة إخواني حافظ عجيب حتى ظلنا من السكيب فيها خلص هل رأى الشيخ مثل نفسه سكت بيدنه دوباري كردو سيباري كردو جاي من يقل دو روتيكاكا وشيخ ناس هذا يقصيب كابينا خوشة نايب درول لقل كابله بالله اشتيوك وخو من بينيوه ناشي تزكي خوي كابله نو والله اشتيوك وخو من نبينيو والله اشتيوك وخوي نبينيو قد بتشاي خوش هذا ابي رحمتي خالي والله سندم بيبخون لبين الركن ومقام ذهبي لفن سند خم لا سر يمن اشتيوك وشيخ حسام تيمم نبينيو ولا راى هو مثل نفسي وخش اشتيوك خوي نبينيو الحال دارقطني رحمه الله من حفاظ الدنيا الميل عن القبلة ويستقبل القبلة وجوبا. فاشن معلومات حديثي دي كهية تنهنا كتابي سنن كشي كتاب علل فيتها نبي دارقطني هرتي للسنن روايتي كربي رازية غلطة قناعتي الهند طلبي حديث اللي بيستنبي أو دارقطني لعللي دانا أو في الأوازة هرتي للسنن شي دانا قد ارتضاه نخير أصلا زورك أو حديثاني لنا والسنن دارقطني بقصد إعلال هناوني بلايوه معلن باش الميل على القبلة ويستقبل القبلة دكتور وجوبا. شحن الدانا بزيوه وزع باشا يمشي الحال يا الله ويستقبل القبلة وجوبا فيصلي ناحيتها ولا حرج عليه أن يميل يمينا أو يسارا عن عين الكعبة إذا كان لا يراها كأن يكون بعيدا عنها كما روي عنه عليه الصلاة والسلام ما بين المشرق والمغرب قبلة. وقد اختلف في هذا الحديث فروي موقوفا ومرفوعا والصواب فيه الوقف على عمر رواه نافع عن ابن عمر عن عمر رضي الله عنه. قال أحمد هو عن عمر صحيح ورجح وقفه على ابن عمر أبو زرعة ولا يشدد في هذا عند جماهير أهل العلم ولا يشترط التصويب. يعني الراس كنور ركنه قبلة دقة ودق لا يشترط. طبعا مذهبي إما أوي عيني كعبة قبلة ما يملاد الشات لما زي شافعي جهتي كعبة قبلانية عيني كعبة قبلة أوي حاضري مسجدي حرام الرولة كانت عيني قبلة أي آفاقي اجتهاد دكا غروب كاتا عيني كعبة جزاهم الله خيرا. فالواجب على الآفاق يعني أوي لمكانية وكو إيما مثلا استقبال جهة القبلة لا عينها ومن أوجب على الناس تحري العين فلقد أخطأ. أو لا قسموني يعني إنك بس فقد أخطأ فلقد أخطأ يعني فقد والله أخطأ. ومن المعلوم أنه لو صف الناس للصلاة وأصبح الصف مستطيلا حيث تزيد أطرافه عن التصويب على الكعبة بمسافات طويلة أنه لا حرج في ذلك بلا خلاف. باشا خلاف نية أجر صف يدور ودريش بيه تنال لك كعبة قول التربية خلاف نية ونية جائزة إخوانا لك كعبة دردة انهلبت حتما إيوانية باش. والصفوف المصلين نحو الكعبة لم تكن مستديرة بل يصلي أقاتها لوابي جهتها. صف لسردمي سلف بدوري كعبة بهزنهي نبوة لجهتك برامر كعبة واستعام صف يدور دريج يدرس دبو لكعبش لا عند ده على هذا عمل الناس. بل يصلي الناس جهتها ولو انحرفوا قليلا أو زال أطراف الصفوف عن سمت الكعبة حتى جاء أمير مكة خالد بن عبد الله القسري فجعل الصفوف مستديرة عليها وهو أول من فعل ذلك فأصبح عملا ماضيا. روى الأزرقي في أخبار مكة عن سفيان بن عيينة قال أول من أدار الصفوف حول الكعبة خالد بن عبد الله القسري. إسناده صحيح إسناده إلى سفيان صحيح. وقد استنبط صحة ذلك عطاء من القرآن استنباطا حسنا كما رواه الأزرقي عن ابن جريج قال قلت لعطاء إذا قل الناس في المسجد الحرام أحب إليك أن يصلوا خلف المقام أو يكونوا صفا واحدا حول الكعبة قال بل يكونوا صفا واحدا حول الكعبة قال وترى الملائكة حافين من حول العرش حول العرش والإجماع انعقد على صحة صلاة الاثنين المتباعدين تستقبلان قبلة واحدة وعلى صحة صلاة الصف الطويل على خط مستو ولا يقال مع البعد يتسع المحاذي لأنه إنما يتسع أكثر مع التقوس لا مع عدمه. فالحالة بس هي لي قرن ومن صلى إلى جهة القبلة فقد صلى إلى عينها ولا يجب عليه أن يتحرى العين أو يبحث مهندس من لقلني
قاعد ما بتوضح أو ببلاجنيان قلت وكاك فرض كفاية أو يبحث بآلات كوابود الله ولا يجب عليه أن يتحرى عين الكعبة أو يبحث بآلات القياس الحديثة عن خط مستقيم منه إليها، هذا غير مشروع. وقد أنكر أحمد على من يستدل بالجدي على القبلة. الجدي وأمر بالتوسل. نجم يعرف به القبلة أو يقول شيء أو لا قبلة نية مكة لو لا ونية وقد أنكر أحمد على من يستدل بالجدي وتبانه نجم على القبلة وأمر بالتوسعة وعليه يعلم أن تكلف بعض الناس في هذا بالتصويب وإعادة الصلاة لأجل انحراف يسير أو التكلف في هدم المساجد والمحارم لانحرافها درجة يسيرة والمسجد في أقاصي الدنيا ونحو هذا أن هذا فيه تكلف لا يأتي به الشرع. ولذلك قيل لأهل المدينة ما بين المشرق والمغرب قبلة، لأن أهل المدينة يستقبلون الجنوب فكل ما بين المشرق جنوب تيا جنوب جنابة برزة الجنوب باكورة والله باشورة أنا باكور أي باكور تي بيضوان شمال ونيا شمال تبع عين اليمين يعني الشمال عايزين أو تبع طبعا شمال باكورة الجنوب طبعا جنوب أو باشكة ليودي جنوب أو باشكة ليودي لأن أهل المدينة يستقبلون الجنوب فكل ما بين المشرق والمغرب فهو في حقهم قبلة، فمن كانت قبلته مثل قبلة أهل المدينة فهو من سعة ما بين المشرق والمغرب، ولسائر البلدان من السعة في القبلة مثل ما لأهل المدينة بين الجنوب والشمال ونحو ذلك. قال الإمام أحمد في الخبر السابق ما بين المشرق والمغرب يقنع عادي غلط هي من خلص خلق راسك بيانو خلق هندي خلق هموينا هبط في رواية بردوام قبلة لبيني مشرق ومغرب داي نانا بو هندي منطقة قبلة لباكورة وهندي منطقة لباشورة أو فرمودي ما بين المشرق والمغرب قبلة عمر رضا ورحمة خوالي أبو تشي قتوا وأهل مدينة أو إلى ناحية وجانبي أوانو يعني مدينة ليري أو إلى ناحية وجانبي أوانو أما وي لا شريكية وفرقية. وقال قال الإمام أحمد طبعا قال الإمام أحمد في الخبر السابق ما بين المشرق والمغرب قبلة هذا في كل البلدان ومن صلى فيما بين المشرق والمغرب فصلاته جائزة إلا أنه ينبغي له أن يتحرى برزان هذا في كل البلدان مقصد الإمام أحمد أوني لكل بلدان بين مشرق ومغرب قبلة لا تون قبلة أهل المدينة أو عفراواني يعقد يغاني خط بدياري كلاوي هذا في كل البلدان جهة قبلهم هي القبلة نقول بس يبي لها مو بلدان بين مشرق ومغرب إلا خور نواني خور خلاص خور أواقب لبي ماشى شو أقول أبي لقى الإمام أحمد قصمان تيجي جيرك اشتواز نبي سبارد بخورك بو أولا بو كات نيوجا كان دياري كات نيوجا كان نالا سيبرك بيتا نيو أشتان دياري خور داري واي بوم ليو هالدي أو هاي أروى يعني أو هاي دي أو هاي نزسان رود في ذا دبيني وايا بس مهر ناقور يحكموا كي سيبرك زيادة ناك تنترناك دبين نعم سياري زور وجهها زور وجهها يعني والله من نعزم جواب مو نبيه بالفعل جاري وهي مطلع مغربي خور فرقي هي وني اقرد قد بدن هاي نزسان خو ليك جيغاوا خو جل جلاله في رب المشارق والمغارب وني والله دبين اقول سبون نقر او هابه لو هابه توصي بركه ولا ونيا سل كات اسمان شلون زوال دارك بين بينه باش دعي هذه ان شاء الله بير النسيب زين علماء عند البارح فرموه وقال هذا في كل البلدان الا مكة عند البيت اما عند البيت وكعبة دياله وانيا فإنه إن زال عنه بشيء وإن قل فقد ترك القبلة أي إذا كان يرى الكعبة فإنه يجب عليه التصويب. قال المصنف وفقه الله تكبيرة الإحرام وأحكامها ويكبر ويقول الله أكبر ويقول الله أكبر ويرفع يديه وهذه التكبيرة هي تكبيرة الإحرام وتكبيرة الإحرام ركن ولا تنعقد الصلاة إلا بهذه التكبيرة على هذه الصيغة الله أكبر. فإذا قالها بغير الصيغة كأن يقول الله الأكبر أو الله الأعظم أو الله الأجل أو بكل لفظ يقصد به التعظيم فلا تصح عند عامة العلماء خلافا لأبي حنيفة.
ورخص الشافعي بقوله الله أكبر خاصة. الله الأكبر ألف لام. ورخص الشافعي بقول الله الأكبر خاصة، وأشار إلى أن الألف واللام زيادة لم تخل باللفظ ولا بالمعنى، فالمعرف في معنى المنكر، فاللام لم تخرجه عن موضوعه، بل هي زيادة في اللفظ غير مخلة بالمعنى. وكل ذلك مخالف للنص والعمل بلا ريب، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال الله أكبر، وقال صلوا كما رأيتموني أصلي. وقوله تحريمها التكبير، اللام هنا للعهد، فهي كاللام في قوله مفتاح الصلاة الطهور، وليس المراد به كل طهور يتنظف به الإنسان، وعلى أي طريقة، بل الطهور الذي واظب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه لأمته. وهذه التكبيرة بما يحرم على المصلي ما كان مباحا له قبل ذلك، ولهذا جاء في المسند والسنن من حديث عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. تحريمها أي أنه يحرم عليه ما كان حلا له قبل ذلك. وتسمى التكبيرة والتحريم جعل شيء محرما، والهاء لتحقيق الاسمية، وخصت التكبيرة الأولى بها لأنها تحرم الأشياء المباحة قبل الشروع بخلاف سائر التكبيرات. وعليه فلا حاجة أن يبحث الإنسان أم تحقيق اسمية شبرزان أو وزناني زوربي وزني وصفا لتن غائب نبي مثلا فاتح اسمي فاعل ونيا وايا أصل أويس وصف به والله كات يشتك هر خوي ناوي لي دندري ما ناكي لوصفية دور دكيتو دبيتها ناو زي مثلا شن كسي برزان ناوي كارزانة والله سبيشة يعني مثلا أو هرناو الناو وصفني إستا مثلا الفاتحة أو استناوة بالله وصفي أو كده كمصحف فودس بيدك والله استناوة لبر أوها أبيضا بتحقيق اسميته، يعني كأنما للصفة دو خراوته، يعني الفريضة مثلا، وهكذا. كذلك التحريمة أبيضا هاء تحقيق الاسمية، يعني تاء بتاء باشا وتأنيث جنية طبعا. وعليه فلا حاجة أن يبحث الإنسان عن دليل عن النهي عن فعل ما في الصلاة وهو ليس منها ولم يرخص به أو بنظيره، فيجب أن تسكن جوارحه ولا يفعل إلا ما فيه دليل، ويمسك عما لا دليل عليه، فإنه يحرم عليه. وهذا اللفظ في الحديث عام يشمل كل شيء، ولهذا لا يوجد دليل عن النبي صلى الله عليه وسلم بالنص على تحريم الأكل في الصلاة. لا يوجد نص في تحريم الأكل في الصلاة. والله الأصل لأفعال وصكود لنا ونش حرمتها باش. فليس لقائل أن يقول إنه يجوز للإنسان أن يأكل في الصلاة لأنه لم يرد دليل عن النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا دليل عام يعم كل شيء لم يؤذن به. كذا فرمي التحريم والتكبير موش حرام دبي إلا أو نصري بيده. فما دل عليه الدليل من أفعال الصلاة كالركوع والسجود وقراءة الفاتحة وقراءة سورة وسائر الأذكار والقبض ورفع اليدين عند التكبير، فتفعل وجوبا واستحبابا بحسب ورود صيغة التشريع. قال المصنف وفقه الله: رد السلام وإجابة المؤذن في الصلاة. وأما ما دل عليه الدليل تشريعا بالعموم من غير خصوص كالسلام أو إجابة المؤذن حال سماعه، فمشروعية السلام أو رده في حق المصلي منسوخ على الصحيح. وقد حكى ابن بطال الإجماع عن أنه لا يرد السلام نطقا، وعند عامة العلماء أن من رد السلام وهو يصلي كلاما مفهوما مسموعا أنه قد أفسد صلاته، وكل ما جاء في جواز ذلك عن الصحابة والتابعين فلا يصح، وإنما الخلاف في الإشارة. كابو مرحلية كم أو تقدم ممكن زور باشا إجماع هي لسر أوي لا أنه لا يرد السلام نطقا أقر سلامي لك أويك إن جاء شيخ لبيشه وفرموي قضية منسوخة. صلى الله عليه وسلم إشارة جاء بداوة والله دعي بيد جوازي لي هنا. وأصح شيء جاء في الرد بالإشارة بس رد بإشارة دقين أقات عني ما رواه مسلم في صحيح من حديث الليث عن أبي الزبير عن جابر أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني لحاجة ثم أدركته وهو يصلي فسلمت عليه،
فأشار إلي فلما فرغ دعاني فقال إنك سلمت آنفا وأنا أصلي، وهو موجه حينئذ قبل المشرق. وذكر الإشارة ليس في البخاري. وروى الترمذي وأبو داود والنسائي وعن بكير عن نابل صاحب العباء عن ابن عمر عن صهيب قال مررت برسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فرد علي إشارة. وروى الترمذي عن هشام بن سعد عن نافع عن ابن عمر قال قلت لبلال كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يرد عليهم حين كانوا يسلمون عليه وفي الصلاة؟ قال كان يشير بيده. قال الترمذي فعل كلا الحديثين صحيح، وقد كان في أول الأمر يرد السلام لفظا ثم تركه النبي صلى الله عليه وسلم ونعم منه، وهذا ظاهر صنيع البخاري حين ترجم في صحيحه باب لا يرد السلام في الصلاة. وأسند فيه من طريق علقمة عن عبد الله قال كنت أسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود طبعا غالب عبد الله يكون مسعود غالب طبعا بس تابعية كده زاندري يعني باش قال كنت أسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فيرد علي، فلما رجعنا سلمت عليه فلم يرد علي، وقال إن في الصلاة شغلا. حديث جابر عنده بمعناه. والأولى لمن دخل على مصل أن لا يسلم عليه، وأجمع العلماء على أنه ليس بواجب ولا من السنة أن يسلم على المصلي. كاو السنة شني أجمع على أنه ليس من السنة أجر كردي شيء هو باسك إيه. روى عبد الرزاق وابن المنذر عن أبي سفيان عن جابر قال لو دخلت على قوم يصلون ما سلمت عليهم. وجابر هو راوي الحديث السابق في الصحيحين، وهو أدرى بالمقصود من التشريع، وقد شهد الأمرين الرد ونسخه، لأن السلام شغل لفكر المصلي. شغل شغل شوار يق معنى شوار لغة يعني شغل شغل كابون نشخن دبي مشغول ببن يشكيه نك مشغولي والله مدانو السلام به. وقال أحمد أرى ألا تسلم ولا يسلم عليك لكن لو سلم على المصلي يرد بالإشارة. ثبت عن أبي سفيان عن جابر عن ابن أبي شيبة ما كنت لأسلم على رجل يصلي ولو سلم علي لرددت عليه. وهذا ظاهر مذهب أحمد ومالك والشافعي وكثير من الفقهاء أن الرد يكون بالإشارة، وقد ثبت ذلك عن ابن عمر وابن عباس وجابر. وروي عن جابر المنع من الرد مطلقا بسند صحيح عن ابن المنذر في الأوسط عند ابن المنذر في الأوسط قال لا ترد عليه حتى تنقضي صلاتك. وفي الموطأ عن نافع أن ابن عمر قال إذا سلم على أحدكم وهو يصلي فلا يتكلم ولا وليشر إشارة بيده. وثبت عند عبد الرزاق عن ابن جريج عن عطاء قال رأيت موسى بن جميل وكان مصليا وابن عباس يصلي ليلا إلى الكعبة. قال فرأيت موسى صلى ثم يعود ثم انصرف فمر على ابن عباس فسلم عليه، فقبض ابن عباس على يد موسى هكذا وقبض عطاء بكفه على كفه. قال توقيل الكردو فكان ذلك منه تحية ولم أرى ابن عباس تكلم. يعني كسامي كل زولي نزيك بو زولي ما قال مزبط تنشدات وما قال، ولكن يقال إن مثل هذا يحتاج للقول بسنيته إلى خبر مرفوع، والأصل في مثل هذا الوقف في العبادات. والأصل في مثل هذا الوقف يعني ناكن جامناد حتى يثبت الدليل، ومن فعله ففعله خلاف الأولى، ولكنه لا يبدع لوجود سلف سبق في هذا. ومصافحة توقع كردن لقلي لمن مر به وسلم عليه تشتهر لو كانت في عمل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وربما فعلها ابن عباس مع موسى بن جميل لأنه اقترب منه من غير قصد للمصافحة، فجعل ابن عباس المصافحة مقام الإشارة. وأما قصد المصلي للمصافحة لكل من سلم عليه فهذا لا يظهر أن ابن عباس ولا غيره يفعله. ومنع أبو حنيفة من الرد مطلقا بإشارة أو بسلام حتى يخرج من الصلاة، وهو قول جابر. وتعقب ابن المنذر من قال بالمنع فقال هذا خلاف الأحاديث. وأما إجابة المؤذن في الصلاة فأكثر الأئمة على المنع، وقال قلة من الفقهاء ورجحه ابن تيمية في الاختيار رحمه الله في الاختيارات.
أنه يردد معه ولا حرج عليه، وهذا في الصلاة. قول. الصلاة هذا قول له وجه من النظر. فمن قال بهذا القول فإنه أخذ بعموم التشريع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فقولوا مثل ما يقول. والأولى وقال مالك رحمه الله يجيبه إذا كان في النفل دون الفرض. مالك رحمه الله قال لنا أنه السنة والله وهو قول له قوة. والأولى أن يمسك عن كل قول مشروع خارج الصلاة، لعموم قولها تحريمها التكبير، وهذا هو الأدب، لأن المحافظة على كمال الصلاة بما فيها أولى من إدخال فضائل من خارجها إليها، لأن الأول فضل بيقين والثاني فضل مظنون، بل قد يكره أو يحرم على قول. ماشي بارك الله بقى. إن شاء الله توصل بوستين أو بارك الله. ترجيح أو إذا كان منسوخة قبل السلام ونيا أنا تماشاك مشروعية أقاتا اللي بيه يعني وجوب سنية عادة كمشروعية إطلاق تكفي الله فلان شد مشروعة يعني يا واجبة يا سنة مشروعية. أما جواب إشارة قولي أكثر بس يجوز السلام أو يجوز رد سلام يجوز إشارة طبعا أو ترجيح شيخه الصواب إن شاء الله. والله هرب إشارة بلا نطق. نطقا إجماع هي لسلوي نابع جواب سلام بنطق بدريته ولا منش. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهداه. ما بعد، رفع اليدين وصفته. ويرفع المصلي يديه مع تكبيرة الإحرام، ورفع اليدين هنا متفق على مشروعيته باتفاق العلماء، وهو آكد مما جاء بعده من المواضع التي ترفع فيها اليدان. لحمو جاقايا قرنكتره لما زي ما تشوار جاقايا كاتي نجدا بستن شون الركوع للركوع هالصانوا للتشهد يكم هالصانوا باش وآكد طبعا باش يأتي الكلام عليها بتفصيلها بإذن الله. وممن قال بوجوب رفع اليدين في هذا الموضع الأوزاعي والحميدي وابن خزيمة، نقله عنه الحاكم، وهذا القول مرجوح، وقد نقل ابن المنذر وغيره الإجماع على سنية الرفع. ويرفع يديه حذو منكبيه أو حذو أطراف أذنيه أو حتى يحاذي شحمة أذنيه، وكل هذا ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصحيح، جاء من حديث عبد الله بن عمر ومالك بن الحويرث وغيرهما. وتكون الأصابع ممدودة، وجاء في رواية عند الترمذي عن يحيى بن اليمان عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن سمعان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نشر أصابعه ولا تصح، تفرد بها يحيى بن اليمان وأخطأ كما قال الترمذي. أما نشره مع التفريق بينها قليلا نكأوها ناوهاش باش. قال أبو حاتم في العلل: روى هذا اللفظ يحيى بن يمان ووهم، وهذا باطل. والنشر هو بسط الأصابع مع التفريق بينهما يسيرا، وكان أحمد لا يرى نشر الأصابع عند رفعها في الصلاة. يعني أعوى لا تفريق بيوابو أعوى يعني حتى حجاوي لزاد المستقنع عند الله مضمومتي الأصابع ممدودة، فإذا كان يدريش ذكاء والله مضمومتي الأصابع فإذا كان كيكود نسين الليرة. ومس شحمتي الأذنين يعني أذنين طوى وهردوك أعواب بإبهام يعني قصد وابكا عند رفع اليدين لا أصل له. واستقبال القبلة باليدين عند التكبير لا يثبت فيه شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما ما رواه الطبراني في الأوسط من حديث عبد الله بن عمر مرفوعا: إذا استفتح أحدكم فليستقبل بيديه القبلة بيديه القبلة فلا يصح. وما رواه ابن سعد في طبقاته من حديث محمد بن يحيى بن حبان المدني راويك حبان، أما صاحبي صحيح ابن حبان وهو مدني ثقة توفي سنة 24 و100 الله أعلم. عن عمه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا كبر استحب أن يستقبل بإبهامه القبلة. إسناده صح عن عبد الله بن عمر.
ومثل قول طاووس ما رأيت مصليا كهيئة عبد الله بن عمر أشد استقبالا للكعبة بوجهه وكفيه لبشي رويلا قبلة ذكر كعت دستي برزك ده وقدميه كابو أم عمومانا أوي اللي ورد جيريك لكاد يدز برزك النوا لب رو قبلة دبي أما لبيغمبر صلى الله عليه وسلم لا يثبت فيه شيء. رواه عبد الرزاق وأبو نعيم في الحلية. وهذا أمثل شيء في استقبال اليدين القبلة عند رفعهما في الصلاة. وأما ما رواه النسائي من حديث وائل بن حجر أن النبي عليه الصلاة والسلام كبر ورفع يديه حتى رأيت إبهاميه قريبا من أذنيه، فلما أراد أن يركع كبر ورفع يديه ثم رفع رأسه فقال سمع الله لمن حمده، ثم كبر وسجد فكانت يداه من أذنيه على الموضع الذي استقبل بهما الصلاة. ففيه نظر وليس ظاهر الدلالة أيضا. وقال باستحباب الاستقبال باليدين جماعة كأبي يوسف والطحاوي وهو ظاهر مذهب أحمد، بل جزم ابن القيم في الزاد. وقال بسنية أن يستقبل بيديه القبلة وهو مذهب الشافعية والحنفية أيضا. ولكن الخبر فيه موقوف على عبد الله بن عمر. وما رواه ابن أبي شيبة في المصنف عن عبيد الله بن عمر عن عبد الرحمن بن القاسم عن حفص بن عاصم. أم عاصم كوريشيا كور عمر كور خطاب، أما حفص صاحب روايات قرآن جنية أو حفص عن عاصم للروايات. أما حفص بن عاصم هو حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب رضي الله عن الجميع. قال من السنة في الصلاة أن يبسط، وهو تابعي أقاتن ليبي وتابعي حفص، أن يبسط كفيه ويضم أصابعه ويوجههما مع وجهه إلى القبلة، فهو في السجود كما هو ظاهر من تبيب ابن أبي شيبة عليه. وابن أبي شيبة معروف باختصار الأحاديث ويوجههما دستي مع وجهه إلى القبلة. شيخ ضله هو في السجود نك دستي لك حسوس ده وهابي أنا يعني سري بنزكاني ونيا لكاتي سوس ده سري بنزكاني الروق قبلة دمي، يعني ويضم أصابعه ويوجههما مع وجهه إلى القبلة أقام الليبي، فهو في السجود كما هو ظاهر من تبيب ابن أبي شيبة عليه. وابن أبي شيبة معروف باختصار الأحاديث والخبر مرسل غير موصول. وبعض الفقهاء يقول إنه يشرع الاستقبال لأن النبي عليه الصلاة والسلام استقبل بكامل جسده القبلة واستقبل بأصابع قدميه عند سجوده القبلة، وكذلك فإنه يروى عنه عليه الصلاة والسلام قوله قبلتكم أحياء وأمواتا، وبما جاء في الوحي واجعلوا بيوتكم قبلة. كل هذا مما يدل على تعظيم القبلة وتشريفها فيما هو ليس بعبارة، فالعبارة من باب أولى. ولكن قول النبي عليه الصلاة والسلام فيما يروى عنه قبلتكم أحياء وأمواتا قد جاء من طرق لا يصح منها شيء. والله بالفعل المسلمان رو قبلة لن يجري، أما مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم لا يصح منها شيء. وأما الاستقبال بالجسد القبلة على وجه العموم في الحياة والموت، واستقبال الميت القبلة عند احتضاره ودفنه فلم يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام من ذلك شيء، وإنما الثابت عن ابن عساكر في تاريخ دمشق عن حذيفة بن اليمان أنه قال عند احتضاره وجهوني يعني إلى القبلة، وفي كلام وثبوت ليس ببعيد. وجاء عن البراء وهو ضعيف، وقد جاء من طرق عدة مضطربة لا يثبت منها شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. توقعي أوب كان أصلي مادي أكتب درس بو أم تحقيق إتقاني شيخ أم أمسر كردني بلد أي بي داش وتو دسكاري كردو كتيب والله أصلي مادة كدرس بو، وهذا لعمري عجيب حفظه الله وسدده. وقوله عليه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي مع مداومتي على الركوع. كان صلى الله عليه وسلم بردوام دستي برس كردوتو وقال صلوا كما رأيتموني أصلي. هل يقال بالوجوب أو دليل كده يقولون واجب برس كالنوا؟ الأظهر أنه لا يقال بالوجوب، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قد داوم على أفعال عدة في صلاته، ولا يقول من قال بوجوب رفع اليدين بوجوبها كالتورك والافتراش والإشارة بالإصبع والقبض أي قبض اليدين وأدعية الاستفتاح وغير ذلك. جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديث، فمن قال بالوجوب فعليه بالاضطراد
فعليه بالاضطراد في كل ما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاته. ضلي شيخ ضلي ناكري بلين واجبه لبروي بيامر صلى الله عليه وسلم چند فعلي ديكي بردوام لن يوجد كردو كشي سراي او يعني اجماعي لسروي واجب نيه ناكري هر فعلي بيامر صلى الله عليه وسلم لسري بردوام بو بالدليل صلوا كما رأيتموني يصلي بلين واجبه وغير يشهر قيدي أوي سنات دبي بيامر صلى الله عليه وسلم تارك يا دوان وازيله بهنا بقيدي شي صحيح نية جان شيخ روقي بليه والله بيكانش وكدواش دي إن شاء الله تعالى. ولم يكن أحد من السلف يقول بوجوب رفع اليدين، وكان ابن سيرين يقول ومن تمام الصلاة وبنحوه. قال أحمد والأصل أن أفعال الصلاة واجبة إلا لقرينة تصريفها. ومن أقوى القرائن الصارفة عن الوجوب شقريني وما اللي ذا كابلين أو واجبني يكم عدم اقتران الفعل بأمر خاص أو نهي عن تركه. أمري شي تهيبتي دربارة نيه أمري شي تهيبتي دربارة نيه وكو دست من روق قبله مثلا فلا يثبت فيه شيء مثلا أو عدم نقل ما يفيد المداومة أو ثبوت الترك في بعض الأحيان أو أم شوارع مهمة بتابع لحالتش إيره تسهيل من شهد التنزيل وهم الصحابة لذلك العمل أصحاب تساهلي تذابك لهندي كانوا لجماعتي كانوا ثابت بيبكني كردوا أنجامي لو يجي كردوا فلان اشتينا كرد أو دلالي هو دكاك في عمر صلى الله عليه وسلم أو بواجبنا زاني وواجب بينا بتول وعدم التشديد فيه عدم رفع يدي الأصحاب والله ثبت عن جماعة منهم لا أصحاب يا مريخ خلاص والله هكذا يظهر. فعشان دليلي كابري بتابت شافعي كان أو حديثة يعني زور بيشتب كذا مثلا كابري المسيء صلاته أو كان في أمر صلى الله عليه وسلم زور إلى أفعال صلاتي بينا يقول لك هذا مقام تعليمه إيوانية أما لو كاتيك اشتكت في هذا كم نك بس ملاحظك النادمة حكي واجب بيت يلا ونية مقام تعليمه والأخير أعوض عن التنبيه إليه كثير من المتأخرين، بل ربما لو وقفوا عليه ما اعتدوا به، لأن قول الصحابي ليس بحجة، ولا يفرقون بين أقوال الصحابة وأفعالهم على أي وجه جاءت. قال المصنف وفقه الله القيام وحكمه. قيام الصلاة ركن وفرضيته خاصة بالفريضة، وأما النافلة فالسنة، وإن جلس متعمدا فلا شيء عليه. ما بيعذرش بدان شلون نشبكا نوجه السنة عساي لثبوت ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن كان غير معذور فأجر صلاة القاعد الصحيح على النصف من أجر القائم، كما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما إن كان مريضا فالأجر له تام، كما روى البخاري من حديث أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا، فحال المرض يختلف عن حال الصحة. كابو كاتي ضلين وي بدان شلون نيشبكا نيوي خيري أوي بود نسلك ببيون يرجع أو بيعزل أجل نخرج ونيتواني هما نزل بعداشتي بود نسلك كما ثبت في الحديث. ولا حرج عليه أن يعتمد على عصا أو يتكي على حائط في الفريضة إذا كبر سن الإنسان أو كان مريضا وشق. طبعا أقل لتمن دا ضلين كبيرة لتمن أقل تمني بتشتسد ضلين كبيرة يكبر، أما لقدر حجم قوربي ضلين كبر يكبر ما يكبر ماشي. وشق عليه القيام، وقد فعل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، كما رواه أبو داود عن أم قيس بنت محصن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أسن وحمل اللحم اتخذ عمودا في مصلاه يعتمد عليه. وأما في النوافل فيجوز الاعتماد بالاتفاق وفي أي حال، والأولى تركه بلا حاجة لأنه يخالف تمام الخشوع والتواضع. السترة يعني تنام الإنسان أجر هيج عذري شيء بدأ تواني قوتشاني دارشتي بقري بدستيو اتكاء كاتسي والله تركه أولى. السترة
ويسن للمصلي أن يضع سترة أمامه إماما ومنفردا سواء عمودا أو حائطا أو رجلا أو دابة. رجلا أقر له والله جاء علماء خلاف يعني هي عادة شيء إنسان بشري بكات الستري خوي إن شاء الله تعالى أقر كسك الروي لي نبي إن شاء الله جائزة دروس والله أحناف فتايبت بيان ناخوش إنسان رو إنسان نيوش بكريو إنسان كر روي لنيوش خنك به وخافة يقع في قلبه شيء ونيا شيطانة باش أو رجلا أو دابة أو شجرة. ويسن أن يكون طول السترة مثل مؤخرة الرحل. فقد سئل شافعي كان بذراعي وين تقدير كدوني أي 50 سنتيم. فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن سترة المصلي فقال مثل مؤخرة الرحل. وقد رأى أحمد بذراع. وأما وضع الخط بين يدي المصلي فقد ورد في حديث إنسان أقر ستري دزنك ود آية خد لك إيش خوي دايا فقد ورد فيه حديث عند أحمد وأبي داود وهو ضعيف وكان أحمد يفتي به ووصف الخط أنه كالهلال أمام المصلي. جاء خلاف هي أواني كذا يقولون بالخط خط كوكو هلال وكو مان دبي أوا بكواني يعني مستقيم دبي لما زي ما أحمد حنابلوان بباشتركة يعني أوا نيو باز نبي كوان نبي والله لما زي بيما حاجة خطي مستقيم باشتري ونيا ويستحب أن يدنو منها وأن يكون بينه وبينها يعني يدنو من السترة تابكري لين زكيته وأن يكون بينه وبينها نحو 3 أذرع يعني صدو 50 سنتيم تقريبا لما رواه أحمد والنسائي عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة وصلى وبينه وبين الجدار 3 أذرع. موضع البصر في الصلاة. جماعة بيني هرس بعدين دو صف ولا هذا الزات اللي صف 50 سنتيم باطل لما زي ما ببيع عزر ببيع بيستي والله شنك والله اي سيل ذراع ببيع عزر والله. موضع البصر في الصلاة. ثم في نظر المصلي أين يضع نظره بعد تكبيره. نيوشخن تماشي شو ذاك باش أجتن لو مبحث بي نيوشخن لكاتي نيوجي تماشي شو ذاك باش. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يضع بصره في موضع سجوده وهذا خبر متكلم فيه. وجاء هذا أيضا في صلاة النبي عليه الصلاة والسلام في الكعبة عند ابن خزيمة والحاكم من حديث عمرو بن أبي سلمة عن زهير بن محمد عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة وما جاوز بصره موضع سجوده حتى خرج منها. رواية عمرو عن زهير معلولة. قال أبو حاتم في علله هذا حديث منكر. ثم لو صح فإن وضع النبي صلى الله عليه وسلم بصره موضع سجوده إجلالا لله في أطهر البقاع وليس لكونه في صلاة. ولهذا قيدته عائشة بقولها حتى خرج منها. يعني هو تابني لنيوش في أمر صلى الله عليه وسلم لنا وكعب لبري أطهر البقاع السري برزنا كردوتو سري دانا هون لأن لبروي نيوش اللي يكردو لبري نيوش كنا حتى خرج منها أتالك عبش هاتدر تعبت بموضعها يا يعني في أمر صلى الله عليه وسلم أو لبرونا نكردو كلنا ونيوش ده بينما الشرف مكان ومقام كعبة يعني بقي على ذلك حتى بعد تسليمه من الصلاة. وهذا خضوع وخشوع لا يختص بالصلاة. وصح ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في موضع بصره في الصلاة أنه كان إذا أشار بإصبعه لا يجاوز بصره إشارته. نكاتي تشهد باش. وهذا أمثل شيء جاء فيه ومعلوم أيضا ويأتي الكلام عليه. والمصلي ينظر فيما شاء مما هو أخشع له إلا أنه أنا مختار إليه شيخة. والمصلي ينظر فيما شاء طبعا بهندي الشرط جاري كم مما هو أخشع له زياتر لا تشدا خشوعي بودي هاي جاري مثلا تمشي إمامك كا خشوعي زياتر بودي تمشي موضوع السجود دخا خشوعي بودي زور شاك شي بردم خوي دكا زور شاك بلان إلا أنه يحرم عليه النظر للسماء لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. ويكره له الالتفات يمينا ويسارا إلا لحاجة بمل يكره الالتفات إلى اليمين واليسار إلا لحاجة. أما بتشاو صورة عندن مكروه نية أقولتي أقل خشوع جير أنا ضلهم خشوع تكتونك مكروه هنك تشاو متنيا مجرد تشاو صورة. أما صن صورة عندن نزانا أو يعني فرق يعني أو استقبال تيك ده
فإن احتاج إلى الالتفات بلا انحراف للبدن فلا بأس. من ضال خريكا لأولادك يملي بصورة زور طبيعي مثلا كي يسمع صوتا يشغله عن صلاته، أو يرى طفلا أو أعمى يخشى أن يقع فيما يضره، فلا حرج عليه أن يلتفت ليطمئن. ويحرم عليه الانحراف عن القبلة لأنه يبطل يعني الصلاة. بسينك. أما اللحظ ببصره يمينا وشمالا والنظر إلى الإمام أو موضع القدمين أو موضع السجود فلا بأس به، فينظر فيما هو أخشع له على السواء. وقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يطأطئ يعني يخفض رأسه كما رواه البيهقي في سننه من حديث يونس بن بكير عن عبد الله بن عون عن محمد قال هو ابن سيرين قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى رفع رأسه إلى السماء تدور عيناه ينظر ها هنا وها هنا، فأنزل الله عز وجل قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فطأطأ ابن عون يعني خفضه ونكس في الأرض. ورواه الحاكم والبيهقي عن سعيد بن أوس عن ابن عون عن ابن سيرين عن أبي هريرة موصولا والصح المحفوظ الإرسال كما قاله البيهقي. خبرك مرسل أو خبر يرى بردو ضعيف. ثم هل يلزم من طأطأة الرأس باش إنسان كسري نزم كردوا يعني إلا ما نيويت ما شجع يسوزكي لك أنه كان يضع بصره موضع السجود فقد يطأطئ الإنسان رأسه وهو ينظر إلى كفيه أو ينظر إلى أصابع قدميه أو ينظر إلى موضع السجود أو ينظر أمامه، لأن البصر لا تملكه الطأطئات، وإنما الطأطئات تعني الخشوع والسكينة والتأدب بين يدي الله سبحانه وتعالى، فهذا غاية ما تدل عليه. ولكن النظر إلى موضع السجود جاء عن بعض السلف، فقد قال سليمان الخولاني رمقه يعني نظر إليه مع التأمل. رمقه يعني نظر إليه مع تأمل. رمقت عمر بن عبد العزيز في صلاته فكان بصره إلى موضع سجوده، وبه قاله مسلم بن يسار رواه عنه أبو قلابة وراه أبو حرة عن ابن سيرين والعوام عن النخعي أخرجها ابن أبي شيبة. وقد قال أبو حنيفة والشافعي وأحمد بمشروعية جعل البصر بموضع السجود في الصلاة. أما مالك رحمه الله فيرى أنه ينظر جهة قبلته رو قبلة. مالك رحمه الله بيوا جاء وانا لمزقوته منظور الاستفادة من براسك إنه غلط إمام يعني يشك معناه لو مسألة مالك إمام هذا سرقت كانت غلط الله سبحان الله شو ندي والله كمن نظر فرقي أمن دور الدرة هو محمد يخو معنا ديكاك. وقد فصل في هذا جماعة من الفقهاء وعلقوا الأمر بحسب خشوع الإنسان كما نص على ذلك في المبسوط. ونقل عن الطحاوي رحمه الله أنه إذا كان في قيام ينظر إلى موضع السجود، وإذا كان في ركوع ينظر إلى قدميه، وإذا كان في سجود ينظر إلى أنفه. وقال بنحو هذا شريك القاضي، وهذا تفصيل لا دليل عليه. وأما وضع البصر في حال التشهد والإشارة بالإصبع فقد جاء في حديث ابن الزبير. ويجوز أن تقول إصبع، يجوز. نزيش إنه ده وجه كده درسته أصبع وأصبع وإصبع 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 جماعة تشتغل والحين هرتوني خليني طواه. قد جاء في حديث ابن الزبير عند أبي داود والنسائي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد في التشهد وضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى وأشار بالسبابة لا يجاوز بصره إشارته. وقد رواه الإمام مسلم رحمه الله ولم يخرج هذه الزيادة لا يجاوز بصره إشارته، فدل على عدم اعتداده بها. وقد تفرد بها محمد بن عجلان، وتفرد بها عنه يحيى القطان عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه، والأشبه أن الحمل فيها على ابن عجلان. يعني هذا كان لا يوري داوى علي ابن عجلان محمد يكون عجلان أو الله يكرد وأم زيادة لا يجاوز بصره إشارته، فربما رواها مرة جاري روايات يكردو جاري وتركها أخرى،
وأما القطان يعني يحيى بن سعيد القطان فمع جلالته يمكن أن يخطئ في اسم راو أو لفظة مثلا. أما زياديجي طاولة حديثك يحيى كري سعيد قطان دلان عبد الرحمن يكري مهدي كهاتوتا بصرة قلتي أو شو طالبي حديث بوبني مراجعي لقل كمو مذاكري لقل كمو باني طبعا يحيى كري سعيد قطان يا البنار يحيى كري سعيد قطان هذا تجنجبو حلو فلان بولا حديث تيان هات شون بو تي قلت أرسلوا طالبا أرسلتم شيطانا أو استنى أو ريجي لقل ناقري وامسل لبره نهلا ذاك نحيد حموي لبره ودو طريقي لبره ولو سر ديته أو تعلمون نارد بان كاكا برحال يحيى كري سعيد قطان ناكري يعني جلالة زوري ليش من رأيك الله كاقينا نظام لكن زيادة في نص فقهي مع العلم يحيى كري سعيد قطان فقيه يفهم تزاني وزيادة كارثات نيته مثلا وأصلا ليت يقناتي فهذا بعيد من مثله لفقه رحمه الله. كان حنفي المذهب رحمه الله. وراه الإمام مسلم من حديث الليث بن سعد وأبي خالد الأحمر عن محمد بن عجلان ولم يذكر وضع البصر على الإصبع. ورواه ابن عيينة عند أبي يعلى في مسنده وزياد بن سعد عند أبي داود وعمرو بن دينار عند أبي عوانة في مستخرجه كلهم عن محمد بن عجلان به ولم يذكروا الزيادة. رواه عثمان بن حكيم عند أبي داود ومخرمة بن بكير عند البيهقي عن عامر به ولم يذكروها. سبحان الله بين يدي يعني الله يصير تشكردوا لي دخلنته هذا عجيب فرزان. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وهذا أصح خلاصة برزان وكل شيء يعني لو مسألة تماشاكرني بنجا لكاتي تشهد لا يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرفوعا وثبت عن عمر وابنه عبد الله لا وجه لحكم رفع داية حقيقة شو الأخوان نايكل. وقد جاء في حديث عبد الله بن عمر وهذا أصح يعني أو زيادة حديث مرفوع كصحيح له. وقد جاء في حديث عبد الله بن عمر عند النسائي بمعنى حديث ابن الزبير وهو غير محفوظ فقد تفرد به إسماعيل بن جعفر عن مسلم بن أبي مريم عن علي بن عبد الرحمن المعافري عن عبد الله بن عمر وخالفه في روايته هذه سفيان الثوري ومالك بن أنس عن مسلم به عند مسلم في صحيحه فلم يذكروا وضع البصر. وهذا الذي مال إليه الإمام البخاري أنه لا يثبت شيء في وضع البصر يعني مرفوعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في وضع البصر فقد ترجم في كتابه الصحيح قال باب رفع البصر إلى الإمام في الصلاة ويشير بهذا إلى ضعف ما جاء في هذا الباب. ولهذا قال ابن عبد البر في التمهيد بعد إيراد أقوال العلماء وشيء من أدلتهم هذا كله تحديد لم يثبت به أثر وليس بواجب في النظر والذي يدل على ضعف ما جاء في هذا الباب يعني إنسان يجي لكاتي نوجه تشاوي لشو دابني أولها أن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه يلمح من حوله ويعرف ماذا يصنع وهو في الصلاة كما روى أحمد وغيره عن علي بن شيبان أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم بمؤخرة عينه إلى رجل لا يقيم صلبه في الركوع والسجود فقال لا صلاة لمن لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. دي كابراي بينيو كفشتي تورازنا كردو تو يواني دي عارف يا صلى الله عليه وسلم دنيا تماشي جالس وزكينا كردو. وكون المصلي يلمح سواد من بجواره أو خلفه لا ينافي نظره لموضع سجوده لكن لا يجتمع النظر لموضع السجود مع معرفة حال من يصلي خلفه عن يمينه ويساره يعني توصل بشتيه أيتم ركوعه وسجوده أم لا. ثانيها أن الصحابة كانوا يصفون حال النبي صلى الله عليه وسلم. المقربان السلام ورحمة الله وبركاته. خير من قربان خير يا ربي. شيخ خينا. ثانيها أن الصحابة كانوا يصفون حال النبي عليه الصلاة والسلام في الفريضة ويذكرون اضطراب لحيته بالقراءة. وكو خباب يقول يا رب بخاري رحمة الله بلي يدجرته. قال لي دبسن بيامر صلى الله عليه وسلم لصلاة السرية كان مثلا نيورو دعاء فاتحة سورة يخين قالوا نعم بس زانيت جلد جنابه فنو باضطراب لحيته يباشا مأموم لدواء وتماشي جالس وزدي خويب كاتشون اضطراب لحية إمامي دميني هذا يدل على أنه ينظر إليه
كما في الصحيح عن خباب مما يدل على أنه لم يكن ينظرون إلى موضع السجود. بهذا استدل البخاري على تبويبه فأورد حديث خباب. وقد جاءت نصوص كثيرة يذكرون فيها صفة قيام النبي عليه الصلاة والسلام في الفريضة وحاله وصفة ركوعه وسجوده وسلامه صلى الله عليه وسلم حينما يسلم يمينا وشمالا، مما يدل على أنهم كانوا يرقبون النبي عليه الصلاة والسلام ولم يكونوا ينظرون إلى موضع سجودهم. وفي قصة حمل النبي عليه الصلاة والسلام ولابنة بنته أمامة بنت زينب وهو يصلي بالناس ووصفهم له وهو يضعها إذا ركع ويحملها إذا قام، بيان لذلك أيضا. بینیویانە و زانیویانە داڵەکە هەڵدەگرێ و دایرێ و دیارە تەماشای پێغەمبەریان کردووە صلى الله عليه وسلم. ثالثها أن تعليق الأمر بموضع معين ينافي المقصد الشرعي من الخشوع في الصلاة، فإن الخشوع في الصلاة الأولى عدم تقييده بموضع، وإنما تعليقه بما هو أخشع للعبد في صلاته، فيقال إن المصلي يضع بصره فيما هو أخشع في صلاته، فإن كان الذي هو أخشع في صلاته أن ينظر إلى الإمام فلينظر إلى الإمام، وإن كان الذي هو أخشع في صلاته أن ينظر أمامه فلينظر أمامه، أو ينظر إلى موضع قدميه أو إلى كفيه أو عن يمينه أو عن يساره، إلا أنه لا يلتفت فيكره له ذلك ويحرم عليه النظر إلى السماء. وحسب المصلي أن يقبل على صلاته فإن فيها شغلا ولا يلتفت يمينا ولا شمالا، ومن فكر فيما هو فيه وفي عظمة من يواجهه شغله ذلك عن التفكر في غيره، فضلا عن أن يضع بصره فيما يشغله. وقد روى ابن ماجة عن مصعب بن عبد الله المخزومي عن عمته أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم في نظر المصلي إلى موضع قدميه ولا يصح. وأما إغماض العينين چاو داخستن فاتفقوا على أنه يكره إذا كان لغير حاجة. وأما إذا كان لمصلحة كالخشوع فلا يكره، بل رجحه حينئذ ابن القيم وجماعة من المالكية والشافعية، وأشار إليه ابن عابدين من الحنفية، والله أعلم. فرموا شيخ. قال المصنف وفقه الله: صفة وضع القدمين حال القيام. وأما وضع القدمين في القيام في الصلاة فالسنة أن يقوم معتدل القامة غير صاف بين قدميه، يعني قاتي بيكون النسين، غير صاف بين قدميه، قاتي بيكون النسين. فإلزاق إحداهما بالأخرى خلاف السنة وإجماع الصحابة، فقد روى ابن أبي شيبة في مصنفه من حديث وكيع عن عيينة بن عبد الرحمن قال: كنت مع أبي في المسجد فرأى رجلا بابي عيني كر عبد الرحمن بابي عبد الرحمن كر الجوشني غطفانية لتابعية الثقة، لا الله يكر عباس وغيره يجل أصحاب رضي الله عنهم روايته. كنت مع أبي في المسجد فرأى رجلا صافا بين قدميه فقال: ألزق إحداهما بالأخرى. لقد رأيت في هذا المسجد 18 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ما رأيت أحدا منهم فعل هذا قط. ولو راوح بين قدميه بأن يجعل اعتماده على واحدة دون الأخرى عند إطالة الصلاة فهو أنشط له. راوح بين قدميه أي قام على كل منهما مرة، فبالثقل وقرساي خويا قربزان إنه ركض دريج دبته أسا قريه كان توزج لأرز جياكاته وتاوك إسراحتي شي بداتي يا أخوي بسر لا كان دابداته أو يدي كان إسراحة بكا بنورة أو بتعبد قربزان إنه ركض دريج دبته، يعني راوح يعني بنورة راحت يعني بداتي، راوح يعني بنورة راحت يعني بداتي بأن يجعل اعتماده على واحدة دون الأخرى عند إطالة الصلاة فهو أنشط له، وهو الأولى إذا كانت الصلاة طويلة. فقد روى النسائي في سننه من حديث ميسرة بن حبيب قال: سمعت المنهال بن عمرو أجر لا أو لدوي منهال ولا سبيكيو منهال نخرني وستليش دكتور أجر لا منهال ولا سبيكيو لا دوي منهال لا ابن عمرو همزة هيبو ذكرته. يحدث عن أبي عبيدة عن عبد الله بن مسعود أنه رأى رجلا قد صف بين قدميه قال: أخطأ السنة لو راوح بينهما كان أعجب إلي. حديث صحيح. عن أدعية الاستفتاح
ويشرع بعد تكبيرة الإحرام أن يذكر ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدعية الاستفتاح. وأدعية الاستفتاح قبل الاستعاذة وهي عامة في كل صلاة إلا في صلاة الجنازة على قول الجماهير. وقال بعض الفقهاء كالحنفية وبعض فقهاء الشافعية والحنابلة بالمشروعية فيها. الصواب عدم المشروعية وهو معتمد المذهب، معتمد مذهب الشافعي كان أويا استفتاح للصلاة جنازة لا ناخمره. والصواب عدم المشروعية لأنها مبنية على التخفيف فليس فيها ركوع ولا سجود ولا دليل على الإتيان بها. والإتيان بدعاء الاستفتاح سنة عند جمهور العلماء وهو قول أبي حنيفة والشافعي وأحمد خلافا للإمام مالك، فإنه قال بعدم مشروعية أدعية الاستفتاح بل نقل عنه بعض الفقهاء من المالكية البدعية ولعل الدليل لم يبلغ، فقد كان بعض السلف قبله لم يبلغهم ذلك كابن مسعود وأصحابه فقد كانوا لا يعرفون الافتتاح. بتعبت بيامر صلى الله عليه وسلم هيك كاد بدن جبرز نيخندو ونيا دشي نيزانا أسهي ليان بشارته. ويقابل ما نقل عنه ما حكاه ابن رجب في الفتح عن بعض الحنابلة أنهم قالوا ببطلان صلاة من لم يدعو بدعاء الاستفتاح وهذا بعيد. يعني الرجل مقابله وقول مالك يقول في بعض الروايات بالبدعية أو أيضا بالاشتراط نيخنن وجب طاب. ودعاء الاستفتاح سنة لثبوته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديث وصيغ عديدة منها حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتة قال أحسبه قال هنيهة يعني مدة يسيرة. فقلت بأبي وأمي يا رسول الله أو بأتي بضلين باقي تفتيه يعني ببابو داك مو بقربان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إسكاتك بين التكبير والقراءة ما تقول قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد رواه البخاري وغيره وهذا أصح خبر. أو بضلن أما أصلي بابك أصح شيء في الباب ما نونيش تيجي كي كذا صحيح نية. ومنها حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه في قول النبي عليه الصلاة والسلام حينما استفتح صلاته وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. تائرة لمذهبي أمدا باشترين دعاء استفتاح لمذهبي أما أو دعاء تائرة سندها شيخ رخني شيش دقري لا اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك أخرجه مسلم. ولكن هذا الدعاء إنما هو استفتاح لصلاة الليل كذا قاله النبي صلى الله عليه وسلم كما قال البزار حينما أخرج الخبر قال إنما احتمله الناس على صلاة الليل وجزم بذلك أحمد بن محمد. والله ما مانعني لو لن يجي فرزا بخندري أو مانعني لو يجي فرزا بخندري. وجاء عند أبي داود في سننه وكذا الترمذي الصلاة في المكتوبة يعني في الصلاة المكتوبة للزيادة في الصلاة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في الصلاة المكتوبة وهذه اللفظة غير محفوظة. ولو دعا به في الصلاة المكتوبة من غير مداومة فالأمر واسع. ومنها حديث ابن عمر عند مسلم قال بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل من القوم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من القائل كلمة كذا وكذا قال رجل من القوم أنا يا رسول الله قال عجبت لها فتحت لها أبواب السماء قال ابن عمر فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. ومنها حديث أنس بن مالك فيما رواه الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالناس فجاء رجل قد حفزه نفس أناسي سوار بو يعني تنقل لبريبة بلهات وبني وجكا فقال هذا الرجل الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما قضى الرسول صلى الله عليه وسلم صلاته قال أيكم المتكلم بالكلمات فقال رجل جئت وقد حفزني النفس فقلتها
فقال: رأيت 12 من الملائكة يبتدرونها أيهم يرفعها. شبزانا أم حادثة دووبارە بووەتەوە لە دوای ڕکوع وانیا ئەوەکو بخاری ڕەحمەتی خوای لێبێ دەیجێڕێتەوە لە ریفاعی کوڕی ڕافعی زوڕەقیەوە رضي الله عنه. وكذلك حديث عائشة رضي الله عنها فيما جاء في السنن من حديث عمرة عن عائشة أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يستفتح في الصلاة بقوله: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أما باشترين دعاء استفتاح لا حنابلة يعني بلانو لهميان مقدم ترى قريه كان بخينا كان باشا أو بخينا. وهذا الخبر لا إله غيرك لا إله غيرك لا إله غيرك. وهذا الخبر لا يصح مرفوعا عن عائشة إنما ورد عن عمر. قال ابن خزيمة في الصحيح: أما ما يفتتح به العامة صلاتهم بخراسان من قولهم: سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ولا نعلم في هذا خبرا ثابتا عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أهل المعرفة بالحديث، لكنه ثابت عن عمر بن الخطاب موقوفا يعني من كلامه من غير إسناد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد أخرجه الإمام مسلم في صحيحه وقد صححه ابن خزيمة نفسه في صحيحه. وثبت عن بعض الصحابة أنه كان يستفتح به بنحوه كعثمان بن عمر، وكان أحمد يذهب إليه. والسنة في هذا باشا زاد للصيغة لك يا مروه صلى الله عليه وسلم ثابت ودعاء استفتاح تبكين هميان بيكو بخينين وكم مذهبي شافعي فنون أجر مجال هبو أجر بوار هبو هموان جمع كاباشا شافعيان أوان ليش أجر مجال هبو يان هرجالو يشان بخينين. والسنة في هذا أن يغاير الإنسان بين دعاء ودعاء ولا يجمع بينها في صلاة واحدة، فإن جمع بينها فيظهر أنه خلاف الأولى، لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يسكت هنيهة. في أمر صلى الله عليه وسلم مدتش كان بيدندب مدة كمان زيك دعاء في هذا ما هم ينبيك أو كما جاء في حديث أبي هريرة في صحيح مسلم: وهنيهة يعني قدرا يسيرا مما لا يكفي لأداء هذه الأذكار جميعا، وإنما هو يغاير بينها. والقرينة على هذا الفهم أن النبي عليه الصلاة والسلام لو قرن بينها فمن سمع الأول لماذا لم يسمع الذي بعده؟ بو بيكون يجرّا أجر همواني دخل ويشي أو بارتي دجرته مثلا شي واي كذا وبشي يجولي بو ويديك يجولي النبي قال في صلى الله عليه وسلم هو يدخن لماذا لم يسمع الذي بعده؟ ومن سمع الآخرة لماذا لم يسمع الذي قبله؟ فلم يروي أحد من الصحابة استفتاحين من وجه يثبت، ولم يثبت أن هذه الأذكار جاءت في خبر واحد. وإذا ترك المصلي دعاء الاستفتاح في الركعة الأولى عامدا أو ناسيا ولم يفعله فيما بعدها لم يفعله فيما بعدها لأن محله قد فات، وفعله في غير محله إحداث وابتداع. ثم إن هذا الدعاء سمي دعاء الاستفتاح، وذكره في غير ابتداء الصلاة مخالف لما شرع له. ولو ترك دعاء الاستفتاح بعد تكبيرة الإحرام حتى شرع في القراءة أو التعوذ فقد فات محله أيضا، فلا يأتي به لأنه سنة فات محلها. طبعا أقل بيه شو أعوذ بالله كل دستي كذب فاتحة خندن طبعا كاتي دعاء استفتاح نامنه. وإذا فات المصلي شيء من صلاته كأن يدرك الإمام في إحدى الركعات فإنه يأتي بدعاء الاستفتاح لأنه يستقبل أول صلاته إلا أن يخاف من اشتغال فوات شيء ركن أو واجب من صلاته كالركوع مثلا، فالواجب فيه متابعة الإمام وترك الاستفتاح. كوابود الله شيخ واختيار ذكر أجر للركعتي دون مثلا بإمام راقش بالنسبة أو ركعتي كما أجر نترسل لو الركن يجلك يزدتي بعد دعاء استفتاح بخير واضحة. ولا يأتي بالذكر إلا في حال القيام إذا أدرك الإمام أول ببيه بإمام راوي نقل الركوع إمام الله والله خسر داين يجي من دعاء استفتاح ذكر يعني
وإذا أدركه في التشهد وإذا أدركه في التشهد أو الركوع أو السجود فجلس أو ركع أو سجد فإنه يأتي بالذكر المشروع في حالته تلك دون دعاء الاستفتاح. وإذا كان الإنسان يصلي تطوعا ركعتين فيكفيه استفتاح واحد لأول ركعتين، لأن حكم الصلاة المتصلة كصلاة الليل واحد ولو فرق بينهما بسلام. قال المصنف وفقه الله الاستعاذة. أجل ما عنده حاجة مساعدة خانته قرود ما عنده قرود ما عنده عندنا قرود ما عنده كده بس ليه مخنا ما أجر قرود ما عنده بقى مخنا. قال المصنف وفقه الله الاستعاذة وصيغها وحكمها. وبعد الاستفتاح يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم على الصيغ الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مما جاء عنه. وأما ما رواه الإمام أحمد وبعض أهل السنن أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يستعيذ في صلاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فهو معلول. فهو ضعيف. قال عبد الله بن أحمد لم يحمد أبي إسناده باش باس إسناده هنا ذكرت يعني كان يضعفه. فقد جاء من حديث أبي سعيد الخدري وفي إسناده علي بن علي الرفاعي ولا يحتج به. وجاء من حديث عائشة وأعله أبو داود. وجاء من حديث أبي أمامة وفي إسناده مجهول. وجاء من حديث جبير بن مطعم وفي إسناده عاصم العنزي وهو مستور. واضطرب عمرو بن مرة فرواه مرة عن عباد بن عاصم ومرة عن عاصم العنزي. وجاء من حديث ابن مسعود وفيه عطاء بن السائب وقد اختلط بأخرة يعني كوتاغاين تمني. وقد روى عنه ابن الفضيل بعد ذلك فيكون ضعيفا. واختلف العلماء في صيغ الاستعاذة أيها أفضل، فاختار الشافعي وأبو حنيفة وأكثر القراء وأبو عمرو وعاصم وابن كثير وغيرهم. ابن كثير قارئ بلى الاستعاذة بأعوذ بالله الاستعاذة يعني اختار الاستعاذة بأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بقول الله تعالى فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. واختار أحمد والأعمش والحسن بن صالح بن حي ونافع وابن عامر والكسائي الاستعاذة بأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونقل حنبل وغيره عن أحمد أنه يستعيذ بأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله هو السميع العليم، وهو مروي عن الحسن والثوري لقول الله تعالى فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. واختار ابن سيرين وحمزة الزيات الاستعاذة أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. ابن الجزري رحمة الله بن الفلمي روي استعيذ بالله من الشيطان الرجيم عن حمزة ولا يصح عنه. استعيذ بالله من الشيطان الرجيم لا يصح عن حمزة طبعا مثلا قارئة. وبكل ذلك ورد الأثر والأمر واسع في ذلك. برمزان. وقد استقر صنيع أهل الأداء على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا خذ شيخ خد دخينه. قال الداني أبو عمرو الداني الله اعلم أن المستعمل عند الحذاق من أهل الأداء في لفظها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دون غيره، وذلك لموافقة الكتاب والسنة، وبه قرأنا على مشايخنا والله أعلم لجميع القراء حتى ورش القني وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم غير أواني شخصنا. استقر أهل الأداء على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وخذ قرآن دخينه طبيعية طيبين. أما لخزمت ما وصل لخزمت الشيخ وكو ختم وكو إجازة لا. وذهب قلة من العلماء إلى وجوب الاستعاذة منهم ابن حزم في أعوذ بالله واجبه استدلالا بعموم قول الله سبحانه وتعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، والأظهر الاستحباب الله أعلم. البسملة وحكم الجهر بها. هلا بالأول من دخلناك أو بكيك في موتي. وبعد ذلك يقول أي المصلي بسم الله الرحمن الرحيم لبو فاتحة. وقد ذهب بعض العلماء إلى وجوبها. وخلاصة الكلام في هذه المسألة أن من كان يقرأ برواية من عد من القراء بسم الله الرحمن الرحيم آية من الفاتحة
لم تجزئه الصلاة إلا بالبسملة. شو كأوان لايف كدلن فاتحة مخندو ما بقراءة إمام عاصم دخلين ونيا كدلن فاتحة مخندو بقراءة إمام عاصم يعني بسم الله شنقول بسم الله الرحمن الرحيم النكر لقراءة إمام عاصم تفاتحة وتمام وكمال نخندو كعاصم بن أبي النجود وحمزة والكسائي وعبد الله بن كثير وغيرهم من الصحابة والتابعين. وذهب إلى هذا القول الشافعي وغيره يعني وجوب البسملة. ومن كان يقرأ برواية من لا يعدها آية من الفاتحة فهو مخير بين أن يبسمل وبين أن لا يبسمل كابن عامر وأبي عمرو ويعقوب ونافع في بعض الروايات عنه. وقال مالك بعدم قراءتها قبل الفاتحة. دون ملاحظة هذه بأقات النبي جارية كميان أوقظ لطول تاريخ إسلامي زوري هذا السبب إمام بسم الله بخوين يا بسم الله نخوين والله أعلم سببي أو خلافش أو إلى سردمي أئمة متبوعين شافعي ومالك وأبو حنيفة وأحمد وغير أوان رحمهم الله قراءات جمع نكراو. شافعي رحمة إخوالي لما كان في قراءة مكة بقراءة ابن كثير خنديتي أنا بسم الله الرحمن الرحيم آياته شافعي تصوري هناك شون فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم ونيا مثلا مالك بقراءة نافع دخل قراءة أهل مدينة نافع بو اعتاموا دشي زور باشا بسم الله الرحمن الرحيم أدني تيدا والله مدواي أو كعلماء هاتون هم قراءات يعني بمجتمعي جيشتو تدا زيان متواتر قراءة متواتريان جيشتو تدا 17 مثلا وهو حافظ ابن حجر جوان أو مثلا لرمبوته وبابا وقتها فات قراءاته نقول ما نشي لقرآن لقرآن يا لقرآن يعني لو قراءة لقرآن بشش قرآن ولو بشش قرآن نين زور طبيعي مسألة قصة ترى أو هيك هو تفصيلي شيخ جوان هو بيش أو ابن حجر جوا يفرمو سيوطي جوا يفرمو جماعة المحققين ما يفرمو أويك دو يسائم باسي وذكين بسم الله بكري يا نكري أما إمام بدنجي برس دي الله يا بدنجي نظم أو اشتيشي كي دو هاي ديتي قلي ما كان باشا بريان. وعلى أقل أحوالها هي سنة مسنونة كان العمل على قراءتها قبل الفاتحة عند أكثر الصحابة ومن جاء بعدهم وإن كان أكثرهم لا يجهر بها ولا ينبغي أن يداوم على تركها أحد. ثم إنه لا يختلف اثنان من أهل الإسلام في أن هذه القراءات حق كلها مقطوع به رواها نبينا صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن رب العزة والجلال. وعلى هذا فالبسملة في قراءة صحيحة آية من الفاتحة وفي قراءة صحيحة أخرى ليست آية من الفاتحة. والبسملة فيها أحكام عدة ومسائل كثيرة متشعبة وقد صنف فيها جماعة من العلماء المصنفات. صنف في أحكامها ابن خزيمة وابن عبد البر والخطيب البغدادي وأبو شامة الدمشقي والشافعي وكذلك ابن عبد الهادي وابن الصباني له الرسالة الكبرى في أحكام البسملة وغيرهم من الأئمة. سيطشكي بناء ميزان المعدلة في حكم البسملة. ولكن ما يعنينا هنا الاستفتاح بها قبل الفاتحة. فمنشأ الخلاف عند العلماء هو ورودها في بعض القراءات وعدم ورودها في بعض خلافك اللي هو دروس بوه. فيقال إن القرآن أنزل على 7 أحرف ومن هذه الأحرف ورود لفظ في بعض الأحرف وعدم وروده في أحرف أخرى. وهذا كما أنه في البسملة كذلك في بعض الحروف في كلام الله كما في قول الله سبحانه في سورة الحديد هو الغني الحميد فهو جاءت في قراءة ولم تأتي في قراءة أخرى. وكذلك في قول الله سبحانه لم يتسنه فالهاء جاءت في قراءة ولم تأتي أخرى بذكرها وكلها صحيحة بالحذف والإثبات كلها متواتر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك في ذكر بسم الله الرحمن الرحيم في أول الفاتحة فمن أثبتها على قراءة فإنه يقرأها ومن لم يثبتها على قراءة فإنه لا حرج في ذلك. وأما الجهر بالبسملة أما مسألة دوم جاء إمام لو جاءني بدن جبرس قرآن نخينا تولى قال فاتحة بسم الله بدن جبرس ذكاء فلم يثبت في الجهر بالبسملة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر وما جاء فيه من الجهر من أخبار فكلها ضعيفة. أو قاعدي ورقلن لا يخوت أو قاعدي شون قاعدة حديثي كذا الله حرفا مديقوتي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ضعيفة زيادة وما تأخر يعني كم دي ضعيفة
أمش رواية أما قاعديني هروا هذا ذلك دار قطني رحمة خالي بالدعاء جمع والرخصني زور بو أحاديث لا يصح في الجهر بالبسملة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء، فكلها ضعيفة والأئمة النقاد على ضعفها. ولذلك قد أخرج البخاري ومسلم من حديث قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. ولفظ لمسلم فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، وليس فيه ذكر البسملة ولا الجهر بها، ولو سمعوه يجهر بها لقالوا يفتتح بالبسملة. هكذا رواه يعني بذكر بسم الله الرحمن الرحيم عن أنس 15 نفسا: إسحاق بن عبد الله وأيوب السختياني وثابت البناني والحسن البصري وحماد بن أبي سليمان وعائذ بن شريح وقتادة بن دعامة وأبو قلابة ومالك بن دينار ومحمد بن سيرين ومحمد بن نوح ومنصور بن زاذان وأبو نعامة بفتحة وأبو نعامة ثمامة بن عبد الله وداود بن أبي هند ويزيد بن أبان الرقاشي. اللهم حميد ورواه حميد عن أنس فذكر البسملة. لا سيم يخن يدي يخن الله يقرب بسم الله نكرة اشتشي ديكي بسم الله ذكري وني جهر لا ما أنا وين بسم الله بدنجي نزم كذي في أمر صلى الله عليه وسلم أو ها قاتن ليبي يقولون أول مسألتين قال ترى ما في أمر صلى الله عليه وسلم بسم الله كذي وبلان بدنجي نزم وأنس هو من أعلم الناس بحال النبي صلى الله عليه وسلم فقد صحبه مدة 10 سنين، ثم صحب أبا بكر وعمر وعثمان 25 سنة ولم يحفظ ذلك ولم يذكره ولو مرة، فدل على عدم مشروعية الجهر بها. ولا يصح في الجهر بالبسملة حديث مسند. وقال بالجهر بالبسملة الشافعي وجماعة، وقد ثبت الجهر بها عن جماعة من الصحابة كعمر بن الخطاب وابن الزبير ومعاوية وغيرهم. روى ابن أبي شيبة وعنه ابن المنذر عن عبد الرحمن بن أبزة أن عمر جهر ببسم الله الرحمن الرحيم. وفي المصنف أيضا عن بكر المزني أن ابن الزبير جهر بها ويقول ما يمنعهم منها إلا الكبر. سبحان الله. أخرج الشافعي في الأم والبيهقي عن عبد الله بن عثمان بن خثيم أن معاوية جهر بها، وثبت عن عمر أنه لم يجهر، وهو المعروف عنه كما تقدم. رواه عنه أنس ظن باشا أبو وائل وكذلك المعروف عن ابن الزبير عدم الجهر، كما رواه ابن أبي شيبة عن هشام بن عروة أن أباه وابن الزبير لا يجهران بها. بل قد جعل عبد الله بن مغفل ذلك إحداثا، هذا بدعي زاني بسم الله كذا من دنجي برس، كما روى الترمذي في سننه من حديث الجريري عن قيس بن عباية عن يزيد بن عبد الله بن المغفل قال سمعني أبي وأنا في الصلاة أقول بسم الله الرحمن الرحيم، فقال أي بني محدث إياك والحدث. قال ولم أرى أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أبغض إليه الحدث في الإسلام يعني منه. قال وقد صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أبي بكر رضي الله عنه ومع عمر ومع عثمان فلم أسمع أحدا منهم يقولها، فلا تقلها إذا أنت صليت فقل الحمد لله رب العالمين، أي لا يجهر بذلك وإن كان يقرأها. وما جاء في الجهر من شكا إنسان بتنياش هات بلا جهري هردين برز دكاتره ونيا إنسان بتنياش نيش بكا جهر مثلا دور ركعاتي سردين نيجي مغرب جهر تيداتها بنيا بجماعة سنة وايا ونيا أو معتمدي مذهبية ما شواني حادث الشاد طبعا وش تجي ولا مصاب بارك الله فيك يعني أو لو كاتش جهري بيناك حتى قربتنياش يجي كرت الله أعلم. وما جاء في وما جاء في الجهر من أحاديث ومرويات فقد روي في هذا بضعة أحاديث وكلها ضعيفة، ويكفي في هذا أن العلماء قد نصوا على أن أعلام المسائل ومشهورها إذا لم يخرجها البخاري ومسلم
فإن هذا دليل على ضعفها، ولهذا مال غير واحد من الحفاظ إلى ضعف أحاديث الجهر بالبسملة. رزان أو قاعدة زور مهمة كاتك مسألة شي مهم خلق زور بيويستيان بي دبي بخاري مسلم إهمالي ذاك أنا حديثاني لو باب تداهن ما نيوايا بلانا وصحيح نية. أنا طبعا ناقول جبلنا وحادثاني أنا نجيشتوتي أو حادثة مهمة وحساسة أنا كخلق شيء بيان دبي ناش كون جبلي مثلا لبيري عن سوهر دوشان دي مهمة أوش قصيه دي أو برلاني أمسر ضلين هيك كان لسر شرطي بخاري مسلم خصوصا لا يصح لا بتعبد يعني عدم يصح حتى مشاكل صبر كوكرا ونتوا زور بيان هيك يعني لا صحيحني أو مسألة حساس وقوراني برانا ده مشاكل برزان قصدي فصدي علم حيث يكون بيضان درباريح فصدي علم فضل العالم وفضل على مثلا أما لم يخرج البخاري مثلا ولم يخرج مسلم خرجه أصحاب السنة لبرتي لفظ علم نزان البخاري كم حديث ذهنه أو لفظ علم أو حديثي أو ذلك بيامر صلى الله عليه وسلم خلي بيني وشيري خواردوته دوي خوي برماوي شيري كيدا وتا أمريكا الخطة شفيني فظ علمه هي بيامر صلى الله عليه وسلم أو كاتي شيري ده خواردوا نيدا فيلم ورزقنا خيرا منه بس دي فيلم اللهم بارك لنا فيه اشتشي خوارد باوا دي ورزقنا خيرا منه ما كشيري خوارد باوا بس دي فيلم اللهم بارك لنا فيه بخاري إشارتي أولا كلنا خواردنا وكان لشير باشترنيه أو هاجنا أعمال عطايا التي لعلم باشترنيه لبرتي تكب لبيامريان برسي صلى الله عليه وسلم أو شيرت لخوني دا بتلك دايو فرمي العين بلو علم بشير ده شنو لا بس باشا بخاري بو ضرب وفهم دوله مثلا يعني ديارة أو حديثين كفضلي على أنا طبعا ضعف يان تداية يان أو أناش كأهاب مجموعة طرق وتي ناقنا شرطي بخاري رحمه الله تعالى ولهذا مال غير واحد من الحفاظ إلى ضعف أحاديث الجهر بالبسملة، وإن كانت قد وردت في بعض الطرق في حديث أنس بن مالك، لأن البخاري ومسلما قد تنكب هذه المسألة، وهذه المسألة وإن كانت فرعية وجزئية عند العلماء بالاتفاق يعني اشتيني مثلا نيجي لسر حلب وشيط وطالبته بو مانع يجد بسم الله بخ في موانية كذا سر جهر وعدم جهر بضل يجب طالع ونيا ضلا مشهورة أو باس بابة لبين أهل علم زور مناقشة لسر ذكري نقول البخاري مسلم شيء صحيح يعني لو جاني بولابي وهي شيء تخريج نكر إلا أنها من أعلام المسائل ومشهورها وتتعلق بسائر الناس الذين يشهدون صلاة الجماعة، ومعلوم أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهدون الصلاة معه، فأين نقلهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يجهر بها؟ وقد نقلوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض أدعيته التي كان يسر بها في ركوعه وسجوده، مما يدل على شدة تحريهم. تلانا أو ذكراني بيامر صلى الله عليه وسلم بدن جي نزم خلوتي والنقل يعني حقوله بسم الله بدن جي برز بالله وكذا نقلينك أو هم صحابين يجان لدعاء كردو. وظاهر الأدلة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يجهر بالبسملة في صلاته في كل يوم وليلة، ويخفى ذلك على خلفائه الراشدين. ناقن جي أمام روجي لو هم يجدن برز كاتو كتيو شارع وبيوخفى ذلك على خلفاء الراشدين الأئمة المهديين أشد الصحابة اتباعا وأكثرهم حوطا يعني احتياطا، بل وعلى عامة أصحابه وأهل بلده الوافدين لرؤيته. هذا لا يمكن بحال ومن أمحل المحال حتى يحتاج إلى التشبث فيه بألفاظ مجملة وأحاديث واهية، فصحيح الأحاديث التي يحتج بها غير صريحين وصريحها غير صحيحين، أو عبارتين يعني أو أحاديثان بازكري صريحين لباس صحيح لو مسألة صريحين بصريحين أو بيامر صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بدن جبرسك صريحة كانشان أو يبقى صريحين والله بسم الله الرحمن الرحيم يقول صحيحين هو درباري حادثي تشيكا قلت راوا درباري حادثي مهدي قلت راوا محمد مديك القيام دي هذه العلماء قلت أنا والله حديث المهدي
صريحها غير صحيح وصحيحها غير صريح. الحال عندي شيء نعرف ثاني من بالكو دولة أحاديث الصريح بأمر خاص صلى الله عليه وسلم درباري مهدي صحيح الله أعلم. ولما كانت هذه المسألة من أعلام المسائل وتنكبها يعني تجويها نغستوه. ومسلم دل على ضعف أحاديث الجهر بها، بل إنه كالنص على إعلالها عندهما لمن عرف طريقتهما، وقد مال إلى هذا الاستدلال ابن القيم في زاد المعاد، وكذلك الزيلعي في كتابه نصب الراية وغيرهما. في ما شيء له طبيعي بردست يما أو عبارتي لا بردوة تيدا الله وأنا أجزم جزما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يجهر بالبسملة. صدع صدم لو كأمر صلى الله عليه وسلم بدنا نجيب بسم الله نهكره. وأصح شيء جاء في الجهر بها ما رواه النسائي وابن خزيمة وابن حبان وغيرهم من طريق سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمر قال: صليت وراء أبي هريرة فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن، ثم قال أبو هريرة والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم، وليس فيه حجة، فهو أراد مجموع ما فعله بقشتي بكلي أو زور نزي ولن يجي في أمر خاوة صلى الله عليه وسلم. فمجموع باشان شرنيه هرتي جزئية بن يجي في أمر صلى الله عليه وسلم باشان الشيخ ضل ثم إن الجهر فيه ليس بصحيح نار الجهر بسم الله الرحمن الرحيم قرأ لماش ضلين يقرأ شيء ضلبه كتابة قال الصفية كم أو يكرد بي إمام بودن قرق بسم الله الرحمن الرحيم أو خدمتي يجي لي دبي قرأ الصريح نار الجهر بسم الله الرحمن الرحيم. والبسملة تكون في أول كل سورة في الصلاة وغيرها، فمن قرأ الفاتحة يسمي يعني جاء سرا بسم الله الرحمن، ثم إذا أراد أن يقرأ سورة يسمي مرة أخرى كما كان ابن عمر يفعل وبه قال أحمد. وهو مذهب الحنفية أيضا. وضع اليدين حال القيام. ثم وضع اليدين أكرنا بما من زكيه ويقلابته كي مكتب كمان بوطعنا كري ما تعوق أمسر مال اللي ديار إن شاء الله تعالى دوي نجي عشاش نزيكي ساعاتي كمتر دادني شنو إن شاء الله من زكاة طاودك باشا زور ما عنده كردن ناخده. وضع اليدين ثم وضع اليدين والسنة القبض، وهو أن يضع يده. ليس خلاف بين علماء هي تاخذ إنسان لكاتي قيام دستي دقري يا دستي ناقري يا دستي خويدا شور دكاتو بدز قلنا قبل قبض بميدي كاش ضلان إرسال يا سدليش يعني أو كدستي نقري باش. ولم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سدل، بل سدل يعني نبوة بوهارنا ولا بيوم صلى الله عليه وسلم كدستي نقري، بل لم يرد عنه ذلك من وجه يصلح للاستئناس به. يعني ضل بيخوش كلنا يعني نقي استدلال هر وجهي شيء النية اللي بيوم صلى الله عليه وسلم رياض بكرياس سدلي كذا إنسان ضل بيخوش به. وقد اتفق العلماء على مشروعية القبض في الصلاة، وقد روى ابن القاسم عن مالك عدم القبض، والصحيح عنه مشروعيته، وعليه بوب في موطئه باب وضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة. طبعا لما زي ما مالك خلاف شيء قوله لسروي قول مالك لو قضي ذاتي ابن القاسم رحمة الله بكيتش كاللورتين أصحاب مالك لمدونوا إلى نقل لك قال بالسدل برام لم وطاء صنيع إمام وابدتي كإمام دزقتني بيا السنة دي والله قاعدة كذا الله وكاتي موطأ ومدونة يقدر جيران لما سبي ماي مالك وقولي مالك مدونة بيش دخري أبدا والله أعلم يعني بيدتي معتمد قولي بهيزينا ومذهبي مالك صدل به دزنا قرتن به ولا مذهبي مالك رحمه الله تعالى ظلام وش يديك لا تشك في سنية القبض قمان لو أنا بك رزقتن سنته وهذه الترجمة والدليل الذي أورده وتفسيره صريح في أن مذهبه القبض، ومع هذا لا أعلم أحدا من السلف لا من الصحابة ولا من التابعين ولا من أتباعهم ولا من الأئمة الأربعة قال بوجوب القبض، وإن كان قد جاء عن الصحابة الأمر به، وحمله بعضهم على الرفع كما رواه مالك في الموطأ، ورواه البخاري من حديث أبي حازم
عن سهل بن سعد قال كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. قال أبو حازم لا أعلم إلا ينوي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا قال صحابي أمرنا أو نهينا أو أمر الناس فله حكم الرفع. وشي أمري بيقردون في أمري خاص صلى الله عليه وسلم هو الصحابي كوتي فرمان مان بيكرا أصل الله بيأمر صلى الله عليه وسلم فرماني بيقردون وهي فرمان مان بيكرا وكم مرفوع واعي. وقد أطلق البيهقي وغيره أنه لا خلاف في ذلك بين أهل النقل. يعني لو جزئيتي كوتاي كقتيان أمرنا أو نهينا يعني فله حكم الرفع. وقبض اليمنى على اليسرى في الصلاة من كمال الأدب والتبجيل لله، وكان الناس وما زالوا يؤمرون به عند من يؤبه به يعني يهتم به يعني قصير زيادة قري بقرين تماشى. لأنه ولا ريب من أدب الوقوف بين يدي الملوك والعظماء فعظيم العظماء أحق به. وإذا أراد المصلي إرسالهما لتعب أو نحوه فلا ينفض يديه لتعب أجر ما ندوبه دستي قرتو داي ودستي قرتو زور ما ندوبه نابي فلا ينفض يديه دستي آوا برده أو حركة زوانية بل يرسلهما إرسالا خفيفا رقيقا أو رفيقا نسرقه نبور دور دستي هذا نك آوا دستي هل ضايعن حتى لا الله أكبر كانش يشدر آوا نابي بينما لسرخود أزبر الزكريته يا دا جيره تعظيما للموقوف بين يديه وهو الله جل جلاله. والقبض الثابت على صفتين: الأولى وضع اليد اليمنى على كف اليسرى لحديث وائل عند أبي داود والنسائي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم وضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد. والحديث في مسلم رسغ ما تشك برزان رسغ ما تشك ساعد باسكت وين أويا نعم عضد قول شيخ ساعد باسكت أو كف يبوي شافعي كان أحمد إخوان الهتات جمعي أمس يا نبكري لفرمون لا شافعي كان باشترين شد أخذي نقوضع أخذي بس لو سرمتك يعني تا ساعد إيش بقريته رسغ إيش بقريته كف إيش بقريته دقي حديثة في تطبيق بكري أنا باشترين جوري دس قرتنا لما ذهب والحديث في مسلم وليس فيه ذكر الرسل والساعد ولعله زيادة تأويل من الراوي. والرسل بضم الراء وسكون السين المهملة بعدها يعني الشينية بعدها معجمة هو المفصل بين الساعد والكف. والثانية وضع اليد اليمنى على ذراع اليسرى. كو خو قرتيشي برنا أسي يعني بيت السر ذراعيش ورد كما في حديث سهل السابق وقد عمل بعض السلف به فقد روى مسدد في مسنده وابن عساكر في تاريخ دمشق عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن أبي زياد مولى آل دراج قال ما رأيت فنسيت فإني لم أنس أن أبا بكر الصديق كان إذا قام إلى الصلاة قام هكذا وأخذ بكفه اليمنى على ذراعه اليسرى لازقا بالكوع. رزان أم يسكا دبيت دوبة شوانيا دولة ونيا أو لاي بنزجورة أما كوعة أم يسكا كوعة يعني دستي بكوع يوم نسابو واضحة كأبو جارة أبو بكر الظاهر رحمة الله عليه دستي ما دستي اللي رجعت واضحة وأبو زياد تابعي كبير. خوي زند برزان أما زند هموي زندو باشي بيشوي يعني باشي لاي بنزجورة كوعي بيضلان أو ديك كرسوعي بيضلان كوعو كرسوع إيش بنزجوري قاتش بوعي بيضلان. قال العلماء يحكي وصف كان بوي جاهلة ضلان لا يعرف كوعه من بوعه كوع بوعي خوي لكتري جانا كاتو هذه ملاحظة ما نهبو يستنقص يمكن طيب بقول فن. وأبو زياد تابعي كبير ذكره أبو زرعة الدمشقي في الطبقة الأولى التي تلي الصحابة ولا أدري ما وجه قول الدارقطني كما في سؤالات البرقاني لا يعرف يدرك. سبحان الله. وروى أبو نعيم في الحلية وابن عساكر في تاريخ دمشق عن خالد بن عبد الله السلمي
عن أبيه قال كان عمر بن عبد العزيز إذا صلى أو مشى أو قعد إنما يضع كفه اليمنى على ذراع ذراعه اليسرى نقبة يا كفونيا ديارة أسية باشا. وفي مغايرة الرواة لألفاظ حديث وائل بن حجر في ذكر الذراع ثم الساعد ثم الرسغ واليد قرينة على الترخيص والتوسعة في ذلك وأن السنة القبض، ويبتدئ بالقبض بعد تكبيرة الإحرام ويبقى على ذلك ما دام قائما، وهذا هو الأصل حتى لو كان ذلك بعد الرفع من الركوع. أو زي مسألة يجي خلافية تبيش إنسان كان الركوع هل صايوة دستقريته يان دزنا طبعا شيخ أو ترجح ذاك دستقريته ليسا والله في ساعة يعني إنكاري تدانية والله توادك والله توادك الله أولاد الشيخ ضله باش باب زانين سفر. والقبض يستديم مع الإنسان في كل ركعات على القيام شرع وايد أنا وكتوب بيوي أواد أصدقري باش. ويخرج من هذا من لا يستطيع أن يصلي إلا قائما في حال سجوده وركوعه، فقد يكون الإنسان بين السجدتين وهو قائم. يعني وينات وأنا سوز دببا هل بفيه النوجة كده كان لحالتي سوز ركوعي خود أزناقري وكانت استبر دواني كأن يكون الإنسان في زحام أو كان ظهره صلبا لا يستطيع أن ينحني، فإذا كان في استحضار صلاته أنه بين السجدتين لا يقبض، وهذا خارج من الأصل باعتبار أنه معذور في حال قيامه، وحكمه حكم الراكع أو الساجد أو الجالس. ورفع اليدين على هيئة الدعاء بعد الرفع من الركوع لا أصل له. لبيني هندك كذا وكو دعاك للركوع الله استوانيا باش أو لا أصل له ولا أعلم دليلا صريحا في القبض بعد الرفع من الركوع، ولذا قال الإمام أحمد أرجو أن لا يضيق ذلك ما وتسق نكريت ولا خلق أو يستي دواء ركوع دستي بقري بعد دستي بقري أقرنا دواء دستي نقري شو دليلي شيء صريح تدانية أو هي هندي قياسات واجتهاداته. واختار كثير من أصحابه استحباب القبض منهم القاضي أبو يعلى وهو ظاهر كلام ابن حزم، واستحبه الكاساني الحنفي في كل قيام فيه قرار. أو هلا بابي دفع تعب وماندويتي طبعا السمرقندي رحمة إخوائي ليبيا متني هي لما زي ما أبو حنيفة بناوي تحفة الملوك ماشي حاجة زي كذا اللي يستوعب في ذاك تحفة الملوك متني يجي تشاك مهم جاء سمرقندي رحمة إخوائي ليبيا كتيش زور رصني هبو كاسانيش طلبيش زور رصني سمرقندي كتكيشي هنا تحفة كيشي تحفة الملوك شرح كرت بدائع الصناعة في ترتيب الشرائع كتير بشي زور قبل خلاص دايما قلت شي تزوج ابنته وشرح تحفته تحفة كيشي شرح كردو كتكيشي ما ركرت باشتين زاو خزون قاشر أجاك كتكيشي زور عالم ببتابد وفتاوي أبي والله نجاري واهب وجويلي ولودي يدرك كوا ميردقيش تقدر داتا بال بابي كقولة دقيقني أواش تدرك كذا غلط والله راسك اللهم إنا نعوذ بك من شيء كهذه أوامي زارين ضلك ما مو قال البخاري قال مسلم قال جيج اللي دوا أو هاش اللي كان زاناتني بجليوانية بالرواب كبيج جرا جل خزورة بوبي واضل ناتني بجليوانية تواب هالاختيار ما اختارت كنت هاي بيديود بريته خلاص وبرايو إيه. ولا يشدد في هذا الأمر فالأمر فيه ساعة حتى يضمن فتاوي سمرقندي يمزاي أي بيو وايا مصداقيتي شيء زياتري دبو إيه. ويحتمل ترجيح القبض لقرينة وهي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع رأسه من الركوع قام حتى نقول إنه قد نسي. قال أنس بن مالك كما في قال هو أنس كل مالك رضي الله عنه قال بس يودك هذا الكلام صلى الله عليه وسلم كهل دستها ولا الركوع أو استاني جو الركوع يدرج ذكره حتى نقول إنه قد نسي يعني بيدك البيتوبة وفاتحة خلنا الشيخ الله يقدس تيارة همشتي مفاتحة سوا وين لما أقول الله لأني ليك يكسب تيارة دست شوك وفاتحة قلت تجاز الشيخ خوش الله يوصل يحني يعني ده شيء إشاري أولي ورمجيلي. وإذا كان قابضا ليديه حال قيامه بعد الركوع وأطال فهو أقرب إلى ظن من خلفه أنه نسي وشرع في قيام ركعة جديدة، بخلاف الذي يسجل بعد قبض، فالظاهر أنه متهيئ لهوي وإن طال قيامه وظن النسيان منه أبعد مما لو كان قابضا. كردستينا قلت لي زحمة أود بخيال هذا دبيلي تيجنا سوبي دبيلي بيرين سوبي ونيا ثم
ثم إن المصلي في حال الجلوس يضع يديه على فخذيه ويلحق بذلك الجلسة بين جلسة بين السجدتين. فرق يا شو أن يتدانش هيئة فعل عادة لبو هيئته. الجلسة هيئة الجلوس، جلسة يقدانشنا. وجلسة الاستراحة فكيفية الجلوس في الصلاة واحدة ما لم يرد نص. الشيخ ضلت شون هركاد لنوش دانش إلا شيء هردو دستت تصرانا كانت عواش أولاد تربلين هركاد بفيه وبيدستت برتو. وكذلك كيفية القيام. باشا، ها هنا أمور أذكر منها. يكمن رجح شيخنا صالح العصيمي الإرسال بعد الركوع، وقال نصوص القبض في الصلاة مطلقة لا عامة وفرق بينهما. فرزان مطلق أوي من ضلين ريز لقتابيك بقرة يكس قتابيك وصفي شون بيه أو مطلقة لم يقيد بشيء. يك قتابي يك دانت هنا ريز اللي قرد وصف صفتي هر شون بو توبا أمريكا وبابنوي والله معام وانية عام ضلن ريز لقتابي بقرة يعني شي هرهم يعني شيخ. ونعم ما قال عصيمي قام محفوظك هذا النصوصي قبض مطلقة. كان الناس يؤمرون إذا كانوا في القيام أو مطلقة. مطلق القيام ينصرف إلى قيام لقراءة الفاتحة. نقلها مو قيامك أويك دو ملاحظة يوم قال الألباني رحمه الله ببدعية القبض بعد الركوع لأنه لم ينقل عن أحد من السلف. الشيخ الألباني الله بدعي دزقزنا الركوع بدعي. مذهب الشيخ الطريفي فك الله أسره في هذه الأمور التعويل على دليل خاص. ما لما يكتب قال الزور جا بيني من شيخ ضل أم قضية بيجي بدليش تايبته دليلش رنقواي في الله أو لا تربيه لبرو والله أعلم. طبعا المسألة قول أحمد تيدا فراوانا مجال إنكار ثانية والله لبابي علمي كمان أولاته الله أعلم إرسال أولاته عشان نيسان همان شدلين بيغمبر صلى الله عليه وسلم أقردستي قد بيده هاي الركوع بو لم ينقل عنه خبر واحد يقدانش ونيا كابو والله أعلم أولاته الأوية دز نجي لدواي الركوع الله أعلم. مكان وضع اليدين. وأما مكان وضع اليدين فقد روي في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مواضعه. جاء في تحت السرة خبر واحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو ذكري كده سيلة فاتحة. جاء في تحت السرة لجرنا وخبر واحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يثبت بل هو منكر. جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه وضعها على صدره كما في حديث وائل بن حجر. وجاء في مرسل طاووس بن كيسان عند أبي داود. وحديث الوضع على الصدر قد تفرد به مؤمل بن إسماعيل عن سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع يده اليمنى على اليسرى على صدره فرزا أم زيادة يا لديش شاذة. ولفظة على صدره إيه؟ ولفظة على صدره قد تفرد بها مؤمل بن إسماعيل عن سفيان الثوري. وقال بعضهم إن سفيان هو ابن عيينة عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر. وخالفه في ذلك جماعة من الثقات ممن رووه عن سفيان. تمام مخالفين شيء كردوه الروايات وخبرات بزيادة على صدره أمانة كرواياتك كان باس كردوه نسفيانو أمان نقطوه أم على صدره راه محمد بن إدريس الشافعي. طبعا مثلا كيف رأيه ها باش. وقتيبة بن سعيد ويحيى بن آدم وأبو نعيم الفضل بن دكين ووكيع بن الجراح ومحمد بن يوسف الفريابي وعبد الرزاق بن همام والحميدي وسعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغيرهم من الأئمة الثقات يقربون من 15 نفسا. كابو والله أعلم بصحيحين نهاتو كبي عمر صلى الله عليه وسلم دستي لسسنجي دانا به. وانفرد بالزيادة مؤمل بن إسماعيل وحده وروايته عن سفيان مطعون فيها.
ثم إنه قد رواه عن عاصم أن أكثر من 20 نفسا لم يذكروا الزيادة، منهم سفيانان وشعبة وأبو عوانة اليشكري وزهير بن معاوية وسلام بن سليم وعنبسة بن سعيد وعبد الواحد بن زياد وخالد بن عبد الله الواسطي وبشر بن المفضل وزائدة بن قدامة وإسحاق بن إبراهيم الفزاري. وقد رواه علقمة بن وائل وعنه جماعة عن أبيه ولم يذكرها مما يدل على شذوذها. وقد جاء في مرسل طاووس بن كيسان عند أبي داود في سننه ويرويه عنه سليمان بن موسى عن طاووس مرسلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. طاووس تابعية في أمر صلى الله عليه وسلم نبيني الله عن رسول أنه كان يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بينهما على صدره وهو في الصلاة، وهو مرسل ولا يحتج به، وطاووس مراسيله ضعيفة. وقد جاء أيضا عند أحمد في مسنده من حديث سماك عن قبيصة بن هلب عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يضع يده على صدره، ولكن قبيصة مجهول، ولم يروي عنه في كل مروياته سماك بن حرب وقد تفرد بهذا الخبر ولا يحتمل منه ذلك. والذي عليه جماهير العلماء مشروعية القبض من غير تحديد موضع، بل ذهب الإمام أحمد فيما نقله عنه أبو داود في مسائله إلى كراهة وضع اليد اليمنى على اليسرى على الصدر. قال أبو داود: وسألت الإمام أحمد عن وضع اليمنى على اليسرى أتذهب إليه؟ فقال: نعم. فوقع فوق السرة قليلا. فوق السرة قليلا توزع سلنا وكتان، وإن كان تحت السرة إمام فنوتي. قال: وكان يكره وضع اليدين على الصدر. ومراد أحمد من ذلك والله أعلم التعبد بهذا الفعل مع عدم ورود الدليل الصحيح، والذي عليه عامة العلماء من السلف من الصحابة والتابعين أن الإنسان مخير، فإن وضع يديه على صدره أو على سرته أو على بطنه أو دون ذلك فإنه لا حرج عليه، فإن الاتباع هنا أن يضع اليد اليمنى على اليسرى فقط، والزيادة هنا تفتقر إلى دليل ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك. وأما تحت السرة فهو المشهور في مذهب أحمد، وهو أظهر من وضعه على الصدر، وإن كان كلا الحديثين ضعيفا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هردو حديثي دز السر سنگدانان ولا خوارنا ودانان هردو لاوازن، بلان كاميا لاوسره دز السر سنگدانان لاوسره. الدعاء حال القيام وانيا رزان إن شاء الله حتى لا فرصدوا شوارد القراءة بعد الفاتحة دخنينو رايد قرين إن شاء الله تعالى. فما كم ترى ساعاتي شبابتي يا الله. بسم الله الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. فالمشيخ قال المصنف وفقه الله: الدعاء حال القيام. والقيام قبل الركوع من مواضع الدعاء. روى البخاري عن مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بني عمرو بن عوف ليصلح بينهم، فحانت الصلاة فجاء المؤذن إلى أبي بكر فقال: أتصلي للناس فأقيم؟ قال: نعم. فصلى أبو بكر فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس في الصلاة فتخلص حتى وقف في الصف فصفقت الناس. خلط شبطين لده توكو بكر بيت الدواء وبكر إمام بأمر صلى الله عليه وسلم هذا. وكان أبو بكر لا يلتفت في صلاته، فلما أكثر الناس التصفيق التفت فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن امكث مكانك، فرفع أبو بكر يديه فحمد الله على ما أمر به. أخذ من هذا غير واحد من العلماء مشروعية رفع اليدين في القيام عند الدعاء، وإن لم يكن قنوتا قبل الركوع، سواء أكان في أثناء القراءة أم قبلها أم بعدها في الأحيان، كأن يستحضر الإنسان نعمة ونحو هذا. لأنه ورد جيري ذكري إنسان أو سنتي لخارج نوجي السنة أو كاتاني دعاء نعيم وبهج آتكاني نعيم وبهج دخنته وداوي بهج كذا كرير نوجي داوي يان أو كاتاني آتكاني جهنم وغضب إخوة سبحانه وتعالى دخنته وبنا بخوا بقري له لنا ونوجيش وكو جواز شرني سنة بي يا واجب بي طبعا أجر كردين نوجي كيف بطال نابته وقرصة بتها بلا بالخلق ونيه لو دبي مراعاتي خلق بكري
أول دوي أبو بكر بو بيامر بو صلى الله عليه وسلم طبعا تقول لا كاتي خني فاتحة لبرتشاي وخاك ناكو دست برسكيوا وانيا أبو بكر رضي الله عنه خذ برتشاي بيامر خواه صلى الله عليه وسلم وهي كردو بيو إنكارك بو دعاء والله دبي أو أجر إيش تطبيق كاورياء دبي بوريها تطبيق كريه وانيا قد ثبت وقد ثبت عن بعض السلف أنه كان يدعو ويجعل قنوته قبل ركوعه بل ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه دعا وكذلك جاء عن أبي بكر رضي الله عنه كما جاء عند الإمام مالك في موطئه. أما الركوع للشوية ذهب الحنفية والشافعية والحنابلة أن القنوت يكون بعد الركوع بردوام مطلقا وروي عن أحمد أنه يجوز قبله وبعده أو جائز بيج ركوع ودواي ركوعيش وجه عند الشافعية واختاره ابن تيمية وابن حجر وابن باز وابن عثيمين رحم الله الجميع. باش تصير تامو بجرموها معظم العلماء بالفعل بلا عدديان كمان والله مع زوان فرموها وتيان الركوع قنوتي نوازل قنوتي كاتي زحمتي وناخوشي لدواي الركوع دخل والله قنوتي ويتري رمضان لبيستونا ركوع دخل حندي لزانان عدديان كما وين فرموها باشا ما وصل مزقوطة كمان في بران بدعيك هي باب بيمرينين سنتك يا زندويكينو يا الله لو قصة خوشة زور باشا تي قنوتي رمضان نابي لدواي الركوع بيه دي بيج ركوع بخندري بدعاء برزان أما في الظلم لنا مذاهبي 4 شافعي كان حنفي كانوا حنابلة تفرمون بيج ركوع يعني دواي الركوع أواني ديكي أمثال شيخ الإسلام ابن تيمية وابن حجر عسقلاني وتلان ابن باز وابن عثيمين رحم الله الجميع تفرمون سربشكا لا تواني بيج ركوع فخان توينا بدعاء زهر قرز بالراب كنيا نأقام لو يتربو نأقام لو تسومو مالي آخر زور كارس هذا بالرام يمكن يعني بهر حال قراءة الفاتحة. ويشرع بقراءة الفاتحة وهي ركن من أركان الصلاة عند عامة العلماء إلا قول أبي حنيفة لظاهر الدليل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب وما جاء عنه عليه الصلاة والسلام كل صلاة لا يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج يعني ناقصة نبروا من ذلك بناطايل الدايق دبي خدج يعني بيظنونيا خدج خديج أو من ذلك هشتا أهم شي بيظن بكردي هشتا خلقي مضبوط نية زول دايق بوا واضحة تواني للشج مانك دايق دبون ودرجين يا لحود مانك دايق دبن والله علم بالله طالما شرني وابو بي هو الاسم باشا. واستدل أبو حنيفة بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر من القرآن والحق أن قوله فاقرؤوا مطلق فجاء تعين الفاتحة بقول رسول الله السابق وقوله لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نفي للصحة لا نفي للكمال. أوان أوكاتي حنفي كان الدنيا رحمة إخواننا بدفر مثلا بيان الله لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب تشبيه كان وكو والله مين شو بلاي أوان فرق لك أنا بيني فرض واجب ونيا فرض أوي قال إنسان نيكا قناه بارد بي والدليل كشي قطعية وكو قرآن متواترة مثلا أو فرض قراءة قرآن مطلق قرآن سيأتي كرديان يك دريش فرض لنويش أما قراءة فاتحة واجبة يعني نيكي بأن قص كم تلخين قناه باردي بالله من يرجع بطلنا قلت أو كاتيك بيان الله إلا صلاة من لم يقرأ بفاتحة الكتاب ضلن أو النفي كماله إلا صلاة كاملة أو ها نوكو لا صلاة صحيحة باشا أي لا صلاة صحيحة لمن لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب وتقرأ الفاتحة في كل ركعة والسنة أن يرتل الإنسان قراءته في صلاته وأن يقف عندها تجيب خفتي عقيلة تجويدي بيه مد تريش بكاته وشدي بقري كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك. طبعا بقوله هتا أو فهم بقوله كاكتور هتا هلا نجا شد قرتن قصدي فاتحة واجبة ونيا
نعم بس يعني أحكامي تجويد باب زيادة على هذا ما في تكانوا أخوي در بري وشدة كان مقرئ واجب الفاتحة إيه والله أقرب زاني والله إيه طبعا هذا الله ما نجيبوا الرأي يشهروا والله من الضاهد أجات اللي يكشد هي مرة زان هندي عرب ضاد وكو ضاء درد بري هندي العربيش هاتون العوامي خلطي زربيان ضربوا الظلماء زي كتير جانا كانوا هندي عرب بالفعل الله ضرب حتى ابن كثير رحمة خويلي بلا تفسير قيل تفسير سورة الفاتحة بالنص أو ده الله ضاء بكري بضاء يشب الله ولا الضالين يجيب يبطال نابيته شونك أود وجهي شي دربريني عربة وأوبيتا هكذا الوهمي إيه ليرة ناورم لو ليرة ناورم الله متعالى طبعا كجيش مو كوي تلفون يقول مو كهاشة نابي طبعا نابي والله برزان أما لبعض عند مشايخ المحققين يفرموك أثقوا في علمهم فرمتني لو قضية فرق ذكري بين عربي وعجمي ناكري خواه سبحانه وتعالى تكليفي صيني كالو سري دنيا بهمان إتقاني كابري عربي بتمندات وكرة ما أنا نقول وغلط يزور زق نبي إن شاء الله يتساهل فيه للأعجمي نبو غير عربي وهرتشن احتياطه أو لا ويتي هرهم يفاتحي وراس فكرته بلام حقا خلص زاد الرويتي هذا كان هل أحكامي تجويديش هلا يتصور بأمر صلى الله عليه وسلم أعرابي دانا يبغى ورداني شأم الدي وندري قام بهورنا بهم أنا هي وأداء أدبي بس خلق زيادة الرويتي هذا كهك الدرس قل تصحيح بسم الله الرحمن الرحيم أرشتوا هذا بيسو هذا بيسو هي قدرس بس تصحيحي بسم الله اشتوا كوالا سنة بأمر صلى الله عليه وسلم كوالا أصحاب كوالا تابعين كوالا إمي أربعة بحبه مثلا هقول أزنية إيه سواء كان ذلك في قراءة الفاتحة أو في قراءة السورة التي تليها. قال المصنف وفقه الله الجهر بالقراءة ويجهر في الجهرية الفجر والمغرب والعشاء ويسر في السرية الظهر والعصر والإصرار والجهر سنة إن تركه متعمدا أو ناسيا فلا شيء عليه باتفاق الأئمة الأربعة إلا ما رواه الطليطلي وعن بعض أصحاب مالك لأنه متى تعمد ذلك في الصلاة نسبة الأولى الطليطلي شارك الأندلس أنه متى تعمد ذلك فالصلاة فاسدة والمذهب المشهور عن مالك أن الصلاة صحيحة بإجماع المذاهب أربعة صلاتها صحيحة يعني ركعتي دومي نوجع عشاء هالصايو تنجي نكر بيدني صورتك مثلا إمام صلاته صحيحة قول آمين لم أجده نصا في مذهبنا بلان قواعد ظاهر مذهب ما نبوذ سبحان الله ناكن ما هذه شهادته ضليتي رأنا سبحان الله ظاهري مذهبي أما واي قواعد مذهبي ما درجة سبحان الله بوشتك ذكري عمدي بأن قصدي نيوز بتالكاته سبحان الله بو حركة وحالتي ذكريك عمدو بأن قصدي بو سنة كان سبحان الله ناكري مثلا ثانية نيوز بتالله كات باش لما ذبي يمد الجهر في موضعه دنگ برس كرنا ولا وجاي كذي دنگ برس كرنا وشي السنة قال سبحان الله والسنة ناكر بالنص هم لشافعي قال نبي وبلام خليك بالله مستقبمان مني لسبب المذهب الشافعي والله تعالى أعلم إيه قال المصنف وفقه الله قول آمين وأحكامه وفي آخر قراءة الفاتحة يقول آمين ومعناها استجب ومن قال آمين فكأنما تلفظ بالدعاء ولهذا لما كان موسى عليه الصلاة والسلام يدعو الله وكان هارون عليه السلام يؤمن جعل الله هارون داعيا مع موسى قال الله سبحانه وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. فقوله قد أجيبت دعوتكما كان الخطاب لموسى وهارون على أنه لم يذكر الدعاء إلا عن موسى وحده، لكن كان موسى يدعو وهارون يؤمن على دعائه هارون يؤمن على دعائه، ومن أمن فهو داع. هركز آمين يكل وك أو أخذ دعاك وآمين بالمد والقصر، يعني آمين وأمين. كل هذا معروف وسائغ في لغة العرب وفي جميع الروايات وعن جميع القراء. لهذا يقول الشاعر مجنون بني عامر: يا رب لا تسلبني حبها أبدا، ويرحم الله عبدا قال آمين. وهذا بالمد وبالقصر في قول شاعر جبير بن الأضبة: تباعد مني فطحل اسم رجل إذ رأيته. تباعد مني فطحل. ما الفرق بين إذ رأيته وإذا رأيته؟ إذ للماضي برزان، إذ للماضي، طبعا إذا رأيته للاستقبال. أمين فزاد الله ما بيننا بعدا. وإذا أمن الإمام أمن من خلفه، والإمام يؤمن على الصحيح من قول جمهور العلماء خلافا لما ذهب إليه مالك وأصحاب أبي حنيفة، وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، ولو لم يكن تأمين الإمام مسموعا للمأموم لم يعلم به. وقد علق النبي صلى الله عليه وسلم تأمين المأموم بتأمين الإمام. والإمام مالك من قال بقوله قدم عموم قوله تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية على الأحاديث الواردة بالجهر بآمين، وعلله بأن التأمين دعاء، والدعاء مأمور بإخفائه في الآية المذكورة، فالآية أقوى سندا، وأحاديث الجهر بالتأمين أظهر دلالة في محل النزاع، ومن هنا وقع الخلاف. تكسر دي بهستها طبعا وقماني تدانية ودلالة الذكر خفية ببيدن دعاءك آمين ببيدن دي. ما بأحاديث كان صريح تلن لو يكب يعني صلى الله عليه وسلم فالماني كردو آمين بكري. وأكثر أهل العلم على أن الجهر بآمين مخصص بالدليل، والآية باقية على عمومها. يعني عمومي أو آية كذا لفرمي أصل لدعاء دا خفي وبيدنجية نسل عمومي خوي ما أوتو هذا أصل لدعاء دا وإنسان بيدنجي بك والله أود دليلك هي آمينك دليلك هي باش. وقال بعض المالكية إن الإمام لا يؤمن، وعللوا ذلك بأنه داع، فناسب أن يختص المأموم بالتأمين أو دعانك فالمهم تأمينيش مأمون. والله بيامر صلى الله عليه وسلم إذا أمن الإمام فأمنوا وهذا تعليل غير متجه بالله يعني وجيهني يعني بهزنية تعليش بهزنية، لكن هذا يجيء على قول من قال إن المأموم لا قراءة عليه، وأما من أوجب القراءة عليه فله أن يقول لا فرق بينهما، فينبغي أن يشتركا في التأمين كما اشتركا في القراءة، ويمد بها الإمام والمأموم صوته، ويكون تأمين المأموم بعد قول الإمام آمين، لقوله عليه الصلاة والسلام: إذا أمن الإمام فأمين. برزان شيخ بيوايا إمام سرثات الله آمين إنجا نقلق الإمام إنجا مأموم مكان نظن آمين بو شيخ ضفاء بو تعقيبه كم ضم دخل زيد فعمر يعني زيد سرثات تجول إنجا وهي حاجة الشيخ باش. بيامر صلى الله عليه وسلم إذا أمن الإمام فأمنوا. وذهب بعض الفقهاء إلى أن تأمين المأموم يكون بعد قول الإمام ولا الضالين، يعني لقل إمامك شون الإمام لديه ولا الضالين الله أمين أيش حلوة. وذلك أنه صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين. وهذا مجمل مفسر بأمره عليه الصلاة والسلام: إذا قال الإمام آمين فقولوا آمين، فدل على تأخير تأمين المأموم عن تأمين الإمام لأنه رتب عليه إمام سردا قتي آمين إن جاء وفقولوا آمين. شيخ ضلال أوية كم مجملة. إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين كإمام يقول يقولون آمين اللي أنا مجملة زينة بس يشوف السير أي بيامر صلى الله عليه وسلم شون تعامل لقل آمين إمامك بس يويتي دانية والله معويجك
وقال الإمام آمين انجا فقولوا آمين. والله وكو قرآني أو الشيخ يمد به صوته حتى يعيش أو مبني لسلوي غير القرآن فتجد خليته يعني صحيح أوي والله أعلم جائزة. ثم إنه لا تستحب مقارنة الإمام في شيء عشان الله اللي هيت قس بيجي نيجدا نهاتك إمامك مأموم به يعني مأموم لقل إمام بك هل مأموم لدوي إمامه وهذا أصل لا يخرج عنه المصلي إلا بدليل بين. ماشي. لا أدري كيف فات الشيخ فك الله أسره شون أوين هنا ما رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإن من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وافق. ثم يمكن أن يحمل قوله إذا أمن الإمام فأمنوا على إرادة التأمين يعني إذا أراد الإمام أن يؤمن فأمنوا وهذا سائغ شائع في كلام العرب كما قال تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم يعني إذا أردت قراءة القرآن. وأما قوله إذا قال الإمام آمين فقولوا آمين فأشار السندي إلى أنه تصرف من بعض الرواه والأصل هو رواية إذا أمن الإمام فأمنوا أو إيدي كبيرة هرهمان أصلها بها هرهمان فرمود بها تصرفي هندي الرواد به كأبو والله أعلم مأمومش لقل إمام آمين الله أعلم مأموم هرديك ما سيء هذه حتى شيخي فرمي قلتي با إمامكش لي يدور بيجو إلى تأمينك نبي أو هر آمين خوي دكا طب شو كان برزا قصدي بيش كوتين لدوش شرع زور ما بستيتي مأموم بيش إمامك يقام شوين مأموم نسيت بيش إمامه دوميان لفعل لحركة برزا برسيارك لسري لصلاة سري إمام دنگ برزنا كاتو كاس قلتويتي مأموم أقل خود بيد بيه فاتحة كدويت فاتحة إمام بيه شرع زور بلاي وقرنجة لحركة مأموم بيش إمام نكي أو قرنجة كأبو أقر لآمين بيش آميني إمام كود نجربه بطالنا بيته لا أعلم في ذلك خلافا والله أعلم. للسري أقل إمام دنجي برزنا كذا مثلا ركعتي يمين يجني ورو لا لجهر يستمع أو إن شاء الله باسي لكن مأموم شو أنت عامل قبل فاتحة ذاك إن شاء الله. إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمنت يوم مجملة. لبروي. مفسرة بأويتر. مالله. لكن من أويتر مجملة أم يعني مفسرة. كم ين تفصيليان ذات ارتداء يا شيخ؟ مع لا تسيركه نك وضوح قصيم مجمل فرقه كم ين تفصيليان ذات ارتداء؟ سبحان الله. الإمام ولا الظالم يقول آمين. لما شاك يا شيخ خلافك ليش شوية لا مقارنة بين آمين مأموم وإمامة لوي إذا قال الإمام آمين فقولوا آمين تأميني هردو كان تدعي تأميني هردو كان بيان كراوة والله ملوي إذا قال الإمام المغضوب عليهم ولا الضالين يكان بيان كراوة كابو أو يعني مجمل أو يكان تدعي بيان كراوة أو تأميني إمامي شي تدعي بيان كراوة عوام في الصلاة هيش تهر الله إذا قال الإمام آمين فقولوا آمين أو فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أو لا أتواني بقري أو لا أتواني بقري بس لو ولا ظالك لا أتواني بقري يعني أمنا لا يعني إذا دوي ولا ظالك بقري عجب
سبحان الله. أنا شيخ أود وين رقية كتبوا لكن إن شاء الله لا بد أن يخرج. حاج شيخ محل نزاعك لبرتشاوب كده ده شيء دليلك للانا كمفصل بي للانا كمجمل بي نقاشك لا سرتشيا وضوح ليه قري تمشى وضوح نكي كمان واضحت له انا ليه قري مجمل يعني ببختي بقشري وسل كتاب اسكراو نك ليه. اما الجهر بآمين للإمام فالخبر ثابت فيه بلا ريب، وأما المأموم فلم يثبت في ذلك خبر صريح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأصح شيء في هذا الباب ما جاء عن ابن الزبير وعن أبي هريرة فيما رواه عبد الرزاق، وكذلك قد رواه ابن حزم الأندلسي من حديث عطاء دكتور بقول مأموم آمين مأموم ثبتت فيه حديث كثيرة. طبعا جهري مأموم بآمين يسامح لي بحثك أوي إيه من حديث عطاء أنه سئل أكان ابن الزبير يؤمن على إثر أم القرآن؟ قال نعم، ويؤمن من وراءه وإن للمسجد لجة أي الضجة والصوت لبر آمين مأموم كان. وابن الزبير كان أميرا وراءه خلق من الصحابة والتابعين، فدل على أن العمل على هذا ولا يعرفون غيره. وقد أشرنا مرارا إلى أن عدم ورود النصوص الصريحة على وجه الكثرة يدل في الأحيان على أن المسألة مسلمة العمل، فلا حاجة إلى نقل النصوص، فإن الهمم تفتر عن نقل الأخبار والأحوال فيها. وقد كان أبو هريرة رضي الله عنه مؤذنا للعلاء بن الحضرمي بالبحرين، فاشترط عليه بأن لا يسبقه بآمين. يعني اشترط العلاء على أبي هريرة بأن لا يسبقه بآمين. هذا في جواب لأخينا هذا، لأن أبا هريرة كان يقيم خارج المسجد ليسمع الناس. وعبد الرزاق عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقول آمين للإمام والمأموم، والقول إذا وقع به الخطاب مطلقا حمل على الجهر، ومتى أريد به حديث النفس أو الإسرار قيد بذلك. أصل الجهر أصل الجهر مسألة الجهر. ومسألة الجهر بآمين من المسائل التي حلف عليها الإمام أحمد حينما سئل أتجهر بآمين؟ قال إي والله الإمام وغير الإمام. جاء أحمد بو معلومات زور كم اندفاع دكا زور كم دفع دبي أحمد رحمة إخوالي بي لبر اطلاعي في الأواني بسر أحاديث وأخبار دوشتي زورتي دا ظاهرة يك رئيس وزودة قرر أوش دلالة لسر علم وإنصافي. حتى أبو يعلى دوازده مسألة كوكر دوته وكتيان دا دري واد الإمام أحمد وهاي دوازده مسألة كالهرية كان دا دري واد الإمام دا قول الإمام أحمد وجرلته أويك دو أحمد كم اندفاع لك بس يريد الله فيه ساعة لا يضيق لا بأس به إلى آخره. إيه والله مسافة سنة أخوة. إيه والله الإمام والمأموم أرجو أن آمن لك. إيه أجهر طبعا. ويروى في تاريخ البخاري عن محمد بن عبد الله الطويل حدثنا علي بن الحسين أخبرنا أبو حمزة السكري وعن مطرف أشدي كافك السكري. أخبرنا أبو حمزة السكري عن مطرف عن خالد بن أبي ثور عن عطاء بن أبي رباح أدركت 200 نفس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد إذا قال الإمام ولا الضالين سمعت لهم رجة بآمين. ومعلوم أن أعمال الصحابة عليهم رضوان الله ليست بتشريع في ذاتها، ولكنها إذا اشتهرت وكانت في جماعة صارت حجة، والاشتهار عنهم يؤخذ من وجوه منها. الوجه الأول أن يثبت عن صن زين أوش لنا أصحاب مشهور بوا نقول يكدوان ينبي مشهور بوا لنا يعني عمل ينبي كدو. الوجه الأول أن يثبت عن أحد من الصحابة خبر من الأخبار في عبارة من العبارات أو في غيرها، ويروي عنه كبار أصحابه أو جماعة من أصحابه، ولا ينفرد به عنه الواحد والاثنان، فهذا يدل على الاشتهار. أو خبر له صحابية جماعتي زور لخلق بيجرنا نك يكدوان أويك ديانا مشهور بوا خلق. والوجه الثاني أن يفعل فعلا أو يقول قولا في جماعة كما فعله ابن الزبير وكذلك العلاء بن الحضرمي.
وقد شهده أبو هريرة وصلى خلفهم خلق كثير من الصحابة والتابعين ممن كان معهم، فدل على الاجتهاد من غير نكير، مع أن ابن الزبير كان أميرا مشهودا وأقواله تنقل وتسير بها فلو الركبان. سلم صحابي كم بابه سلم الله يكري زبير زان الله يكري زبير دوای حفتا كان شهيد كراوة رضي الله عنه وأرضاه. كان مشهورا مشهودا تنقل أقواله سرع وأمير يشبوه ببرتاي خلقه وأنه يجي كردوا أعمالي برتاي خلقه وبوه. فإن ثبت هذا فهو الذي عليه العمل، وهو الإجماع السكوتي، وهو الأقرب إلى التشريع، وقد يقال بالسنية في مثل هذا. وأما إطلاق بعض الفقهاء أن ما ثبت عن أحد من الصحابة في خبر من الأخبار موقوفا عليه ولم يخالف أحد، فهو كالإجماع السكوتي، فهو إطلاق فيه نظر، وذلك أن الصحابة قد يروى عنهم قول ولا يشتهر، فلا يرويه عنه إلا واحد من أصحابه ويرويه عن هذا الواحد واحد، فكيف يقال باشتهاره إذن؟ وكيف يقال إن هذا إجماع سكوتي أو إنه لم يعرف له مخالف، بل يقال لم تثبت شهرة هذا القول عن هذا الصحابي، ولم يظهر علم غير راويه عنه بقوله. ولو قلنا بأن كل ما جاء غريب الإسناد يكز يعني لأن جرته يكز أو بردو سيكز لأن جرته بلا مخالف إجماع سكوتي هم يهر إجماع سكوتي رزان هندي الزور فلا ذاك على إجماع سكوتي. أولا أبو هريرة اللي واقف كلاوة كسر الصحابة إنكاري نكردوا كاو إجماع على بين أصحاب أفسادية هكري ولا خوكر نوية هو تعقدي قرانو بحثين يا وضع كذا برانة وناشر مناقشة شبكيو هو ليرو إنكاري بعض لسر إجماع هاتوه أجنا بيتنا ما مسلمان يتشاك بزاني أو أمتي محمد صلى الله عليه وسلم هرشي مجتهدين أنا قولي شي قلتوه ما بالله هم قولي شي كذا الله لا يقول ذلك عاقل. لقلنا بكثير من التشريع الذي لم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل قد يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خلافه، وأمثلة هذا ونظائره كثيرة. وقد يشكل على البعض الاستدلال ببعض الأخبار عن الصحابة في موضع، وعدم الاستدلال بها في موضع آخر. والله عندي ذكري بلاي ومشكل بباشا إيوه لعندي جاء قولي صحابي ده إنه دي كان بلده لما أسأليش دي كاش فعلي شي صحابي فعلي صحابي كي ما كان بلده تناقضني أنها، وذلك أنها تتباين بحسب شهرتها ونوع المسألة المنقولة ومنزلة الصحابي منزلة العلم لا هم أصحاب علم ينوكيك لا طبعا، ومنزلة نقلة الأخبار عن الصحابة شيء لنا أصحابي أو صحابي لنا الطبقاني شيء رواياتي لك وعددهم ومنازلهم منهم يعني تشليه ونزيكو تشن أقداري حالبو. سكتات الإمام. وأما سكوت الإمام فإنه يسكت عند رأس كل آية يسيرا للنفس. هذا هو الصواب، يعني حتى فويل للمصلين أو أهل أداء لسرين ولا مشايخ ما نقرتوه وقفي لسردكين أن جاد قرينه وبوصل داخلينه، هذا هو الأصل. فويل للمصلين أو لبرس عمومي سنة في أمر خاص صلى الله عليه وسلم كل أسر رأسي مؤد دوسا أن جال برمانك فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. يدوها وقف والله وقف شو وكو دكري ما أولاد أولاد. ومن ذلك بعد قوله أما لراسي أور كعبي الله أكبر أو باجني. ومن ذلك بعد قوله آمين يسيرا لأخذ النفس، والسكتة هنيهة بعد آمين لا تصح. والثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة في صحيح مسلم أنه كان يسكت بعد تكبيرة الإحرام هنيهة، وذلك لدعاء الاستفتاح والاستعاذة والبسملة، ثم يقرأ الفاتحة على ما تقدم تفصيله. والوارد سكتتان، الأولى سكتة بعد تكبيرة الإحرام لدعاء الاستفتاح والاستعاذة والبسملة سرا عند جمهور العلماء خلافا لمالك، فهو لا يرد دعاء استفتاح ولا استعاذة ولا سكوتا لقراءة الإمام. وقال أبو حنيفة بهذه السكتة فقط. والثانية بعد انتهاء من قراءة السورة وقبل تكبيرة الركوع للاستراحة والفصل بينها وبين الركوع، وهو معتمد مذهبنا أيضا يمش نقول الإمام بقدر سبحان الله
صورتك تواو كرت دوستي بيدنگ بقدر سبحان الله إن جاد روات الركوع. وأما السكوت نص عليهما أحمد بن حنبل. بارك الله فيك. وأما السكوت بعد قراءة الفاتحة فلم يثبت، وقد جاء فيه حديث رواه أبو داود وابن ماجه. عفرين بوصلوا بوقفش ابن ماجه تاني لبر وقف بوبيتها لو وصلوا لوقف هل بسكون دخلنيه. وابن ماجه عن الحسن أن سمرة حدث أنه حفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سكتين، سكتة إذا كبر وسكتة إذا فرغ من قراءة غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ولا يصح بهذا اللفظ. والصحيح بلفظ سكتة إذا كبر الإمام حتى يقرأ، وسكتة إذا فرغ من القراءة. رواه أحمد وأبو داود. هكذا رواه أكثر أصحاب الحسن كيونس بن عبيد وحميد وأشعث وقتادة، واختلف فيه على قتادة. وابن ماجه عن الحسن هربهائي ساكنة. فرواه أبو داود عن مسدد عن يزيد بن زريع عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة باللفظ الأول. سعيد بن أبي عروبة باشا فتحة. عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة باللفظ الأول. ورواه ابن خزيمة والحاكم عن محمد بن عبد الله بن بزيع والبيهقي عن محمد بن المنهال بالكسر كلاهما عن يزيد عن سعيد به باللفظ الثاني. ورواه مكي بن إبراهيم وعبد الأعلى عن سعيد به بالجمع بين السكتات الثلاث. سعود به يأتي بمعنى بهذا السند. وهذا يدل على أن المشكلة في الخبر هو السكتة اللطيفة لأخذ النفس بعد الفاتحة، ولهذا وجدت في بعض الروايات دون بعض، والأكثر على ذكر السكتتين الأولى والتي بعد السورة. وذهب بعض الفقهاء إلى أنه يشرع الإمام السكوت بعد الفاتحة لكي يتمكن المأموم من قراءة الفاتحة. ولا طبعا لما زي بيخوم عن هيوني أو معتمدين مذهب الشافعي لبريهم بما نوع مأموم لها مو بارك فاتحة دخني كابو إمام توزي بدن دبيته ولا أصل لهذا القول من السنة، ولم يستحبه جماهير العلماء كمالك وأحمد وأبي حنيفة. بس بو أخذي نفس آمين بسم الله الرحمن الرحيم نك يعني هلا سأل آمين ومرة يعني هذا اختياره بس وستيج إشكالني قرت توزيش وستهر إشكالني إن شاء الله. أول شيء خليني تنقاش فاتحي متمرد وسكتش تدافي وقال سبحان الله باش الناس بس الزور بيان مثلا أوازا كيدا قولتنا إحنا كيدا قولتنا مثلا بقولنا نقول هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله فيكم. أما وقر قدري قراءتي الصحيحة تيبر أنا بشكل بجوري خايو كاتو بيتغاني ليك راتش شيء أو نعبي شو قراءة أو دو بردام اعتياد لسر أو باشنية شونك لم أجده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم أجده نبيني ونالم نية لم أجده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. جارك دوان بيت السرزاري طبيعية بردوام أو بكاتب في شيء خوي بردوام أو باشنية. أما جارو دو جاريان جار وكو إشكال إن شاء الله إشكالني. قال المصنف وفقه الله قراءة المأموم خلف الإمام إن شاء الله. وبابته دخلينه راي دقنين تكون بابته قرنقو ظهري شيء سلسلة مأموم كإمام فاتحي خنت أو فاتحة دخلينيان مأموم فاتحة دخلينيان والمأموم في الصلاة الجهرية لا يقرأ على الصحيح. باش الشيخ أو قولة ترجح ده قولي مالك كان لا جهرية لو نجاني كإمام لو ركعتاني كإمام دنق برز دكاته مأموم فاتحة ناخني أريد السرية كان لو ركعتاني لو نجاني إمام دنق برز ناكاته مأموم فاتحة خوي دخني أو قولي مالك كان لا برخوش من آخر طو لا جهرية كان أو بمذهبي مالكة جاء آخر أو
مثلا بهندي فرمودي ديك تايبت كراوة مثلا أو فرمودي بس أنا دي ضعيف دجرته كمن كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. إنما مثلا يعني حديث صحيح كما صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا وإذا قرأ لا إنما جعل الإمام ليؤتم به إذا كبر فكبروا وإذا قرأ فأنصتوا. هذا صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كخني وبيدن بالحال شن دليل ديك كشيخ إن شاء الله تعالى دين هنا وذلك أو دليل شافعي كانوا حنابلية كرسول لا صلاة لمن لم يقرأ الفاتحة الكتاب عامة كابود بين مأموم لحمو بارك فاتحة بخينه والله أعلم. وذلك أن الله سبحانه قال وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا فهو مأمور بالإنصات. وقد جاء من غير واحد من السلف أن المراد أن المراد بذلك الصلاة. وروي عن عبد الله بن عباس وابن مسعود ومجاهد بن جبر كما رواه ابن جرير وابن أبي حاتم وغيرهما عن علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في الآية قال يعني في الصلاة المفروضة. وأخرج ابن أبي شيبة والطبراني في الكبير وابن المنذر عن أبي وائل عن ابن مسعود أنه قال في قراءة خلف الإمام أنصت للقرآن كما أمر فإن في الصلاة شغلا وسيكفي كذاك الإمام. وروى عبد الرزاق عن سالم عن ابن عمر قال ينصت للإمام فيما يجهر به في الصلاة ولا يقرأ معه. وهذا الذي عليه عمل عامة الصحابة ثبت ذلك عن ابن عباس وابن مسعود وابن عمر وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم. ولا أعلم لهم مخالفا من الصحابة من وجه صريح ويكاد يكون إجماعا عنهم وإن وقع الخلاف بعد ذلك إلا ما روي عن عمر وهو غير صريح كما جاء عند عبد الرزاق عن يزيد بن شريك أنه قال لعمر أقرأ خلف الإمام قال نعم. قلت وإن قرأت يا أمير المؤمنين قال نعم وإن قرأت. وعلى قول ابن مسعود أصحاب يعني أصحاب تلاميذ ابن مسعود هل صار همان قول ابن مسعود كإمام مأموم فاتحة لدواء إمام وناخرين الأسود وعلقمة وإبراهيم النخعي. روى عبد الرزاق في مصنفه عن الأعمش عن إبراهيم قال ما كانوا يقرؤون خلف الإمام حتى كان ابن زياد فقيل لهم إذا لم يجهر لم يقرأ في نفسه فقرأ الناس. يعني خلق بعام لدواء مأمومة ولدواء إمامه فاتحين ندخل حتى عبد الله كوري زياد هات بوبا أميري كوفة كان كاكا أو بياوا خلقوا أو بياوا للسري هرد لي وينات مغني دنجي برزنا كاتو وخشي فاتحنا أخيني. فقيل لهم إذا لم يجهر لم يقرأ في نفسه إمام من يخيني يمن أتاري بخيني فقرأ الناس قراءة مأموم لو هذا أقرنا للسردمي عبد الله يكرم مسعود ورضا ورحمة خالد والسردمي الطلبة كانش لكوفيش تنانا هر خلق فاتحة لدواي فاتحة إمام نخلدو بويا مزي إمام حنيفة دريشكاوي أوي بو معلومات زهر الأقوال أحناف دريشكاوي مدرسة عبد الله يكرم مسعود برا بدو إذا بقرنا وأصحاب طلبة كاني عبد الله يكرم مسعود منهم من قال به. بروح حنفي كان للسري ولا جهري دفنون إمام في يزنا للسري ولا جهري مأموم دفنون مأموم في يزناك فاتحة وخينة الله أعلم. وهي الفاتحة ركن في الصلاة السرية على الصحيح بالنسبة إلى الإمام والمأموم والمنفرد من باب أولى في السرية والجهرية لا فرق. وبالنسبة إلى المأموم في الركعتين الأخيرتين من الرباعية وكذلك في الثلاثية من المغرب على الصحيح. ركعة سيم المغرب والكسر فاتحة يخوي وخفف بعضهم على المأموم في كل حال إذا كان خلف الإمام مطلقا في سرية أو جهرية اعتمادا على ما يروى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. وحاول من قال به الجمع بينه وبين قوله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب أن هذا الحديث ظاهر في نفي الجواز عام في كل صلاة لأن لا هذه لنفي الجنس فيتناول صلاة المقتدي والمنفرد. والحديث الأول نص لأنه أشد وضوحا في إفادة معناه أن هذا الحديث ظاهر في نفي الجواز عام في كل صلاة لأن لا هذه لنفي الجنس
فيتناول صلاة المقتدي والمنفرد، والحديث الأول نص لأنه أشد وضوحا في إفادة معناه من الثاني، لأن استعمال لا قد يكون له في الفضيلة، واستعمال العام في بعض مفهومات شاع دائع، فيتعارضان في حق المقتدي، فيعمل بالنص ويحمل الثاني على المنفرد أو على نفي الفضيلة. وهذا تعليم حسن لو صح الحديث الأول. بردان بقى دوشتان بمون مسألة ما تقدم طبعا أوي بيشوا حركي شي أصولي زور جوانا إيش لبابة ورد دقيقة كاني أصول برزان أويا أو كاتين دون تعارض كان هل كيان لانك مطلقنو للا يشتكى مقيدا لا هل كيان إطلاقك وتقييدي شانتدا. مثلا قال جل جلاله دفنون والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. آفرتي طلاق داو مطلقا حامل بيه غير حامل بيه هرشي بيه سيقرأ رادة وسع عدك سيقرأ. أما سركا مطلقة لا نك أو وإنما ننا أو قوله تعالى والذين يتوفون منكم ويذرون أزواج يتربصن أو عامة لجانبي أو بوهم أفرتك حالي أفرتك هرتشونا وايا ظلام أويك وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن متى بتشي تايبة أولاة الأحمال برحال زور جار لو نوع النصانة خلاف لبين علماء رد لأدق مواضيع أصوله لأدق لبرأوي الليرة أو نصا عامة بوهمو أفرتك يعني باري طلاق دراوة ميردي مردوها هرشيكا وايا أجليان مردكي هرشيه طلاق دراوة يا مردوها والله من الدرباري حالي أفرتك خاصة ولاة الأحمال ونيا. أما آياتك بقرة عامة له أفرتك ونيا والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا خاصة لتركوا بو أفرتاني كمية ذكيان مردوها مرحبا. أما إشكال دوزدك كاميان بيش خين كاميان بيش نخين جمع كين لما هندي محاولة جمع كردو قلت أنا تي فأنا أقرب الأجلين. حتى عمر أفتى بذلك حتى عبد الله كرة عباس خبري له في عمره صلى الله عليه وسلم بوهنا نخر في عمر صلى الله عليه وسلم وضع حملي في شخصته في عمر صلى الله عليه وسلم وضع حملي في شخصته. برحال أو شوية لو جوري أو حركة أصولية والله مش يقول لك لو نص صحيح نبي ناكل يعني كذا والله. وهذا تعليل حسن لو صح الحديث الأول لكنه ضعيف لا يحتج بمثله. والقراءة ركن لا تسقط بالاقتداء كسائر الأركان. وقد يقال إن تعارض النصين في حق المقتدي بكل حال غير وجيه، فالمقتدي له حالتان إما في صلاة سرية أو جهرية، ففي السرية لا صلاة له إلا بالفاتحة، وفي الجهرية قراءة الإمام له قراءة. والحديث مع ضعفه يعني من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة حجة الحنفية بعدم القراءة خلف الإمام مطلقا. ولهذا نقل البيهقي في معرفة السنن والآثار عن شيخه الحاكم صاحب المستدرك قال سمعت سلمة بن محمد الفقيه يقول سألت أبا موسى الرازي الحافظ عن الحديث المروي عن النبي صلى الله عليه وسلم من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة، فقال لم يصح فيه عندنا عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء، إنما اعتمد مشايخنا فيه على الرواية عن علي وعبد الله بن مسعود والصحابة. والله أما طبعا أخوي حنفي بو رحمة خوالي موسى رازي اللي بيامره صلى الله عليه وسلم لو قضيه هيجي دروسنا صحيحنا هاتو والله أصحابي إما اعتماديا كردو تسلم الروايات أصحابك وقول علي وعبد الله بن مسعود وأصحابيا رحمهم الله تعالى. قال الحاكم بعد هذا النقل أعجبني هذا لما سمعته شنك خوشة حنفي
مثلا اعترافك والله عن قولي من زمان هيتي مرفوعته تابد أحناف رحمة إخوان اللي بيه توظفت العصور مشهور إنها حقيقة أنية الإمام الأعظم رحمه الله تعالى يا زوز هل قال شافعي كأنك إيه فإن أبا موسى أحفظ من رأينا من رأينا فإن أبا موسى أحفظ من رأينا من أصحاب الرأي على أديم الأرض، يعني أن إماما من أئمة الرأي عله وبين ضعفه. وذهب بعض العلماء إلى وجوب قراءة المأموم، وإليه ذهب البخاري كما في كتاب القراءة خلف الإمام لعموم النص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني مأموم له مبارك دا هرشي هر فاتحة دخني وهو مذهب الشافعي وأحمد. وقد أزال الشيخ من هذه الطبعة نقله عن ابن تيمية رحمه الله أنه شبه من يقرأ والإمام يقرأ بالحمار يحمل أسفاره، وهذا يؤكد ما قاله الذهبي أن الشيخ ابن تيمية كانت تعتريه حدة وغضب في البحث رضي الله عن الجميع، والله تعالى أعلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. بران زور ما ندوكردن زور